تفضل استاذ جرماي. طيب زخبركنا بززلو مو سلامتنا يبصحكم كم أون سلامتنا نكبر قاشانا الشيخ الدكتور حسن سلمان أبو البراء أبال مريحنة إسلاما وقبائي لومي مثانا قاشانا كوينو كمسي كم قدامي قاشانا مسانا دولو شيخ دكتور حسن سلمان أبو البراء كون كله حيزوو زلو زعبا وين اتي لومي مشيت كنزاربلو نايز لو مشيت سمينارنا كون زلو كندي زعبا بزعبا مساعي اسلاماوي بوليتيكا سرحت دحر لوطي وي دحر سرعات زبل ايو نمننتو زملكت انا بزح ابوالا قال وين تكون كبل ايكونكون ناي ورقته مننت شيخ دكتور حمد سلمان بعلو كخربلنا بتحتنا حتت كابو قصيله نزي عدمنا زي تقبلوا مسانا خمسي ابزي امونغونا بمركابو دقيمه بسمين بسمكمن سلامتاي يقربلو كابو قصيله على بابر يتنعوه كقدف ايه سيدات سادتي حييكم أينما كنتم كما أحيي الشيخ الدكتور حسن سلمان القيادي في حزب المؤتمر الإسلامي هو ضيفنا لهذه الأمسية أو ضيفنا الرئيسي لهذه الأمسية هو ومادة السمينار الذي يتناولها هي مستقبل العمل الإسلامي السياسي بعد التغيير. فيما يخص البطاقة الشخصية أنا سوف لا أقول كلمة، سوف أترك المجال أو أن يقدم لنا بطاقته الشخصية، أطلب منه بكل احترام. وأيضا بعد ذلك سوف أترك له، أو الآن سوف أترك له الشاشة، كل الشاشة، فليتفضل مشكورا الدكتور حسن سلمان أبو البراء. شكرا الأخ جرماي على هذه التقدمة وهذه التوطئة في هذا اللقاء المبارك، والتحية لجميع الحضور المشاهدين والمتابعين سواء من خلال الزوم أو من خلال الروابط الأخرى. وآمل أن أقدم ما يمكن أن يفيد إن شاء الله في هذه الليلة، وبطبيعة الحال فما نقدمه يبقى في نهاية المطاف وهو محل أخذ ورد، وقد تكون قناعات بالنسبة للإنسان الذي يقدم الورقة، ولكن تكون أيضا محل للقبول أو الرفض لدى المستمعين. وأعتقد أننا بحاجة إلى هذا النوع من المناقشات حتى نستطيع إن شاء الله أن نصل إلى أن نفهم على الأقل أفكار وطروحات بعضنا البعض. ثم أشكر كذلك الإخوة في المنبر، في منبر حوار لوعي مشترك ومن خلال منصاتهم المختلفة، على إتاحتهم لي هذه الفرصة حتى أتمكن من الإجابة أو الإطلال على الأقل على هذا السؤال المستقبلي، وهو سؤال مستقبل العمل الإسلامي السياسي في إريتريا بعد التغيير. وبالنسبة للبطاقة التعريفية، يعني أنا ما أحب أقف فيها كثيرا، لكن لا بأس إن شاء الله أن أعطي بعض المحطات. فأنا حسن سلمان، درست في المواقع المختلفة من المراحل الأولية إلى الجامعة، كلها تقريبا درستها في السودان. أحمل شهادة الدكتوراه في الفقه الإسلامي السياسي، وتبوأت في العمل الإسلامي مواقع مختلفة، فكنت عضوا في الاتحاد الإسلامي لطلبة إريتريا في أواسط الثمانينات، ثم كنت عضوا في اللجنة التحضيرية لحركة الجهاد الإسلامي الإريتري سنة 1988-89، ثم عضوا في مجلس الشورى للحركة ونائب لرئيس المكتب السياسي
لحركة الجهاد، وكنت نائب للأستاذ حامد تركي عليه رحمة الله ل5 سنوات تقريبا. ثم بعد ذلك في إطار حركة الجهاد بعد أن حصل فيها الاختلاف الأول، كنت نائب لرئيس الحركة اللي هو نائب للأخ أبو سهيل لسنوات عديدة. ثم بعد ذلك المحطة الأخيرة هو تأسيس المؤتمر الإسلامي الأريتري، وقدت فيه دورتين، والآن اعتبر مساعد رئيس المكتب التنفيذي للمؤتمر الإسلامي الأريتري. يعني أعتقد هذه إن شاء الله تكفي فيما يتعلق بالمقدمة أو التعريف لشخصي الضعيف. شكرا أستاذ حسن سلمان. بمجمريا نخلاتكم أبزي زلهم أب تفعل نمرخب بزحات زلهم سلامتاي بصحكم بزترفه بزعبا زيز تقبر اللي عدمه بتعميك مسجن فتو كم ون زعبازي أنا زي أقداسي زعبازي كم عدبتي أنا كزار ولو جن عدبتي كأنا خالقوت زي عدبتن ويون ناي حساب مفلاين أبو كل وناي اللي زجن بزح سجم أي كخون إيو كم ون دقيمة أنا نزيد دقيمة ني مس زي كله أبزي كبابي نايز زومن كم كنا بمرخب وزحاتن زلو مس كله نخراخبن نزلوني عقبتن أقداسي إلى نزريو زعبان نخقرب عدل زهابكمني ني بزاتين حبراون حد مسجاناي يخونكم أنت بزعباتي ناتي مننت ورقة بمننتي بزملكت جنا بزحكوا قداسي انت زي كونه أنا اسمي حسن سلمانية أب سودان أب استفعل على أبيات تمرتي تماهيرس قاب ناي دكتورنت معرق أب إسلاماوي سنة حقي بأتمرقه كمون أب محبر إسلاماوي محبر تمهالو أبال ليري أب ممسرات ناي منقصقاس جهاد ما أبال السنة دعوت شماغلي كوينة تماريسة كمون مكتل ناي مراحي زنبري ناي ناتو مراحي زنبري أب ني دكتور ني الشيخ حامد تركي كم مكتلو كوينة سريحة دحريون بتي أمونغو من قصقاس جهاد أبز طرف بمفل الهاي أنا ون أبتي مفتي زترخ بمفنجال مستي بوغن أبو سهيل زمرح زنبرا وغن مكتلو كوينة نبزح عمتات أقلقيلة كابون يوين حريم مسرات سلفي إسلاماوي قبائي نكلت عمت نكلت تيرم وين خلت جزية مراحيقو ويأبومبرو كوينة دحرم قال لومي أبال مريحنت نايز إسلاماوي قبائي دما يقصل اللخو بزعبا من نتيز أكل زي زملكت زي أكل لي مثلني أنا من بوغنا يغني لنا نتيجة هابكانا سلازي ميكروفون عخا دكتور حسن سلمان مرة أخرى لك الشاشة دكتور حسن. شكرا شكرا. حقيقة بالنسبة للعنوان، عنوان الورقة اللي هو مستقبل العمل الإسلامي السياسي في إريتريا بعد التغيير، من حق حقيقة كثير من الناس أن يتساءلوا لماذا الانشغال بالحديث عما بعد التغيير، وحاجة الشعب الإريتري حاليا هو مناقشات أدوات التغيير وآليات التغيير وإحداث التغيير، وحشد على الأقل الشعب الإريتري كله نحو عملية التغيير. أليس هذا هو الأولى بدل أن ينشغل الناس بقضايا لها علاقة على الأقل بالجانب النظري أكثر مما لها علاقة بالجانب العملي؟ هذا سؤال مشروع على كل، وأعتقد من حق الناس أن تبدي رأيها في ذلك. ولكن أيضا مما يساعد حقيقة على عمليات التغيير ما يمكن أن نسميه بعملية الثقة والإطمئنان للمستقبل. فكثير من الناس ربما لا ينحازون إلى حالات التحول الديمقراطي وعمليات المقاومة
لأن الرؤية عندهم غير واضحة أو فيها غبش، أو يشعرون بعدم الاطمئنان للمستقبل، أو يخافون من أن الراهن قد يكون أفضل من المستقبل المجهول. هذه كلها على كل معطيات تجعل الناس يعني تناولنا لموضوع المستقبل فيه نوع من الوجاهة، وفيه نوع مما يساعد على الأقل، وخاصة عندما نتحدث عن العمل الإسلامي وفي ظل حالة من التعددية الدينية في البلد. وكثير من الناس من حقهم أن يتساءلوا يعني كيف سيكون طرح إسلامي في ظل بلد فيه مسلمين وفيه مسيحيين، وكيف سيكون التعايش بين هذه المكونات، وهل الإسلام سيشكل مشكلة في عملية الوحدة الوطنية، وهل سيشكل مشكلة في الاستقرار السياسي، وهل ستكون والله الحركة الإسلامية تفرض خياراتها السياسية عن طريق القوة وعن طريق العنف، وإلى أي مدى ستتقبل الحركة الإسلامية أيضا الخيارات المختلفة. كل ذلك من حق الناس حقيقة أن يطمئنوا إليه ويتعرفوا عليه، وبالتالي تأتي الوجاهة في هذا الطرح من هذه الزاوية. وإلا أنا أتفق مع الناس في أنه نحن حاليا محتاجين إلى سؤال: ما العمل لتغيير النظام الراهن؟ أول هذه نقطة لا بد من أن ألفت إليها الأنظار. وتفضل الشيخ. ብዛዕባ እስላማዊ ስራሓት ድሕሪ ለውጢ ንዝብል እዚ ኣርእስቲ እዚ ኣልዒልና ክንዛረብ ከለና ብፍላይ ሎሚ ኣብ ቅድሜና ለውጢ እንከሎ ብዛዕባ ለውጥን ኩሉ ዓቕምታትና ንለውጢ ኣብ ምድላውን ኣብ ክንዲ ንዛረብ እዚ ዛዕባ እዚ እንታይ እዩ ኣገዳስነቱ እንታይ ኣድላይነቱ ዝብል ሕቶ ክለዓል ይኽእል እዩ። ብሓቂ ከዓ ቁኑዕ ሕቶ እዩ። ከምኡ እዩ ክኸውን ዘሎ። ኩሉ ዓቕምታትናን ኩሉ ትሕዝቶናን ንለውጢ ከነዋፍሮ ንለውጢ ስርዓት ናብ ምልዋጥ ከነውዕሎ ይግባእ። እንተኾነ ግን ብዛዕባ እዚ ድሒሩ ዝመፅእ ናይ መፃኢ እንታይ ኣለየ ንዝብል እውን ብወገነይ ክንሪኦ ዘለና እዚ ጉዳይ እዚ እውን ምስ ምትእምማንን ምስ ኣብ ነንሕድሕድካ ብቁኑዕ ኣጠማምታ ምጥምፋትን ሓቢርካ ንቐፃሊ ናይ ምኻድን ግደ ስለ ዘለዎ ወይ ዓቢ ግደ ስለ ዘለዎ ብዛዕባኡ ክንዘራረብ ይግባአና። ብፍላይ ብዛዕባ እስላማዊ ስራሓት ድማ ከዓ ካብ ዝኾነ ይኹን ካልእ ነገራት ኣገዳሲ ይኸውን። ምክንያቱ ኣብ ሃገርና ብኣብዝሓ እምነታት እትፍለጥ ሃገር እያ። ስለዚ ኣብ ከምዚ ዓይነት ሃገር እቲ እስላማዊ ስራሓት ከመይ ክኸውን እዩ? እቲ እስላማዊ ምንቅስቃሳት ወይ እቲ እስላማዊ ፖለቲካዊ ምንቅስቃሳት ንፖለቲክኡ ብሓይሊ ይኹን ብዝኾነ ይኹን ከተግብሮ ከመይ ገይሩ ይኽእል? እዚ እውን ንሓድነትን ነቲ ሃገር ብቐፃሊ ብሓባር ናይ ምንባርን ዓብ ሽግር ዶ ክኸውን ኣይክእልን ንዝብል ሕቶታት ስለ ዝምልስ ከመይ ክኸውን ኣለዎ እቲ ዝመፅእ ስራሓት ብምባል ነዚ ምልዓል እውን ምስ እዚ ኣገዳሲ ኣለዎ። ምክንያቱ ምስ ምትእምማንናን ምስ ሓድነትናን ምስ ብኸመይ ኣገባቢና ክንቅፅል ኣብ እዚ ሃገር እዚ ልዕሊ ክልተ ሃይማኖታት ዓባይቲ ሃይማኖታት ኣለዎ፣ ካልእ እውን ሃይማኖታት ክህሉ ስለዝኽእል ኣብዝሓ ሃይማኖት ብዘለዎ ሃገር እዚ ጉዳይ እዚ ኣልዒልካ ምዝራቡ ምትእምማን ምፍጣርን እቲ ኩነታት ከመይ ከም ዝመስል ምዝርራብን እዚ ኩሉ መልሲ ዘድልዮ ጉዳይ ስለ ዝኾነ እቲ ብዛዕባ ዝመፅእ ኩነታት ወይ እስላማዊ ስራሓት ከመይ ክኸውን ኣለዎ ዝብል ካብዚ ተበጊስና እምበኣር ኣገዳሲ ይገብሮ ነቲ ነገር ማለት እዩ። تفضل استاذ. بما أن الوقت يعني حقيقة قد لا يسع لأن نتناول كافة الموضوعات المطروحة الآن في هذه الورقة، لكن في النهاية الورقة إن شاء الله ستكون بين أيديكم، فأعطي على الأقل المحاور الأساسية للورقة، ثم أتناول على الأقل محور أو محورين فيها بشكل رئيسي حتى إن شاء الله نتيح الفرصة للمناقشات والمداولات، لأن حقيقة الورقة طويلة يعني تقارب 22-23 صفحة، لكن قسمتها إلى 5 محاور أساسية حتى تساعد إن شاء الله الناس في الاستيعاب. فأنا أقول الورقة
المحور الأول فيها هو محور مدخلي، مدخل لبعض المصطلحات والمفاهيم، خاصة مصطلح الإسلام، العمل الإسلامي السياسي، ومصطلح كذلك الدين والسياسة. ثم المحور الثاني الإسلام في إريتريا من حيث التاريخ والدور والهوية والحركات الإسلامية السياسية في إريتريا. ثم المحور الثالث حول الوضع السياسي في إريتريا وتحديات الحركات الإسلامية في الوقت الراهن. المحور الرابع السيناريوهات المحتملة لمستقبل العمل السياسي والعوامل المؤثرة فيها. المحور الأخير هي عبارة عن توصيات أساسية لتعزيز مستقبل العمل الإسلامي في إريتريا. هذه تقريبا جملة المحاور إن شاء الله التي تناولتها الورقة، والتي يفترض إن شاء الله أن تكون بين أيديكم إن شاء الله في أقرب وقت. ولكن كما ذكرت يعني الوقت لن يسعفنا في أنه نحن نتناول كل هذه المحاور، لكن عندما تكون إن شاء الله بين أيديكم سواء كانت مترجمة أو أنا أعددتها باللغة العربية، لكن ستصل إن شاء الله الجميع، وحينها أتوقع إن شاء الله أن الصورة ستكون أكثر وضوحا. እቲ ኣቕሪበዮ ዘለኹ ብዛዕባ ኣብዚ ሎሚ ምሸት ንኩሉ ክንሽፍኖ ከም ዘይንኽእል ርግጽየ፣ ምክንያቱ ግዜ እውን ኣይከኣኽለናን እዩ። እቲ ጽሑፍ ብጽሑፍ መልክዕ ኣብ 22 ገጽ ዝተጻሕፈ እዩ፣ ግን ኣብ ቀረባ እዋን ብዓረብ ተወዲኡ ኣሎ። ኣብ ቀረባ እዋን ብኩሉ ሸነኻቱ ኣብ ኢድኩም ንክበጽሕ ተስፋ ይገብር ወይ ፃዕርታት ከነካይድ ኢና። ግን ገለ ገለ ካብ ኣገዳሲ ጎንታቱ ካብቲ ናይቲ ጽሑፍ ክንክፍ እየ ኣብዚ ሎሚ ምሸት። ንሱ ከዓ ክልተ ዓበይቲ ሸነኻቱ ብዝምልከት ክንዘራረብ ኢና። ቀዳማይ ብዛዕባ ስነቃል እስላማዊ ፖለቲካ ኣብ ዝብል ኣብዚ መግለፂ ክህልወና እዩ። ከምኡ እውን ፖለቲካዊ ትንታኔታቱ እስላማዊ ስራሓትን ብድሆታቱን ካብአን ቀፂለ እውን በብሓደ ክዝርዝረን እንከሎተን ዘይሓስክወን ዘለዋ ክልተ ንኡስ ኣርእስታት በብርእስቱ ክንዘራረበሉ እንከለና ኣጥቂቐ ክትንክፎ እየ። ስለዚ تفضل استاذ الشيخ حسن. نعم، شكرا أخي جرماي، شكرا. بالنسبة للموضوع الأول حول المصطلحات، هنالك مصطلح أساسي أو موضوع العنوان لا بد أن يكون واضح للناس. عندما نتكلم عن مصطلح العمل الإسلامي السياسي، فإن هذا المصطلح يشير إلى ظاهرة التدين في الجماعات والحركات الأوسع من الإطار الشخصي. يعني يمكن للإنسان أن يعمل الدين في دائرة المستوى الشخصي، وهنالك دائرة أوسع وهي دائرة المجال الاجتماعي والاقتصادي والسياسي ودوائر المجتمع والدولة. فالمصطلح الذي نتناوله هنا العمل الإسلامي السياسي هو نعني به تلك الحركات والجماعات التي تطرح الدين الإسلامي في مفهوم أوسع من نطاق الشخص ونطاق المسجد ونطاق الأسرة. وبالتالي هو مصطلح يعني أوسع بعض الشيء حول مفهوم الدين الذي ربما يفهمه كثير من الناس وفق ما هو مثلا مطروح في المنظور الغربي. عندما تطرح الآن الدراسات الغربية تفهم مصطلح الدين هو المعاملة الخاصة بين الإنسان وربه، فهذا الدين بهذا الاعتبار لا نتكلم عنه خاصة في الإسلام، إنما نتكلم عن مفهوم أوسع وأشمل من المفهوم الشخصي. وهذه نقطة لا بد من أن تكون واضحة وعلى الأقل مفهومة عند الناس. وبالتالي لما يقال عمل سياسي إسلامي معناها هذا العمل الإسلامي يتناول مساحات أوسع من المساحات الفردية، ومساحات أوسع كذلك من المساحات ربما أيضا الأسرية فيما يتعلق بالأحوال الشخصية وغيرها. فعموما العنوان هذا بعده، يعني هذا البعد الذي يذهب إليه العنوان. نعم. أوكي. بزعبا إذا سنقال إسلاماوي سراحات وإسلاماوي بوليتيكا كنبل كلنا إذا سنقال إذا إمنتاوي ترئيو أب محبرسب وأب سبات مالتنا أيو إذا مالت دما كمتي كلنا نفلطو إسلام بزعبا أب مسجدن أب إمنتن
ኣብ እምነታዊ ስራሓት ምክያድን ኣብ ገዛን ማለትና ኣይኮነን ካብዚ ዝሰፍሐ እዩ እዚ ስነ ቃል እዚ ብዛዕባ እዞም ነዚ ዛዕባ እዚ ወይ ነዚ እስላማዊ ፖለቲካዊ ስራሓት ዘልዕሉ ማሕበረሰባት ወይ ሰባት ብዝሰፍሐ መልክዓቱ ብዛዕባ ኣብቲ ኩሉ ህይወት ናይቲ ኩሉ ናይቲ ሕብረተሰብ ዘሎ ብዛዕባ እዚ የልዕሉ ማለት እዩ ብዛዕባ ከምቲ ኣብ ምዕራብ ወይ ብምዕራባውያን ዝፍለጥ እዚ ስነ ቃል እዚ ብዛዕባ ሓደ ሰብን እምነቱን ጥራሕ ማለት ኣይኮነን እዚ ኣብ ቦትኡ ዘሎ ንእምነት ዝምልከት ኮይኑ ግን ካብዚ ብዝሰፍሐ ኣብ ኩሉ መዳያት ህይወቱ ብዝትንክፍ ኣገባብን ዘልዕል ወይ ዝለዓል ዛዕባ እዩ ኣብ እምነትን ወይ ሓደ ሰብ ብዛዕባ እምነቱን ምስ ኣምልኾቱ ንፈጣሪኡም ጥራሕ ብዘለዎ ዝውሰን ስነ ቃል ኣይኮነን ወይ ኣብኡ ተወሲኑ ዝተርፍ ስነ ቃል ኣይኮነን شكرا. والنقطة الثانية التي أيضا أحب أن أنبه إليها وهي مبنية حقيقة على النقطة الأولى عندما تكلمنا عن أن العمل الإسلامي هو أوسع من المفهوم الشخصي أو الدين بمعناه الروحي. فالإسلام إذا أردنا أن نقول بأنه أين ينتسب في مفهوم الديانات العالمية فهو ينتسب إلى المساحة التي تشمل الإنسان وتشمل الغيب وتشمل الطبيعة. مساحة التدين بالنسبة للمسلم هذه المساحة، فعنده تصور حول الغيب أي حول الله والغيب بكل معانيه، وعنده تصور كذلك حول الطبيعة ومكوناتها والكون بكل ما فيه من جماد وحيوان ونبات، له تصور في هذا الاتجاه، وله تصور حول الإنسان وطبيعة هذا الإنسان وتشكلاته. وبالتالي الإسلام ينتسب إلى دائرة أوسع من مفهوم الدين في العرف السائد الآن في كثير من المداولات التي تتم للأسف الشديد أحيانا. فتجد عندما شخص يتكلم عن الدين مثلا يتصور أن مفهوم الدين عند المسلمين وعند الغربيين وعند الشرقيين في الصين والهنود كله مفهوم واحد، وبالتالي يريد أن يتعامل في قضية الدين بنفس المنطق الذي يتعامل به في مختلف المواقع. لكن الصحيح أن نتعرف على كل دين وطبيعته ثم بعد ذلك نحكم على كيفية التعامل أو نتصرف بكيفية التعامل مع هذا الدين بطبيعته هو لا بتصوراتنا نحن. ولهذا هنالك نقطة مهمة جدا لها صلة على كل بموضوعنا، وهو موضوع العلاقة بين الدين والسياسة في الإسلام. يعني يمكن لبعض الأديان في بنيتها أنها أديان روحية بمعنى علاقتها ما تندمج ولا تصادم ولا تصارع في الحياة العامة. طبيعتها أن والله الإنسان يمارس دينه في زاوية من الزوايا، وغالب في هذا النوع من التدين أنه تدين روحاني في أن علاقة الإنسان مع ربه بأي شكل من الأشكال. الإسلام خاصيته وما يتميز به أنه دين شامل يشمل الحياة الدنيا ويشمل الآخرة، يشمل الغيب ويشمل الشهادة، يشمل العبادات والعقائد والمعاملات، ويشمل كذلك التشريعات، فيتدخل في مساحات واسعة من الحياة. هذه طبيعته، يعني من حيث الطبيعة هكذا هو. ولذلك عند المسلمين في تصورهم لا يطرح مسألة علاقة بين الدين وكذا. يعني ما يمكن أن تقول لشخص مسلم إنه والله علاقة الدين بالسياسة، علاقة الدين بالاقتصاد، علاقة الدين بالاجتماع، علاقة الدين بالتربية، هذه كلها غير موجودة، لأن الدين ستجده يتخلل كل هذه المساحات ويدخل فيها بأحكامه، فيدخل فيها بالمنع أو يدخل فيها بالإيجاب أو يدخل فيها بالتحريم أو يدخل فيها بأنه جائزة أو غير جائزة، فيبدي أحكامه فيها. وبالتالي خلال العصور الإسلامية كلها لم تكن هنالك مشكلة واردة عند المسلمين في أنه والله علاقة الدولة بالدين، يعني لم تكن هذه المسألة، أو علاقة الدولة برجال الدين، لم تكن هذه أيضا إشكالية من الإشكاليات. أما في مسألة علاقة
أو تطبيقات الدين في المجتمع ممكن هذه أن تكون فيها تفاوت. يعني وارد جدا في تاريخ الإسلام أن تقترب السلطة كثيرا من أحكام الدين، أو تبتعد كثيرا من أحكام الدين، أو تكون أحيانا واسعة التدين والانتشار في المجتمع، قليلة الالتزام في الإطار السياسي. هذا وارد، لكن كل ذلك في إطار يقين وقناعة تامة أن مسألة حاكمية الشريعة وسلطان الأمة هذه بالنسبة لهم لم تكن محل إشكال. وبالتالي إذا أردنا أن نتصور موضوع الإسلام سواء في إريتريا أو في غير إريتريا، يجب أن نتصوره من هذه الناحية. እቲ ካልኣይ ነጥቢ እውን ካብዚ ቀዳማይ ዝበለስኮ ነጥቢ ዝተፈልየ ኣይኮነን። እስላማዊ ስርዓት ኣብ መንፈሳዊ ጉዳያት ጥራሕ ዝተወሰነ ኣይኮነን። እንታይ ደኣ ኣብ ናይ ፈጣርን ኣብ ተፈጥሮን ናይ ሰብን ባህርያቱን ምስዚ ኩሉ ዝተኣሳሰረ እዩ። እስላም ብናይ ምዕራብን ወይ ብናይ ምብራቅን ዘለው ኣህዛብ ካብ እምነቶም ተበጊሶም ዘለዎም ኣረኣእያ ወይ እቲ ባህርያት ናይ እምነት እቲ ምስ ፈጣሪኡን እቲ ዝምድና መንፈሳዊ ዝምድና ምስ ፈጣሪኡን ዘለው ጥራሕ ኣብኡ ተወሲኑ ስለ ዝውስን እቲ እምነታቶም እቲ ካልእ እምነት ወይ እስልምና እውን በዚ መልክዕ እዚ ክመዝንዎን በዚ መልክዕ እዚ ክርእይዎን ይፍትኑ ማለት እዩ። እስላም ግን ካብዚ ዝሰፍሐ እዩ። ኣብ ማሕበራዊ ናብራ፣ ኣብ ፖለቲካ፣ ኣብ ኩሉ መዳያት ህይወት ናይቲ ሕብረተሰብ ኣብዚ ኩሉ ናቱ ኣረኣያን ናቱ ፍርድን ክልከል ኣለዎ ዝብሎን ክኸውን ኣለዎ ዝብሎን ኣለዎ። ጥራይ ኣብ እምነት ዝተወሰነ ጥራይ ኣይኮነን። ከምኡ እውን ኣብ ቅድሚ ሕጂ ዝነበረ ብእስላማዊ ሕግን ብእስላማዊ ስርዓትን ዝምራሕ ዝነበረ መንግስታት እንተተሪና እቲ ቅርበቶም ምስቲ እስላም ምስቲ ዘለዎም እስላምን ምስቲ ዘለዎም ቅርበትን እቲ ዝህብዎ ፍርድን ክቐርብ ወይ ክርሕቕ ይኽእል ይኸውን። ግን ኣብዚ ዝምድናታት እዚ ሽግር ኣይነበረን። ስለዚ እቲ ሕጂ እውን እንተኾነ ኣብ ኤርትራ እቲ ኣረዳድኣ ብዛዕባ እምነት ክኸውን ዘለዎ እቲ እምነት ኣብዚ ዝተወሰነ ጥራሕ እዩ ወይ ከምቲ እቲ ንሱ ዝፈልጦን ወይ እቲ ንሱ ዝርእዮን ብኡ ጥራሕ ክሪኦ ዘይኮነ ኣስፊሑ በዚ ሕጂ ክንብሎ ዝፀናሕኩ ብኡ ደረጃ ብኡ ስፍሓት ክርአ ኣለዎ። እቲ ህይወት እቲ እስልምና ኣብ ጉዳይ ፖለቲካ፣ ኣብ ጉዳይ ማሕበረሰብ፣ ኣብ ጉዳይ ሕጊ፣ ኣብ ኩሉ እዚ መዳያት እዚ ዝኣቱ ምዃኑ ነዚ ኩሉ እውን ናቱ ፍርድን ናቱ ኣረኣእያን ናቱ ሕግን ናቱ ስነ ሕግን ዘለዎ እምነት እዩ። ስለዚ እቲ ተረድኦ ብከምዚ ክኸውን ኣለዎ። شكرا قرماي. نأتي الآن إذا كانت الصورة وضحت فيما يتعلق بطبيعة الإسلام وعلاقة الدين بالسياسة فيه، فهي علاقة تكامل وتشابك وتداخل بشكل كبير. نأتي في واقعنا المعاصر الآن في مسألة العلاقة بين الدين والسياسة أو بين الدين والدولة أو بين الدين والمجتمع. سنلاحظ أيها الإخوة الحضور هنالك 5 مستويات في طريقة التعامل واقعيا. الآن الواقع كيف يتعامل؟ أقول هذا حتى تكون الصورة أيضا واضحة للمستقبل وكيف يمكن أن نتصور نحن كإسلاميين مثلا كيف سنتصور الناس في طريقة تعاملهم أو في طريقة تصورهم للدولة على الأقل من الناحية الواقعية. فالآن الناس محكومة بدولة عصرية، دولة قطرية، دولة قومية، سميها دولة جغرافية في حدود جغرافية معينة، تحكم شعب يسكن هذه الجغرافيا. فالواقع الآن الذي يسود العالم هو 5 مستويات للعلاقة بين الدين والدولة. هنالك 5 مستويات،
وأنا إن شاء الله لن أطيل فيها، لكن مهم جدا هذه الفقرة على وجه التحديد، لأنها في المستقبل عند المناقشات فيما يتعلق بطبيعة الدولة والدين ووضعية الدين في المجتمع لن نخرج بطبيعة الحال عن هذه المستويات الخمسة. هذه الخمسة أشياء على كل هي محل نقاش. قد يرى البعض بإني أدخلت أمور في بعضها، أو يرى البعض بأنه والله هذا التوصيف ليس دقيق، لكن خلونا أنا على الأقل لا مشاحة في الاصطلاح كما يقولون. أنا حاولت مستويات الفصل في واقعنا المعاصر بين الدين والدولة أو إمكانية التداخل، هي هذه الخمسة مستويات التي سأذكرها الآن. أولا، المستوى الأول في الفصل هو الذي نسميه بالعلمانية. العلمانية حسب فهمي هي فصل بين مؤسستين أو بين سلطتين، بين سلطة دينية وبين سلطة سياسية. يعني لما نشأت هنا الآن لا أتكلم أنا عن العلمانية في تطورها الفلسفي والأيديولوجي، يعني العلمانية تطورت فلسفيا وتطورت أيديولوجيا، وصلت إلى مستوى يمكن أن يصل إلى اللادينية. لكن في البداية أنا الآن أتكلم في تاريخ العلوم وتاريخ منشأ المصطلح. الذين طالبوا بالعلمانية كانت هنالك تشابك ما بين ما بين سلطة دينية ممثلة في الكنيسة في أوروبا وما بين سلطة سياسية ممثلة في الملوك والأمراء. فكان المفكرون ينادون ويطالبون بأن نفك الاشتباك بين السلطتين، فك الاشتباك بين السلطتين. دكتور حسن، ومجالها كما يقولون السلطة الزمنية مجايات. يعني في البداية الفصل الذي نشأ ما قبل الثورة الفرنسية هو الذي نسميه الآن بالعلمانية الإجرائية. وبالتالي هنا أنا بالنسبة لي أقول العلمانية صعب جدا أن توجد في دولة ليس فيها سلطتين. أنا هكذا أفهم. يعني إذا أردت أن تطالب بعلمانية فالعلمانية في أساسها فصل بين سلطات: السلطة الدينية إذا تواجد السلطة الدينية، والسلطة السياسية بطبيعة الحال هي قائمة. وبالتالي المستوى الأول في الفصل هو الفصل بين السلطة الدينية والسلطة السياسية. وهنا خلونا نقول الذين طالبوا بالعلمانية في البدايات في أوروبا كانوا أقرب إلى الدين منه إلى الابتعاد عنه. يعني كثير من الفلاسفة والمفكرين عند الرجوع إليهم الذين طالبوا بالعلمانية كانوا متدينين ومسيحيين، يعني كانوا يرون بأن المسيحية انحرفت عن مسارها الديني القائم على العلاقة بين الإنسان والرب، وتدخلت بعوامل تاريخية وبتطورات رجال الكنيسة دخلت في مجال ليس مجالها، فطالبوا بالفصل. ومن منظور يكاد يكون ديني محض يمكن أن أقول بأنه أرادوا أن يقول نعود إلى السلفية المسيحية وإلى الأصولية المسيحية التي كانت تقول ما لله لله وما لقيصر لقيصر. وهنا طبعا سنجد أنفسنا في إشكال كبير جدا، كيف أن الأوائل من المفكرين لم يكن في دواخلهم ولا في تصوراتهم ما نادت به بعد ذلك الثورة الفرنسية في فصل الدين عن مسارات الحياة العامة. لم يكن هذا وارد في المفكرين الأوائل، بل كانوا يطالبون بفصل قانوني بين سلطة قائمة اسمها سلطة دينية كنسية وما بين سلطة سياسية وهي سلطة الأمراء والملوك. هذا المستوى الأول. أوكي. ኣብዚ ዝምድና እስላምን ፖለቲካን ወይ ሃይማኖትን ደውላን ፖለቲካን ሕብረተሰብን ኢና ከተኩር ኣብዚ ካልኣይ ነጥበይ እዚ ካብ ኮነ እምበኣረይ ምስልምና ምስ ኩሉ ምትሕሓዝ ኣሎ። እዚ ካብ ኮነ እዚ ኣራእያ እዚ ኣብ تزلنا الرأي أو دولة كما يكون نزو قد عايزين مبرح حمش تنبتات كنسام علو زخيل وين كنسام علو نخيل كسب يخيل وين كسب يخيل جن بتي زلو حمش تنبتات كقرب إيه إذن حمش تنبتات زياتن تي إمنتن دولان بزبليو كمبار كجمرو نزي بزعبا علماناوي كنجمر علماناوي كنبلن كلنا انتي مالتنا يو علماناوي كبهالن كله مفلاي هايمانوت كاب
ፖለቲካዊ ስልጣን ክልተ ስልጣናት ኣብ ዝነበረሉ እዋን እቲ ፖለቲካዊ ስልጣን ካብቲ እምነታዊ ስልጣን ማለት እዩ ብኡ ምክንያት ከዓ ይመስሉ ምክንያቱ እዚ ምፍላይ እዚ ኣብ ኤውሮጳ ኣብቲ ድሕሪ ማእከላይ ክፍለ ዘመን ዝተረኣየ ኣብ መንጎ እዚ ክልቲኡ ስልጣናት እዚ ፍልሊ ንክግበር ስለዚ እቲ ዕልማናዊ ዝብል ኣምር እምበኣር ካብዚ ይመፅዩ ክልተ ስልጣን ነይሮም እቲ ስልጣን ኣብ መንጎ እምነታዊ ስልጣንን ኣብ መንጎ እቲ ፖለቲካዊ ስልጣንን ነይሩ ኣብ ክልተ ስልጣን ዘይብሉ ሃገር ግን ብዛዕባ ዕልማንነትን ወይ ዕልማናውነትን ምዝራብ ብዙሕ ትርጉም ዘለዎ ኮይኑ ኣይረኽቦን ኣብ ኤውሮጳውን እንተኾነ እዚ ቅድሚ ሰውራ ፈረንሳ ዝተረኣየ እቲ ዕልማናውነት ወይ ምፍላይ ናይዚ ክልቲኡ ስልጣናት ዝተረኣየ እቶም ነዚ ዕልማናዊ ኣምር ወይ ኣተሓሳስባ ዘልዓሉ ወገናት ኣመንትን ሃይማኖታውያንን እዮም ነይሮም እቲ ንሶም ዝረአይዎ ግን እቲ ቤተ ክህነት ወይ እቲ እምነት ካብቲ መሰረታዊ መንገዱ ስሒቱ ኣብ ዘይቦትኡ ስለ ዝኣተወ ስለዚ ናብቲ መሰረታዊ ትሕዝትኡ ንምምላስ እዩ ስለዚ ዕልማናውነት ኣብቲ መጀመርያ እዋኑ ዋላ እውን እቶም ኣበገስቱ ከበግስዎን ከለዉ ኣመንትን ናይ እምነትን ሰባት እዮም ነይሮም ነቲ ቤተ ክህነት ወይ ነቲ እምነታዊ ስልጣን ከዓ ካብቲ ዝግብኦ ንላዕሊ ስለ ዝኸደ ካብቲ ክህልዎ ዘለዎ ስልጣን ንላዕሊ ስለ ዝኸደ ኣብቲ ክልቲኡ ስልጣናት እዚ ክፈላለየ ኣለዎ ናብ ዝብል ኣትዮም ድሕሪኡ እቲ እምነት ካብቲ ካብ እቲ ፖለቲካዊ ስልጣን ካብቲ እምነት ክፍለ ኣለዎ ዝብል ግን ድሕሪ ሰውራ ፈረንሳ ዝመፀ ወይ እውን እዚ ክልቲኡ ሸነኻት እዚ በበይኑ ምግባሩን ክልቲኡ ኣብ ዝተፈላለየ ቦታ ምቕማጡን ዝመፀ ግን ድሕሪ ሰውራ ፈረንሳ እዩ ተራእዩ እቲ ቅድሚኡ ዝነበረ ግን ናይ ምዕራዩ ነቲ ዝነበረ ኩነታት ናብ እቲ እምነት ናብ ናይ ቦትኡ ብካልእ ኣዘራርባ ናይ ቄሳር ንቄሳር ናይ ፈጣሪ ድማ ንፈጣሪ ኣብ ትሕቲ ዝብል ኣምር እዩ እቲ ዕልማናዊ ስነ ሓሳብ ተበጊሱ شكرا تفضل شيخ حسن. شكرا. المستوى الثاني إذا كان الأول هو فصل بين سلطتين فإن المستوى الثاني هو فصل دستوري وهنا يدخل الموقف من الدين الفصل الدستوري أي فصل الدين عن التشريع هنا يكون موقف واضح من الدين كدين العلمانية التي تحدثت عنها لا تتخذ موقف من الدين ولكنها تفصل إجرائيا بين سلطتين لكن يبدأ الفصل بين الدين وما بين المستويات الأساسية في الدولة يبدأ الفصل الدستوري فيتخذ المجتمع أو النخبة السياسية في هذا المجتمع قرار وتقنن هذا الموضوع بأن الدستور لا علاقة بأن الدين لا علاقة له بأن يكون مرجعية في التشريع الدستوري أو في التشريع القانوني هذا مستوى من المستويات أيضا في موضوع الفصل الدستوري المستوى الثالث هو الفصل السياسي أي فصل الدين عن المجال السياسي وهنا نسميها السياسة اللادينية وذلك يقتضي منع المظاهر الدينية في كافة الشأن السياسي العام بطبيعة الحال هذا نمط على كل من الأنماط التي تحاول أن توسع من مساحات الفصل يعني لا تكتفي بالفصل الدستوري بل تذهب إلى مستوى آخر وهو الفصل السياسي أي منع السياسة أو منع التدخل في الدين في مظاهره في أشكاله في أطروحاته فيكون هنالك فصلا بين الدين والسياسة المستوى الرابع هو الفصل المجتمعي أي فصل الدين عن الفضاء العام وهو المسمى باللائكية اللائكية معروفة موضوع اللائكية نموذجه فرنسا ونموذجه كانت تركيا في عهد كمال أتاتورك ونموذجه كذلك تونس في عهد بورقيبة وهو يتخذ النظام السياسي موقف من الدين
في الفضاء الأوسع من قضية إيه؟ من قضية الدستور وقضية العمل السياسي، بحيث يتدخل في مساحات أوسع في خيارات المجتمعات، فيمنع مثلا المظاهر كالحجاب، أو يمنع مثلا الزي الذي يعتبره زيا دينيا. فهنا تلاحظ بأن مستويات الفصل صارت أوسع من المستوى الأول اللي هو المستوى بتاعت الفصل التشريعي أو الفصل السياسي، إنما اتسعت بشكل أكبر لتشمل مساحة إيه؟ الفصل المجتمعي، وهي نسميها عموما أو مشهورة كذلك باللائكية. المستوى الأخير من أنواع الفصل هو أن تتدخل السلطات في مسألة الشأن الديني حتى على مستوى الأفراد، فيكون هنالك فصل فردي، يعني يمنع حتى التدين على المستوى الشخصي، وهذه نسميها باللادينية المطلقة. ومثالها عموما في واقعنا المعاصر التجارب الشيوعية التي عاصرناها في الاتحاد السوفيتي، وكذلك التي عاشها الناس على كل في أوروبا الشرقية. فهذه على كل المستويات الخمسة: السلطة اللادينية، السياسة اللادينية، الفصل الدستوري اللي هو السلطة اللي هو يفصل فيها التشريع عن الدين، الفصل المجتمعي أي فصل الدين عن المجتمع، الفصل الفردي وهو منع التدين حتى على مستوى الأفراد. خلاصة هذه الخمسة قضايا الجامع بينها هو وجود فصل قانوني بشكل رسمي، يعني يقنن هذا الفصل في قضية تعلق الدين بأي مستوى من هذه المستويات. هنا سنلاحظ بأن النموذج أو النماذج التي يمكن أن تطرح في قضية فصل الدين عن الدولة أو فصل الدين عن السياسة أو فصل الدين عن المجتمع، نلاحظ بأنها تأخذ من المستوى الفردي إلى أبعد مدى، وهو المستوى إيه؟ مستوى الدولة بمؤسساتها المختلفة. እቲ ቀፂሉ እንሪኦ ምፍላይ እቲ ቆዋማዊ ምፍላይ እዩ ወይ እዚ ከዓ እዚ ቆዋማዊ ምፍላይ ኣብ ቀዳማይ እንተዳ ርኢናዮ ዝኾነ ይኹን መርገፅ ካብቲ እምነት ኣይነበረን። እዞም ንዕኡ ዘበገሱ ነቲ ሃይማኖት ንምምዕርራይን ነቲ ናይ ሃይማኖት ስልጣን ኣቦትኡ ወይ ካብቲ ከይድዎ ዘሎ ድሕሪት ንምምላሱ ወይ ኣብቲ ልዕሊ ሰብ ዝገብሮ ዝነበረ ፀፅዕኖታት ኣብቲ ልዕሊ እቲ ሕብረተሰብ ንምምላሱ እንተዘይኮይኑ ኣብ ልዕሊኡ ኣብ ልዕሊ እምነት መርገፅ ኣይነበሮም። ቆዋማዊ ምፍላይ ግን ርኡይ መርገፅ ኣብ ልዕሊ እምነት ኣለዎ። እቲ እምነት ብዝኾነ ይኹን መልክዕ ኣብቲ ቅዋም መወከሲ ክኸውን ኣይክእልን እዩ። ካብቲ እምነት ዝኾነ ይኹን ነጥቢ ወሲድካ እውን ከም ቅዋም ከተቐምጦ ኣይከኣልን እዩ። ስለዚ እምነት ካብ ሃይማኖት ምፍላይ እዩ። ኣብ ትሕቲ ዝኾነ ይኹን እውን ነቲ ሃይማኖት ከም ነጥቢ መወከሲ ወይ ከም ክብርታት ናይቲ ሃይማኖት ኣብቲ ናይቲ ቅዋም ናይ ምህላው ዝኣመሰሉ ካብዚ ዝረሓቐ ፍልሊ እዩ። ድሕሪኡ ቀፂሉ ዝመፅእ እምነት ካብ ሃይማኖት እቲ እምነት ካብ ሃይማኖት ምፍላይ እዚ እውን ዝኾነ ይኹን ኣብቲ ዕላዊ ባይታ ነቲ ናይ እምነት ተርእዮታትን ናይ እምነት ምልክታትን ስጋብ ዝኽልክል ዝኸይድ እዩ። ካብኡ ቀፂሉ ንሪኦ እቲ ማሕበራዊ ምፍልላይ። ኣብዚ ማሕበራዊ ምፍልላይ እቲ እምነት ንገዛእ ርእሱ እቲ ሕብረተሰብ ከምቲ ክግብኦ ከምቲ ከተግብሮ ዘለዎ ከተግብሮ ብፍላይ ኣብ ናይ ዕላውን ሓፈሻውን ቦታታት ከተግብሮ ከም ዘይክእል ምግባሩ እዩ። እዚ ድማ እቲ ኣኽራሪ ዕልማናዊ ክብሎ ኣነ በቲ ዘቕረቦ ዶክተር ሓሰን ሰልማን እዚ ኣኽራሪ ዕልማናዊ እዚ ሎሚ ኣበይ ንሪኦ ወይ እውን ቅድሚ ሕጂ ኣበይ ተራእዩ? ኣብ ፈረንሳይ ስጋብ ዚ ሕጂ ንሪኦ ዘለና ኣብያተ ትምህርቲ ይኹን ኣብ ዝኾነ ይኹን ቦታታት ማለት ህዝባዊ ቦታታት ወይ ከምኡ ዓይነት ምርኢት ዘይምኽልካል ከም ምሽፋን ከም ሕጃብ ዝኣመሰሉ ምግባር ምኽልካል ከምኡ እውን እዚ ተግባር እዚ ብካልእ እውን ኣብ ናይ ኣታቱርኪ ኣብ ቱርክያ ተራእዩ ከምኡ እውን ብሓቡብ ብርቄባ ኣብ ናይ ቱኒስ ተራእዩ።
እቲ ካብቲ ሕብረተሰብ እንትርፎ ኣብ ዝተወሰነ ቦትኡ ኣብ ዝተወሰነ ተርእዮ ዝኽእል ተግባራት እንተዘይኮይኑ ኣብ ዕላዊ ቦታታት ናይ እምነት ተርእዮታት ከርኢ ከም ዘይብሉ እቲ ሓምሻይ ምትእትታው ሃይማኖት ድማ እዚ ድማ ፈፂሙ እምነት ምክልካል ዋላዊ ስጋብ ኣብ ውልቂ ሰባት ንእምነታቶም ምውሳን ካብ ብድልየቶም ዝደለይዎ እምነትን ዝደለይዎ ኣምልኾትን ከምልኹ ምክልካል እዚ ድማ እቲ ኣብ ዴሳዊት ሶቪየት ሕብረት ዝተራእየ ተግባራት እዩ ስለዚ ኣብ መንጎ እዚ ኩሉ ዝተጠቕሰ ሓሙሽተ ነጥብታት እቲ ናህና ኩነታት ኣብ ከመይ ንሪኦ ወይ ከመይ ክመስል ኣለዎ ንዝብል ኣብ ኩሉ ኣብ ሕቶታትና ይኹን ኣብቲ ብሓሳብ ዝቐርብ ይኹን ኣብዚ ክንዘራረብ ንኽእል ኢና ስለዚ እዚኦም እዮም እቶም ሓሙሽተ ብወገነይ ከቕርቦም ዝደለኹ ነጥብታት ከምቲ ኣቐድም ኣቢለ ዝገለጽክዎ ብሰፊሑ ኣብ ካልእ ፅሑፋት ኣብቲ ፅሑፍን ክቐርብ ይኽእል እዩ ግን ብሓፂሩ እዚኦም እቶም ሓሙሽተ ኩርናዓት ናይቲ ከቕርቦ ደልየ ዘለኹ ነጥቢ تفضل الشيخ افتح المايك افتح المايك حسن افتح المايك شكرا تفضل. يبدو أن الوقت يمضي حقيقة بسرعة ومضطر أنه أحاول بعض المحاور أتجاوزها خاصة المحاور ذات الطابع التاريخي هنالك محور عن الخلفية التاريخية للعمل الإسلامي في إريتريا ودور الحالة الإسلامية عموما في التركيبة المجتمعية باعتبار أنه عندما نتكلم عن حركة إسلامية أو عن حركات إسلامية فهي جزء من كل بطبيعة الحال وأحيانا هذا الكل يتحرك بكليته وأحيانا يتحرك بأجزائه بطبيعة الحال وبالتالي أنا لا أريد الآن أن أدخل في الناحية التاريخية فهنالك نماذج كثيرة جدا على كل ساهم فيها الإسلام بشكل أو آخر في الحالة الوطنية سواء في فترات الاستعمار أو في فترات مراحل التحرر الوطني فكانت تتشكل على كلنا الصورة التي يتفاعل بها المسلم في واقعه اليومي كانت تتشكل فقد تأخذ أحيانا طابع رابطة إسلامية تأخذ أحيانا طابع جماعات جهادية إلى غير ذلك فهنالك على كل الورقة تناولت في محورين الآن يصعب أن أتناولها لكن فيها تقريبا ما يمكن إن شاء الله أن نعتبره مفيد إن شاء الله عند الوقوف إليه بالتفصيل لكن يهمني الآن أن ندخل إن شاء الله في المحور الرابع وهو السيناريوهات المحتملة لمستقبل العمل الإسلامي والعوامل المؤثرة فيه لأنه ما بقي من الوقت حقيقة دكتور حسن أحب أيوة معلش المقاطعة تجربة الرابطة الإسلامية تجربة مهمة جدا جدا فيا ريت ما تتجاوزها بس أنا لو حدد الآن كم بقي لي من الوقت ما عليك واصل طيب أنا أترك الخلفية التاريخية بعض الشيء لكن حاولت أن أتكلم عن الهوية الإسلامية في صناعة المشروع الوطني الإريتري يعني لو أردنا أن نتكلم عن أن الحالة الوطنية في إريتريا حالة تعبر عن تعدد ديني تعبر عن تعدد ثقافي تعبر عن تعدد لغوي وإثني وقومي هذا التعدد أحد المحاور الأساسية فيه الفاعلة في إطار المشروع الوطني هو المكون المسلم بثقافته بهويته بلغته بتطلعاته برؤاه المستقبلية لطبيعة تشكل الوطن وبالتالي هنا حاولت الورقة على كل أن تتناول دور الهوية الإسلامية في تعزيز الوحدة الوطنية كان هنالك أدوار مهمة جدا للمكون المسلم في ما يتعلق بالوحدة الوطنية في كل المراحل تقريبا كان هنالك دور مهم جدا في الوقوف ضد الاستعمار بكل أشكاله سواء كان استعمار إيطالي أو استعمار بريطاني أو الحالة الأثيوبية كان هنالك أيضا تأثير سياسي كما هو الحال عموما فيما ذكرته من قضية الرابطة الإسلامية ودورها في تشكل المشروع الوطني الإريتري الذي كان في ذلك الوقت حلما ثم تحقق بعد ذلك بفترات ربما طويلة جدا عن فترة الرابطة
ثم أيضا كان هنالك دور مهم جدا فيما يتعلق بالمشروع الوطني، مشروع الحوار الوطني، وهو انفتاح المكونات المسلمة وعدم انكفائها على نفسها، بحيث كانت مثلا الرابطة في الوقت الذي رفعت شعار الرابطة الإسلامية في محاولة على كلنا التعبير عن الهوية التي تحاول أن تحفز الناس، لكنها لم تنقلق على الذات، بل حاولت أن تمتد نحو أطر أوسع لتصنع الحالة بتاعت الكتلة الاستقلالية. فكانت على كل هذه الحالة حالة إيجابية في تقديري. مواجهة كذلك محاولات التقسيم الديني، بحيث لا تتحول حالة التعدد الديني إلى حالة انقسام ديني تؤدي إلى انقسام الوطن، فكان المكون على كل المسلم أيضا لاعب أساسي في هذا الاتجاه. ثم أيضا التأثير على الكفاح المسلح. أما فيما يتعلق بالحركات الإسلامية المعاصرة على وجه التحديد، فإن ظهور الحركة الإسلامية المعاصرة كان مع بدايات مع نهايات تقريبا، مع نهايات جبهة التحرير الأريترية، عندما ظهرت عموما تيارات اليسار سواء داخل الجبهة الشعبية في إطار الحزب الثوري أو في إطار جبهة التحرير الأريترية في حزب العمل الأريتري. لما ظهرت هذه المكونات الحزبية وسيطرت على المنظومة السياسية لكلا التنظيمين الكبيرين في ذلك الوقت، بدأت بعض المجموعات تبحث عن وجود على الأقل حالة إسلامية سواء داخل جبهة التحرير أو خارج جبهة التحرير. فكانت بدايات الحالة الإسلامية المعاصرة التي نراها الآن عبارة عن بذور في داخل جبهة التحرير الأريترية. ثم بعد ذلك لما حصل انهيار مشروع الجبهة كمشروع وطني جامع على الأقل، كان الكثير من القطاعات تراهن عليه رغم ما فيه من بعض الإشكالات والملاحظات، ولكن لم يفكر المسلمون في بناء مثلا خارج هذه الجبهة ولا خارج حتى الجبهة الشعبية، بل ظلوا يتعاملون داخل هذه المكونات ويتواجدون فيها. ولكن لما رأوا بأن موضوع الهوية الإسلامية مهدد من خلال ليست مشاريع وطنية ولكنها مشاريع أيديولوجية، وهذه المشاريع الأيديولوجية عابرة للقارات وداخلة على المشهد الإريتري، وتعمل هذه المكونات الأيديولوجية على فرض خياراتها على المجتمع، حينها كانت ردة الفعل هو أنه ليس أمام هذا المكون المسلم إلا أن يستعصم كذلك ويتمسك بما نسميه الآن بمسألة الأسلمة أو طرح التيارات الإسلامية لنفسها. فنشأت على كل الحركة الإسلامية المعاصرة بدءا من 1983، وتطورت بعد ذلك في أكثر من حالة وأكثر من نموذج وأكثر من تشكل. ولكن خلاصة ما يمكن أن أقوله في الحركة الإسلامية الأريترية، أولا أنها حركة وطنية المنشأ، يعني هي جزء من تركيبة هذا المجتمع، ولم تكن يعني حركة زي ما يقولوا جاءت بالباراشوت يعني من الخارج، ولكنها حركة أصيلة ضمن المكون الوطني الأريتري. أيضا حركة ليست ذات طابع امتدادي، فهي تستقي مفاهيمها صحيح من الإسلام ومن الرؤى الإسلامية، ولكنها في نفس الوقت أيضا تحاول أن تدرس واقعها الأريتري وطبيعة هذا الواقع، طبيعة التطورات في هذا الواقع، وهي جزء منه في مراحل التحرر الوطني، وجزء منه كذلك الآن في مراحل مناهضة الاستبداد ومقاومة الدكتاتورية. فلم تحرص الحركة الإسلامية الأريترية في لحظة من اللحظات أن تكون بعيدة عن المكونات الوطنية الأخرى، بل دائما منذ أن تشكل التحالف الديمقراطي الأريتري ثم المجلس الوطني الأريتري وإلى يومنا هذا، فالحركة الإسلامية حاضرة بمختلف مكوناتها، تحرص أن تكون جزءا من التفاعل الوطني العام، وتحرص كذلك أن تصل من خلال هذا التواجد إلى توافقات وطنية تجمع أكثر مما تفرق، وتحاول أن تؤسس لمشتركات أكثر من أن تبحث عن ما يفرق هذه المكونات. وبالتالي يمكن أن أقول بأن الحركة الإسلامية الأريترية في الوقت الذي تقف على منصة ذات طابع تشريعي، يعني عندها منصة تنطلق منها في التشريع وفي التصورات وفي الأحكام وفي غيرها، لكنها في نفس الوقت حركة متعاطية مع واقعها، مندمجة مع هذا الواقع، تتفاعل معه بشكل إيجابي، وترى أن الوسيلة الأقرب والوسيلة الأنجح هي أن تكون جزء من هذه المكونات المختلفة، وأن تعمل بمنهج الحوار والأخذ والرد دون أن تفرض خياراتها السياسية أو حتى تصوراتها الدينية على الآخرين.
نعم ግርማይ ታሪኻዊ ሸነኸት ወይ ታሪኻዊ ጎኒ ቀፂለ ካብ ዝርዮ ነጥቢ ክኸውን ነይሩ ግን እዚ ከይነውሓና ኣብኡ ኣሕስር ኣቢለ ኣብኡ ከኣቱ ኣብ ኤርትራ ብዙሕ ታሪኻዊ መርኣያታት ኣለዎ እዚ ምንቅስቃስ እዚ ኣብ ወይቲ እስላም ብዙሕ መርኣያታት ኣለዎ ኣብ መዋእል መግዛእቲ ኣብ ዝተፈላለየ እዋኑ ብጉጅለ መልክዕ ተራእዩ ቀፂሉ እውን ብምንቅስቃሳት ተራእዩ ኤርትራ ነቲ ናይ ኤርትራ ብዙሕነት ብዝሓለወ ነቲ ኤርትራ ብዙሕነት ሓድነትን ኣብ ግምት ብዘእተወውን ኣብቲ ዝተኻየደ ኣቀዲሙ ቃልሲ ዓብይ ግደን ዓብይ ተርኡ ዝተፃወተ እዩ ብፍላይ ኣብ ፀረ መግዛእቲ ብኩሉ ሸነኻቱ ክቃለስ ፀኒሑ ከምኡ እውን በቲ ፖለቲካዊ ሸነኻቱ ፅልኡ ቀሊል ኣይነበረን ብራቢጣ ኣቢልካ ኣብቲ ዘለዓሎ ነጥብታት ጥራይ ከይተወሰነ እንከላይ ነቲ ሃገራዊ ጉዳያት ብምርኣይ ስጋብ ኣብቲ ናይ ቀፅሪ ናፅነት ናይ ምህናፅ ዝነበሮ መሰረታዊ ግደ ከም ዝነበሮ ዝዝከር እዩ ስለዚ እዚ ምምፃእ እስላማዊ ምንቅስቃሳት ብውልቀ ይኹን ብጉጅለ ይኹን ምስቲ ሃገራዊ ኩንነትን ሃገራዊ ሓድነትን ብዘማእከለ ኣገባብን ንዕኡ ከም መሰረታዊ ነገር ብምርኣይን ክንቀሳቀስን ዝፀንሐን ዝነበረን እዩ እዚ ሎሚ እንሪኦ ምምፃእ እስላማዊ ምንቅስቃሳት እቲ ድሕሪ ማለት ድሕሪ 1983 ዝተካህደ እዩ እዚ ክኾነሉ ዝኸኣለ እዚ ምንቅስቃሳት እዚ ከም ምንቅስቃሳት ከም ኣተሓሳስባታት ከም መስመራት ኣብ ውሽጢ እቲ ዝነበረ ምንቅስቃስ ወይ ምስቲ ዝነበራ ውድባት ክንቀሳቀስ ፀኒሑን ነይሩን እዩ ኣብኡ ብዙሕ ፀገም ኣይነበሮም ብድሕሪ እዚ ግን እቲ ብደገ ዝመፀ ፀገማዊ መስመራት ኣብዚ ውድባት እዚ እናዓብለለ ምስ ከደ ከምኡ እውን ነዚ እስላማዊ መንነቱ ብዝግህዝ ኣገባብ እውን ንጥፈታቱ ከካይድ ኣብ ዝተራእየሉ ብፍላይ ድሕሪ ናይ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ እውን ምድፋኡ ኣብ ውሽጢ ክልቲኣተን ውድባት ኮይኑ እኳ ይንቀሳቀስ እንተነበረ ብድሕሪ እዚ ኩነታት እዚ ግን ንእስላማዊ መንነቱ ንምሕላውን ሃገራዊን ግድኡ ንምፅዋትን ብመልክዕ ናይ ምንቅስቃስ ብጅሃድ ኣቢሉ ጀሚሩ ብዝተፈላለየ ምክንያታት እውን ናብ ዝተፈላለየ መልክዓት ከይቱ እዚ ክኸውን ዝኸኣለ ግን ኩሉ እቲ ምርጫታት ናብ ዝገፁ ስለ ዝጠፍኦ እዩ ኮይኑ ግን እዚ ምንቅስቃሳት እዚ ሃገራዊ ተልእኮውን ሃገራዊ ባህርያቱን ጨሪሹ ኣይሰሓተን ኣይገደፈን ምንም እኳ እቲ እስላማዊ ኤርትራዊ ኩንነት ብምፅናዕን ብምፍላጥን ኣብ ንዕኡ ኣብ ግምት ምእታውን ዋላ እውን ካብቲ ዝምርሓሉ ወይ ዝግዛኣሉ ሕግታት ዝምንጭወሉ ናይ እምነት ምንጭታት እኳ እንተሃለዎ ግን እዚ ነቲ ሃገራዊ ሓድነትን ነቲ ሃገራዊ ኩንነትን ነቲ ምስቶም ናይ ካልኦት ኣቆምቲ ናይቲ ሃገር ብዘረሓሕቕ ኣገባባትን ብንዓታቶም ካብኣቶም ተፈሊኻ ብምኻድን ወይ ንዓታቶም ብምርሓቅን ነቶም ናይ ኤርትራ ኣካላት ሪኡ ኣይፈልጥን እኳ ደኣ ብዝተኻእሎ መንገዲ ሲኒትን ምትእስሳርን ኣብ መንጎኦም ንክፍጠር ካብቲ ኣብ ዝተፈላለየ እዋናት ዝተመስረተ ፅላላት ሃገራዊ ፅላላት ኣብኡ ኮይኑ ግዲኡ ዝፃወትን ዝነበረን ዘሎን እዩ ስለዚ ካብቶም ንኤርትራ ዘቆሙ ኣካላት ካብኣቶም ርሒቁ ኣይፈልጥን
ዋላ እኳ እቲ ዘለዎ መምርሒ እቲ ዝምርሓሉ ኣብ ልዕሊ ካልኦት ኤርትራውያን ክፅዕኖን ወይ እውን ንዕኡ ጥራይ ደው ዝበለን እውን ኣይኮነን። ስለዚ ብጠቕላላ እቲ እስላማዊ ምንቅስቃስ እምበኣር እቲ ታሪኻዊ ብሕፅር ዝበለ ታሪኻዊ ኣመፃፅኡን ዝተፃወቶም ታሪኻዊ ግደን ኣብ ዝተፈላለዩ መዋእል መግዛእቲ ኣብ እዋን ብረታዊ ቃልሲ ከምኡ እውን ድሕርቲ እዋን ብረታዊ ቃልሲ ዝተረኣየ ካብቲ ሃገራዊ እምነቱን ካብቲ ምእንቲ ሃገር ምእንቲ ስኒት ደቂ ሃገርን ወይ ኩሎም ነቶም ሃገር ዘቕሙ ኣካላትን ካብኡ ርሒቁ ኣይፈልጥን ክርሕቁ እውን ኣይደልን። እቲ ኩሉ ዝሓለፎ እዋናት ብዘርኣዮ እውን መርኣያ ናይዚ ዝብሎ ዘለኹ ነጥብታት ወይ እምነታቱ እዩ። طيب ندخل إن شاء الله في موضوع المستقبل، لأنه هو حقيقة ربما الأساس في الورقة. أنا حاولت حقيقة أن أتناول 4 تقريبا أو 3 سيناريوهات محتملة، لكن موضوع المستقبل أيها الإخوة، قضايا الاحتمالات المستقبلية طبعا تحتاج إلى دراسة متعمقة، وتحتاج كذلك إلى معلومات دقيقة حتى تستطيع أن تبني الاحتمالات بشكل صحيح، ولا تكون عبارة عن رغبات أو شهوات أو تطلعات لما هو في الأشواق الداخلية. فبالنسبة لمستقبل العمل الإسلامي، نحن نتوقع على كل أن العمل الإسلامي في كل الأحوال سيكون حاضرا في المشهد السياسي، وسيكون مؤثرا بمستوى من المستويات. وحسب قناعتي كذلك وحسب معرفتي بكثير من القيادات وكثير من النخب داخل الحركة الإسلامية، أيضا الحركة الإسلامية تمتلك في تقدير القدرة الكبيرة جدا للتكيف مع أي واقع مستجد في المستقبل إن شاء الله بمستويات مختلفة. لكن من الصعب جدا أن نقول والله مستقبل العمل الإسلامي أو السيناريو الذي سيكون هو الخيار الفلاني، لأن هذه فيها صعوبات، وبالتالي أنا وضعت هنا أكثر من خيار أو أكثر من سيناريو يمكن أن نتوقعه في المستقبل. السيناريو الأول، وطبعا كل هذه السيناريوهات تتوقف على مدى قدرة الحركة الإسلامية وفاعليتها وتحالفاتها وقبولها المجتمعي وإقناعها كذلك المجتمع ببرنامجها السياسي وتقلقلها كذلك في مختلف الاتجاهات. أضف إلى ذلك أيضا لا نتجاهل الدور الخارجي. اليوم تقريبا معظم الدول يكاد يلعب فيها كذلك العامل الخارجي بمستويات متفاوتة، فلم تعد الآن السيادة الوطنية كما يقولون مطلقة العنان، بل نلاحظ التدخلات، سواء كانت التدخلات القريبة أو التدخلات البعيدة. فالعالم اليوم يتصارع تقريبا على الضعفاء، يعني مناطق الهشاشة، ونحن جزء من هذه المناطق هي تقريبا المستهدف لدى الكبار، وبالتالي لا يمكن أن نتصور أن العمل الإسلامي سيكون بمعزل عن هذا الجانب. أيضا العمل الإسلامي يدرك كذلك بأن في الآونة الأخيرة هنالك حالة من الاستهداف الممنهج تقريبا من كثير من الاتجاهات، وخاصة القوى الدولية، وصاحبتها في الآونة الأخيرة كذلك قوة إقليمية في محاولة استئصال ما يمكن أن نسميه بالعمل الإسلامي السياسي في المنطقة. وبطبيعة الحال هي يعني محاولات للاستئصال، ولكن أحيانا كثيرة علمتنا التجارب بأن كلما حاولت القوى الخارجية محاولة استئصال قوى ذات جذور وذات أصالة وذات طبيعة متجذرة في المجتمع، فإن النتيجة تكون دائما نتيجة عكسية. فكلما تم استهداف قوة وطنية أو قوة إسلامية أو قوة مقاومة عموما للإمبريالية في المنطقة، ستجد هذه القوة قبولها. وبالتالي قراءتنا عموما للمشهد بأن العمل الإسلامي الذي تسعى كثير من القوى الدولية والإقليمية أن تحاصره، أنا في رأيي تكسبه نوعا من الصمود، وتكسبه نوعا من الإرادة، وتكسبه كذلك نوع من التعاطف
وشعور كثير من الأطراف بأن هنالك استهداف لقوة مقاومة للإمبريالية، وبالتالي يتوسع في وجوده ويتوسع في آلياته، ولكنه أيضا بالمقابل قد يكسبه ذلك اتجاهات جديدة. فبعض الاتجاهات المرنة التي تريد أن تتعاطى بشكل سلمي، حالات الحصار أحيانا تجعلها تلجأ مثلا إلى خيارات التطرف أو خيارات المواجهة غير المحسوبة في بعض المحطات، وبالتالي تخسر على كل هذه الحركات ربما مساحاتها المتاحة لها. فعلى كل، أنا في رأيي موضوع المستقبل هو موضوع يبنى على معطيات محلية، ويبنى كذلك على معطيات إقليمية، ويبنى كذلك على معطيات دولية، ومن خلال ذلك فهنالك إن شاء الله 3 سيناريوهات يمكن أن نضعها للحركة الإسلامية في المستقبل. መጻኢ እስላማዊ ስራሓት ኣነ 3 ሲናርዮታት ኢለ ዘቐመጥክዎ ኣሎ። ግን እዚ ጉዳይ እዚ ብዙሕ መፅናዕቲ ዘድልዮ እዩ። ኣብቲ ፖለቲካ ከም እስላማዊ ፖለቲካ ኣብ ፖለቲካ ኤርትራ ከም እስላማዊ ፖለቲካ ክህሉ እዩ። ግን ምንም ምስ ኩሉ ከም ምስቲ ዝርከብ ሓቅታትን ዝርከብ ኣባይታ ዝርአ ኩነታትን ድማ ክሰማማዕ ይኽእል እዩ። ሓደ እዚ እዩ ኢልካ ከተቐምጦ ትኽእል ወይ እዚ ክኸውን ኢልካ ከተቐምጦ ትኽእል ናይ መጻኢ ነጥቢ ኣሎ ክብል ኣይክእልን። ግን ህልውንኡ ክህሉ ከም ዝኽእልን ምስ ኩሉ ተሰማሚዑ ምስቲ ኩሉ ኣባይታ ዘሎ ሓቅታትን ኣባይታ ዘሎ ኩንነታትን ከዓ ተዋሂዱን ተሳንዩን ክኸይድ ከም ዝኽእል እየ ዝርኢ። እዚ እውን ናይ ወፃኢ ፅልዋታት ናይ ዝኾነ ይኹን ኣብዚ እዋን እዚ የብሉን የለን ማለት ኣይኮነን። ኣብ ዝኾነ ይኹን ሃገር ምክንያቱ እቲ ልኡላውነት ዝበሃል ሎሚ ከምቲ ኩላህና እንፈልጦ ልኡላውነት ንስኻ ንውሽጥኻ ሓደ ንስኻ ጥራሕ እቲ ስልጣን ንደገኻ ከዓ ነፃ ዝበሃል ነገር የሎን። እንታይ ደኣ ኩላህና ከም እንሪኦ ዞናውን ኣህጉራውን ሓይልታት ክኣትውን ክደፋፍኡን ይርአ እዩ። እዚ እውን ዘጋጥም ዘሎ እዩ እስላማዊ ፖለቲካ። ስለዚ ካብ ወፃኢ ምድፍፋእን ወይ ምስ ናይ ወፃኢ ኩነታትን የብሉን ማለት ዘይከኣል እዩ። እቲ ዝግበር ንዕኡ ንምልጋስን ንዕኡ ጨዲሽካ ንምሕካኽን ዝፍተን ብዙሕ ብዞባውን ኣህጉራውን ሓይልታት ኣሎ። ግን እዚ ተግባራት እዚ ወይ ከምዚ ዓይነት ተግባራት ተወሳኺ ሓይልን ተወሳኺ ፀረ ናቱን እዩ ዝፈጥር እምበር ንምልጋስ ዝከኣል ኣይኮነን። ኣብ ሓደ ሸነኽ ዝርአ እውን እዚ ምእጋድን እዚ ምፅብባብን እዚ ናብ ዘይድለ ጥሩፍ ስራሓት ይደፍእ እዩ። ካብዚ ኩሉ ግን ኣነ ተን 3 ሲናርዮታት ወይ ምርኢታት ናይ መጻኢ እስላማዊ ስራሓት ዝብለን ናብአን ክኸይድ። تفضل الشيخ الدكتور. طيب، السيناريو الأول وهو طبعا سيناريو إذا افترضنا أن هنالك فعلا تمت عملية التغيير في إريتريا ووصل الشعب الإريتري إلى آماله وتطلعاته في إسقاط النظام وبناء نظام سياسي يعبر على الأقل عن المكونات المجتمعية ويعبر عن الحرية والاستقلال والسيادة الوطنية وتعدد الهويات الإريترية المختلفة، وأن يشعر الجميع بأنه والله متواجد في هذا الوطن الإريتري، وأن الوطن لم يعد ضيقا بأهله وبسكانه بل هو وطن يسع الجميع. فالسيناريو الذي يمكن في هذه اللحظة أن يكون محتملا ومتوقعا، وهو يمكن أن يكون سيناريو متفائل بشكل كبير، وهو سيناريو أن التيار الإسلامي سيكون معزز لوجوده من خلال التأثير في السياسة بمختلف اتجاهاتها، سواء على مستوى المجتمع في مؤسساته الأهلية والمدنية، أو على مستوى كذلك الدولة ومؤسساتها المختلفة، المؤسسات التشريعية والتنفيذية والقضائية.
وكذلك يمكن أن يكون مؤثرا، وهذا بطبيعة الحال إذا حصل التغيير فإن أول ما يمكن أن يناقش في حالات التطور الطبيعي ما هو الدستور الذي سيحكم المراحل كلها، كيف سنمارس العمل السياسي، لأنه لا مجال لأن تمارس العمل السياسي إلا من خلال دستور واضح المعالم تتحدد فيه الحقوق والواجبات، وكذلك تتحدد فيه طبيعة النظام السياسي، هل هو نظام مركزي أم نظام لا مركزي، وتحدد كذلك بطبيعة الحال مرجعيات هذا الدستور ومرجعيات القوانين التي ستنبني على هذا الدستور. وهنا سيأتي طبعا ما ذكرته في النقطة الأولى التي تحدثت عنها في أنماط الفصل، هل سيكون الموقف موقفا إيجابيا من الدين بحيث والله الأديان المجتمعية معتبرة في التشريعات ومعتبرة كذلك في الدستور، أم أن الدستور لا صلة له بدين المجتمع وأعراف المجتمع وهوية المجتمع. فهنا على كل إذا تم الاتجاه الإيجابي للتصالح مع المجتمع ما بعد سقوط النظام، فإن الحركة الإسلامية بطبيعة الحال السيناريو الأمثل الذي تتوقعه أن تكون فاعلة في مجتمعها، تطرح برنامجها السياسي بالشكل الذي على كل ستحتمه تلك المرحلة. وهنا أنا أتكلم طبعا عن السياسة باعتبارها أوزان حقيقية وليس رقبات وأمنيات. يعني فرق كبير جدا بين إنه والله في عالم السياسة ما هو وزنك في المجتمع، ما هو كذلك تأثيرك في المجتمع، ما هو فاعليتك في المجتمع، وما بين ما تريده أنت في هذا المجتمع. فكل واحد منا يمكن أن يتحول إلى شخصية منظرة فيما يتعلق بالأمنيات والرغبات والتطلعات. فببساطة شديدة جدا يمكن لواحد شاب مثلا متحمس يقول والله نحن نريد إريتريا دولة إسلامية خالصة، المسلمين يحكموا والآخرين يحكموا. هذا يمكن أن يكون أمنية من الأمنيات التي يمكن يحملها البعض، لكن يبقى في نهاية المطاف ما هو الوزن السياسي لمن يطرح المشروع الإسلامي بطبيعة الحال، وما هو أيضا وهذه مهمة جدا ما هو تأثير أصحاب المشروع الإسلامي في المسلمين قبل أن يكونوا في غير المسلمين. يعني هل والله المشروع الذي نطرحه سيكون مقبولا في المجتمع؟ وهنا طبعا أنا أتكلم عندما أتكلم عن المشروع كثير من الناس للأسف الشديد يعني طرحهم أو فهمهم للإسلام لا يفهمون إلا ما يعرف بأحكام الحدود، إنه والله قطع اليد وجلد السارق، قطع السارق وجلد الزاني أو كذا، يعني بيفهموا نواحي الحدود ولكن يجهلون أكبر مساحة من هذا الدين، وهي مساحة الحركيات ومساحة المنهجيات ومساحة الحقوق. فالإسلام عندما يطرح برنامجه في إطار الاقتصاد ويطرح برنامجه في إطار موضوع الحقوق المختلفة، وعندما يطرح رؤيته في الأرض، وعندما يطرح رؤيته في كيف يمكن المجتمع بأن يكون عزيزا كريما، وعندما يطرح رؤيته في مسألة بناء الدولة وشكلها، وعندما يتكلم عن تعزيز المجتمع وتقويته أكثر مما تذهب إليه الآن الدولة المعاصرة في تعزيز الدولة لتقمع المجتمع، فهنالك رؤى كثيرة جدا للإسلام فيما يتعلق بتعزيز بنية المجتمع وقواه من خلال منظور الحقوق. وهذا للأسف الشديد لا يبرز في الأطروحات، لا أقول فقط للناس العامة ولكن حتى لخواص الإسلاميين. كثير من الناس تجد يجهلون منظومة الحقوق التي تطرح لكل الناس، التي أتصور بأنها ستعطي ربما طمأنينة كبيرة جدا لكثير ممن لا ينتسبون للإسلام، عندما يشعرون بأن البرنامج الإسلامي يعزز ويمكن من وجودهم ويمكن من كرامتهم فيما يتعلق بالمال، فيما يتعلق بالأرض، فيما يتعلق ببنية الدولة، فيما يتعلق بالتحرك العام في عموم إريتريا. كل ذلك لنا فيه على كل أحكام ولنا فيه تفصيلات، وستطرح بطبيعة الحال ضمن منظومة الحقوق فيما يتعلق بهذه المرحلة الأولى. لو انت تعويتو نحنا تي زمص سرعات نتي حبرتسب ناصنت زهب كله كم زحقوف كله وين نفسه ابت هاجر كم زتوكله كخون انصبيو نزي ترزيوزي كنعززن نزي ترزيوزي كون غلبتن دما بكل مدايات اب كل مدايات منغستي اب حقاقه اكالو ديو اب فصامه اكالو ديو اب فراد اكالو ديو اب ذي كله نتصاوتو أونتاو قديك نتصاوتينا بزعبا قوام وين بهاجر بقوام سلازكيد قوام كندفع له تقوام دما قبوء مثلا
ዘረጋግፅን ንኩሉ ከዓ ብማዕረ ዝጥምትን ክኸውን እዩ ግን እዚ ቅዋም እዚ መወከሲ ቅዋም ናይ መወከሲ ናይዚ ቅዋም እንታይ ክኸውን ኣሎ እዚ ቅዋም እዚ እምነታት ናይ እቲ ዘሎና እምነታትን ክብርታቱን ሕጋጋቱን ኣብ ግምት ዘእተወ ድዩ ክኸውን ዘለዎ ዝብል እውን ክንሪኦ ንኽእል እዚ ብኣወንታዊ ከምኡ ክኸውን ኣለዎ ዝብል እምነት ኣሎና ስለዚ እቲ እንደልዮ ለውጢ ኣወንታዊ እንተደኣ ኮይኑ ኣብቲ ምውሳእ እቲ ክንዋስኦ ዝግብኣና እቲ ኣብ መድረኹ እቲ መድረኽ ብዝፈቅዶ ግዴና ክንፃወት ኢና ትምኒታት ክህሉ ይኽእል እዩ ዝኾነ ይኹን ሰብ ግን እዚ ትምኒታት እዚ ክውን ክኸውን ኣይክእልን እዩ ሓደ ሰብ ኣነታ ዝደልዮ እቲ ናተይ እምነት ናተይ ሸሪዓ ናተይ ሕግታት ኣብቲ ሕብረተሰብ ብኡ ክኸይድ ኣለዎ ዝብል ትምኒታት ሓደ ከም ውልቀ ሰብ ክህልዎ ይኽእል ይኸውን ግን እዚ እቲ ክውንነትን እቲ ኣብ ባይታ ዘሎ ሓቅታትን ዝፈቅዶ ኣይኮነን ዝኸውን እውን ኣይኮነን ብዛዕባ እቲ ፖለቲካዊ እስላም ቅድሚ ዝኾነ ይኹን ቅድሚቲ ኣማኒ ዘይ ኣማኒ እስልምና እቲ ኣማኒ እስልምና እውን ክቕበሎን ክፈልጦን ኣድላይ እዩ ምክንያቱ ኣብ ውሽጢ እስላም ንገዛእ ርእሱ እቲ ብቐሊሉ ዝፈልጦ እስልምና ከም እቲ ገበነኛ ሕጉ ጥራሕ ዝፈልጥ ዝሰረቀ ኢዱ ዝቆረፅ ወይ እውን ካልእ እቶም ሕግታት ናይ እስላም እዚኣቶም ጥራሕ ዝመስሎ ግን እስልምና او እቲ ፖለቲካዊ እስልምና እዚ ኣይኮነን ኣብ መሰል ኣብ ግቡእ ኣብ ቁጠባ ኣብ መሬት ኣብ ህንፀት ሃገር ኣብ ምሕያል ሕብረተሰብ ኣብ ምህናፅ ሕብረተሰብ ኣብዚ ብዙሕ ዘይግለፅን ከይተገልፀ ዝተረፈን ኣሎ እዚ ክግለፅ ኣለዎ እዚ እውን ከላይ ነቶም ዘይኣመንቲ ምስልምና እውን መሰሎም ዘኽብር ናፅነቶም ዝሕሉ ንብረቶም ዝዕቅብ እዚ ኩሉ ዘጠቃለለ እዩ እቲ ንሕና እንሪኦ ወይ እቲ ፖለቲካዊ እስላም ወይ እስልምና ብጠቅላላ ነዚ ዘጠቃለለ እዩ ስለዚ በዚ መልክዕ እዚ ኮይኑ ግዲኡ ኣብቲ ኩሉ ክንብሎ ዝፀናሕና ብኣወንታ ተርኡን ካብኡ ዝጥለብ ኩሉ ዝገብርን ክኸውን ኣለዎ ከም እምነትና ከም ትምኒትና እቲ ለውጢ ኣወንታዊ ለውጢ ክኸውን ኢልና ንሪኦ ሓደ እምበኣር እዚ ቀዳማይ ተርእዮ እዚ እዩ እቲ ለውጢ እንተዝኣ ኮይኑ እቲ ቦታ እቲ ድሕርቲ ለውጢ ዘርእዮ እዚ እስላማዊ ምንቅስቃሳት እንታይ ዝብል በዚ ዝጠቀስክዎን ጠቃልል ግርማይ لو سمحت جرماي ايوه جرماي ايوه ايوه في حاجه بسيطه زياده عليك غير مسموع يا ادريس محمد ولا بولتكاوي اسلمنا بهل زلو ولا قدفوا نتوم قالوا عنده مشكله يعني هل يعني التوجه الاسلامي قاعد يقول السلام عليكم قاعد يقول أستاذ إدريس عندك إشكالية في الشبكة رجاء في الشبكة عندك إشكالية يمكن طبعا كنا مساعدته كانت مهمة أستاذ إدريس محمد نعم قد يكون أنا فاتتني نقاط
لا الشبكة عندك سيئة أستاذ إدريس، ترجع لنا بعدين. إدريس حمد قاعد تسمعني؟ إدريس حمد قاعد تسمعني؟ أستاذ إدريس حمد قاعد خلاص تسمعني؟ اوكي. أنت غير مسموع. لا واصل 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 الأستاذ. مشكلة ما قادرين نسوي له ميوت، كمان في إشكالية. تفضل أستاذ قرماي كمل. أنا كملت. طيب نأتي إلى السيناريو الثاني. السيناريو الثاني هو تقريبا نقيض الحالة الأولى، نقيض حالة التفاعل الطبيعي اللي يفترض كل حزب سياسي يكون له الخيار في أن يطرح نفسه بالشكل الذي يريد، وأن يطرح رؤاه، وأن يطرح مشاريعه، وأن يرضى بعد ذلك بالقبول المجتمعي والرفض المجتمعي للمشروع الذي يتقدم به. وهذا هو الوضع الطبيعي عموما في أي ديمقراطية سوية ونظام حر. لكن يمكن أن يكون التحول، وهذا أيضا نضعه في الاعتبار، يمكن أن يكون التغيير ليس تغييرا طبيعيا، يعني ليس تغييرا يقوده الشعب الأريتري بقواه الحية في الداخل والخارج ويطيح بالديكتاتورية، ولكن تكون هنالك بعض الطبخات، وهذا محتمل جدا، بعض الطبخات تقوم بها قوة خارجية بالتفاعل مع بعض القوى في الداخل لمحاولة إطالة عمر النظام أو إطالة عمر الدكتاتورية أو إطالة البقاء على كل لهذه السلطة لما يمكن أن تحققه لبعض القوى في الإقليم أو في الخارج، فيحصل تحول، ولكن ليس تحولا في الاتجاه الذي يريده الشعب الأريتري بحيث يحقق الحريات الكاملة، يحقق الديمقراطية الكاملة، ولكن يمكن أن ينشأ التغيير وتستمر الدكتاتورية. استمرار الدكتاتورية بطبيعة الحال أو شيء من هوامش الحريات لبعض الاتجاهات التي تتماهى مع هذا التحول المدروس والمخطط له، حينها بطبيعة الحال يمكن أن يكون في سيناريو أن يستهدف العمل الإسلامي بأنشطته المختلفة، سواء في المجتمع أو في الدولة أو في التواجد الداخلي. وهنا بطبيعة الحال ستزيد عملية القمع وعملية القهر وعملية الاضطهاد، وبطبيعة الحال حينها سيكون خيار الحركة الإسلامية هو الذهاب في اتجاه المقاومة والاستمرار في هذه المقاومة حتى يحقق النموذج الذي يجعله على الأقل حاضرا في المشهد السياسي. طبعا هنا سياسات الحكومة الجديدة لها أثر، الضغوط الدولية بطبيعة الحال له أثر، اتفاق القوى السياسية على صياغة دستور أو قوانين تعمل على عزل التيار الإسلامي والتضييق عليه له أثر. فهذه عوامل مؤثرة عموما في هذا النموذج، يعني النموذج الذي عبرت عنه بأنه نموذج قد يكون مصنوع، وللأسف الشديد في الآونة الأخيرة النماذج المصنوعة كثيرة، التحولات المصنوعة كثيرة، التلاعب بالشعوب في تحركاتها وسرقة ثوراتها وسرقة أنظمتها برضو موجودة. وبالتالي في هذا السياق على كل إذا تم استهداف التيار الإسلامي وإقصاؤه من المشهد العام، فحينها ليس أمام التيار الإسلامي إلا الاستمرار في مقاومة هذا النهج الذي يمكن أن يأتي به النظام، وهذا بطبيعة الحال مناقض أو اتجاه معاكس للسيناريو الأول. اوكي واضح. እቲ ካልኣይ ሲናርዮ ተፃራሪ ናይቲ ቀዳማይ ምርኢት ወይ ናይቲ ቀዳማይ ሲናርዮ እዩ። ነብሱ ማለት እቲ ዘሎ ምንቅስቃሳት ወይ እቲ ዘሎ ሰልፍታት ነብሱ ጥራይ ዘቀደመ ይኸውን፣ ነብሱ ጥራይ የቅርብ ብድሕሪ እዚ እቲ ምርጫ ናይቲ ህዝቢ ይኸውን። ብዝኾነ እዚ ደሓን እዩ። ግን ምስዚ ተተሓሒዙ ዝመፅእ ብናይ ወፃኢ ዳእታውነት ደገፍ ካብ ውሽጢ ምቕፃል ናይ ምልኪ ወይ ምልኪ ክቕፅሉ ዝኽእሉ ካልኦት ሰባት ምምዛዝን ካልኦት ሰባት ኣብ ሓይልታት ኣብ ወይ ጉጅለታት ኣብ ስልጣን ናይ ምምፃእን ይኸውን። እዚ ብከምዚ ኣገባብ እዚ ዝመፅእ ነቲ እስላማዊ ምንቅስቃሳት ዕላማ ዝገበረ ካብቲ ኤርትራዊ ባይታ ንዕኡ ዘርሓቀ እቲ ዝነድፈ ቅዋም እውን ንዕኡ ብዘርሕቅን ንዕኡ ብዘይምቀብልን ናቱ ምንቅስቃስ ጨርሹ ግደ ከም ዘይህልዎ ዝገብርን ይኸውን። ብጠቅላሉ እዚ ሲናርዮ እዚ ረብሓ ህዝቢ ዘቀደመ ወይ ረብሓ ህዝቢ ዘረጋግፅ ኣይኮነን። እኳ ደኣ ናይ ህዝቢ
ፃዕርን ናይ ህዝቢ ነዊሕ እዋን ነቲ ስርዓት እዚ ንምልጋስ ብዝኸፈሎ ዓወት ናቱ ኣብ ክንዲ ዝኸውን ዓወቱ ተሰሪቁ ብካልኦት ተመንዚዑ ካልኦት ከም ዝድላዮም ንዘቕርብዎ ኣቕርብዎም ንዘርሕቅዎ ድማ ከርሕቅዎን ይረኣዩ። ብፍላይ ኣብዚ እቲ እስላማዊ ምንቅስቃስ ዕላማ ከም ዝኸውን ንፁር እዩ። ከምዚ እንተደኣ ኮይኑ እቲ እስላማዊ ምንቅስቃስ ካሊእ ምርጫ የብሉን እንትርፎ ምቅዋም ምኽዛል። السيناريو الثالث والأخير هو ممارسة العمل السياسي ضمن السياق والإطار الوطني، وهذا السيناريو أيضا يمكن العمل من خلاله في حالة تعذر العمل السياسي من خلال الواجهة الإسلامية. هنا طبعا أنا أتصور أن أي تحول سياسي يفرض بطبيعة الحال منظومة دستورية، ويفرض كذلك منظومة سياسية، ويفرض منظومة قانونية. ومن ضمن القوانين التي ستكون موجودة قانون العمل السياسي، قانون العمل الحزبي، ما هو متاح للأحزاب، طبيعة تشكل الأحزاب، الواجهات التي يمكن أن تكون مسموحة للأحزاب، كل ذلك بطبيعة الحال سيكون مؤثر في هذا الخيار. وبالتالي هنا أتوقع أن الحركة الإسلامية قد يكون مطلوب منها أن تحدث تكيف في بنيتها، وتكيف كذلك في مشروعها الذي ستطرحه. وبالتالي هذا سياق قد يكون مختلف عن السياق الأول. السياق الأول ستعمل على واجهة إسلامية ظاهرة معلنة مكشوفة، تنطلق من مفاهيمها الخاصة وكل شيء، لكن هذا الخيار على وجه التحديد هو خيار التكيف مع طبيعة النظام والدستور والقوانين التي ستكون مطروحة في البلاد ضمن الحالة التوافقية. وبالتالي هنا طبعا الحركة الإسلامية أعتقد أنها قد ترتكز على قيم، وترتكز على معاني كلية كبرى، وترتكز على مشتركات مع حلفاء آخرين. وبالتالي يمكن في هذه اللحظة أن يتشكل حزبا وطنيا جامعا، ولكنه أيضا في نفس الوقت يرتكز على مشتركات تتعلق بالهوية الوطنية الإريترية، وتتعلق كذلك بثوابت محلية على الأقل تعبر عن الوضع الداخلي الإريتري. وهذا أسميه خيار التكيف ضمن السياق الوطني. هذا الخيار على كل أيضا له عموما إيجابياته وله كذلك سلبياته، لكن أعتقد واحد من السيناريوهات المحتملة العوامل المؤثرة في هذا الخيار هو أن المجتمع قد تكون له أحيانا احتياجات كثيرة في وجود الحركة الإسلامية في المشهد السياسي وفي المشهد الاجتماعي، وكذلك هذا الخيار سيسمح للحركة الإسلامية بالتواجد في المجتمع وضمن سياقات معينة، بحيث والله حتى لو تضاءل وقل وجودها على مستوى المؤسسات الرسمية في الدولة، لكن يمكن أن يتوسع كقاعدة أهلية وقاعدة شعبية وقاعدة مجتمعية، سواء في إطار الخدمات، في إطار التنمية، في إطار المساهمة في مختلف ما يؤدي إلى الاستقرار وفي التعليم والجوانب الاجتماعية المختلفة. وبالتالي هذه على كل ضمن الخيارات أيضا، وبطبيعة الحال ستؤثر في تقديري في هذا الخيار الحركة الإسلامية منظور الاستقرار الأمني، ووجود على الأقل الأمن والاستقرار في الوطن، وأن لا يكون الوطن في حالة صراع مستمر وصراع دائم يعطل حالة النهضة ويعطل حالة التنمية. وبالتالي هذا التكيف أنا في تقديري أيضا من السيناريوهات المحتملة بشكل كبير. اوكي እቲ ሳልሳይ ሲናሪዮ እቲ ኣህጉራዊ ስራሓት እዚ ድማ ምስቲ ክፍጠር ዝኽእል ኩነታት ብምስምማዕ ዝውላድ ምክንያቱ ኣብዚ ቅዋምን ሕጊ ሰልፍታትን ቅርፃ ናይቲ ስርዓትን ክቅረፅ እዩ። ስለዚ ኣብዚ ንሱ ከምቲ ዘለዎ ክህሉ እንተደኣ እኳ እንተዘይተኸኣለ ምስኡ ብዝሰማማዕ ክህሉ ይኽእል። እዚ እንታይ ምስ ሰፊሕ ካልእ ሃገራዊ ሰልፊ ብምዃን ይኹን ኣብቲ ውሽጢ እቲ ሕብረተሰብ ክህሉ የኽእሎ። ብፍላይ ድማ ኣብ ውሽጢ እቲ ሕብረተሰብ ዋላ እውን ኣብቲ መንግስታዊ ቅርፃ ከምቲ ዝድለ
ከምቲ ኣብቲ ቀዳማይ ብዝበልክዎ እኳ እንተዘይሃለወ ኣብ ውሽጢ እቲ ሕብረተሰብ ብዝህቦ ማሕበራዊ ኣገልግሎት ናይ ትምህርቲ ኣገልግሎት ናይ ካልእ ኣገልግሎታትን ብምሃብ ኣብ ውሽጢ እቲ ሕብረተሰብ ብምዃን ፀጥታን ምርግጋእን ኣብ ምፍጣር ግደ ይህልዎ እሞ እዚ ድማ እቲ ኣብቲ ሃገር ንዝረአ ብልፅግናን ምዕባልን ተርኡ በዚ መልክዕ እዚ ይፃወት በዚ ሳልሳይ ሲናርيو ختاما الورقة في محورها الخامس حاولت أن تتناول جملة من التوصيات يمكن بلغت 20 توصية يعزز من موضوع العمل الإسلامي السياسي في المستقبل. أهم هذه التوصيات اللي هو الاتجاه نحو بناء قاعدة شعبية واسعة وعريضة، والاتجاه نحو المجتمعات المحلية، وكذلك بناء التحالفات مع قوى المعارضة سواء قبل سقوط النظام أو بعد سقوط النظام، وكذلك التفاوض والتعاون مع القوى السياسية الأخرى بأي شكل من الأشكال بما يؤدي إلى تطور النظام السياسي المستقبلي. كذلك التواصل مع المنظمات الدولية وبناء علاقات معها لتسليط الضوء على قضايا حقوق الإنسان وغيرها فيما يتعلق بهذا الاتجاه، وبناء شبكات علاقات واسعة تجعل من الحركة الإسلامية حاضرة، والتركيز كذلك على تقديم حلول عملية ومقبولة للأزمات السياسية. على كل هنالك حقيقة جملة من التوصيات بلغت 20 توصية. دولة الإسلام باقية، دولة الإسلام باقية، دولة الإسلام باقية، الشباب دولة الإسلام باقية، دولة الإسلام باقية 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 باقية. يس اختراق شكل. واصل دكتور معلش. نعم، على كل هذه مجموعة إن شاء الله مجموعة من التوصيات. خلاصة ما أريد أن أقوله فإن الرؤية المستقبلية للعمل الإسلامي السياسي في إريتريا تتطلب استراتيجية شاملة تشمل بناء قاعدة شعبية قوية، تشكيل تحالفات سياسية، الاستفادة من الدعم الدولي، إعادة تقييم الأيديولوجيا والاستراتيجية، وتحسين التنظيم الداخلي، والتركيز على التعليم والتوعية، وتجنب التحديات الكثيرة والكبيرة، وصناعة بيئة سياسية بعيدة عن القمع تحتاجه الحركة الإسلامية، تبني نهج مرن وواقعي لتحقيق الأهداف بفاعلية والتأثير في المشهد السياسي. لكي تحقق الحركة الإسلامية في إريتريا مستقبلا رائدا يجب أن تركز على الوحدة والتعاون والتعليم والتوعية والانفتاح على الحوار وخدمة المجتمع من خلال تبني الفكر المعتدل والاستفادة من التجارب الإقليمية والدولية والحفاظ على الشفافية والاستقلالية. ويمكن للحركات الإسلامية أن تصبح قوة إيجابية ومؤثرة بناء على مستقبل مستقر ومزدهر لإريتريا إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله. ኣብ መወዳእታ 20 ዝኾኑ ለቦዋታት ኣሎ ኩሉ ክዝክሮ ፀግመኒ እዩ ዝለቦዋታት እዚ ብሰፊሑ ሓደ ኣብቲ ሕብረተሰብ ሰፊሕ ህልውና ምርግጋፅን ምህናፅን ልፍንትን ምስ ኩሎም ሃገራውያን ሸነኻት ሓባቢርካ ምስራሕን ምስ ኣህጉራዊ ወገናት ምርኻብን ጉዳይ ሃገርካ ብምግላፅ ካብኡ ዝርከብ ሓገዝ እውን ነብስኻን ህዝብኻን ምሕጋዝን ሰፊሕ استراتيጂ እዩ። ብኣህጉራዊ ሓገዛት እውን ምጥቃም ሓድነት ምድልዳል ምትሕግጋዝ ምምጋል ትምህርቲ ምስፍሕፍሕ ከምኡ እውን ኣብ ኩሉ ምስቶም ምእንቲ ርግኣት ሃገርን ምእንቲ ዕብየትን ብልፅግናን ምስራሕን ዝኣመሰሉ ከባቢ 20 ዝኾኑ ለበዋታት ኣብ መወዳእታ ናይቲ ፅሑፍ ምህላዎም ይክገልፅ ፀኒሑ ሼክ ዶክተር ሓሰን ሰልማን። ስለዚህ هنا طبعا اعتقد اكملت دكتور. نعم انا اكملت. ايضا انا احب ان انوه
كما بدأ به الدكتور حسن سلمان، في الغرفة سوف لا نسمح ولا نتساهل إنه الأسئلة والآراء يجب أن تكون في الورقة يعني الذي قدمها بإيجاز. وأيضا نشدد وأيضا يعني يجب أن نأخذ في الحسبان أنه ما نتناوله اليوم في هذه الأمسية هي هذه الورقة، ولا يسمح أن نتناول العقيدة، الإيمان والعبادات. هذه هي أشياء مقدسة، لكن الإسلام السياسي وتصوراته وتطلعاته ورؤياه يمكن مناقشته، نتفق نختلف. فبالتالي يجب التقيد، عدم اللمس العقيدة والإيمان، بمعنى آخر أنه نحن لا نتحدث عن الإسلام كدين سماوي، ولكن نحن نتحدث يعني جماعة إسلامية يعني تأخذ من الإسلام من قيمه ومن تعاليمه لكي تترجمه على الواقع السياسي وفقا لرؤياها، وهذه هي قابلة للنقاش. انت قبل ثاني ابزلو مشيت كنزار بلو زمسينا كابزي وسعي كابزي شيخ دكتور حسن سلمان بزقربون بتاعت كاب وسعي بزخونه يكون نأمنت كم أمنت أب كل شخاناته أب ناي سجدته ديو أب ناي كل شنخاته أب أمنت ديو أب سرت أمنته ديو نعوب زملكت كان العلاج كنا ننتهي أب إسلاماوي من قصاص نصم كمتي العلو وزلو نصم بزختلو كاب كبرتاتن حقاقاتن مستي بوليتيكاوي كونتات بزحنت نايت هاجرن بزسامع بوليتيكاوي اسلام كمي غيركا امصاعي بخمي اجباب كنحزو اينا بخمي اجباب اينا نريو بزبل ابو زتكوري كون الله زخونه يكون كابزي وصاعي بفلاي تقدم ابي زي زتقسكو امنت بزملكت እቲ እምነት ቅዱስ እዩ ኣብኡ ዝኾነ ይኹን ሕቶ ክቕበል ኣይኮንኩን ዝኾነ ይኹን ርእይቶ ክቕበል ኣይኮንኩን فحناخذ استراحة 5 دقيقة دكتور حسن تشرب مية ولا نواصل؟ لا أنا ما عندي مشكلة، بشوف الإخوة نواصل، أنا ما عندي مشكلة. خلاص ناخذ بعد الأسئلة وبعدين ممكن ناخذ يحضروا لنا مادة برضو الإخوة. أستاذ لابد قرماي من أخذ قسطا من الراحة حتى. أستاذ قرماي أيوة قبل الأزهر عندنا مداخلات رئيسية من الشيخ أيوة كنت نبهتني جميل ودكتور جدا. عبد الله جميع. مباركس كابز قصيلون وين كلته. أستاذ جرماي لو سمحت بس معلش أنا هضطر كده أجي في 5 دقائق عشان أصلي صلاة الفجر عندنا هنا وبعده هرجع يعني. تمام دكتور، ربنا يتقبل إن شاء الله. خلاص أوكي. نبدأ الشيخ أبو العباس، الشيخ عبد القادر عافية. أوكي إذا ممكن يعملوا لنا يعني أمين إذا كان تعمل لنا مادة حتى استراحة. لا نبدأ بالدكتور بالشيخ أبو العباس يا أستاذ قرماي في مجال. ما شيء يسلي أعتقد. لا ما في الشيخ عبد القادر عافية أبو العباس هو الأول في المداخلة كمداخل رئيسي. من هو الدكتور عبد الله جمعي هو اللي راح للسلام؟ هو اللي راح أيوة. يرجع. اوكي اذا مباركس كابز قصيلون كلته اغايش አለውና ዶም ክልተ አጋይሽ ዚኣቶም ተወሳኺ حساب ኣብቲ ዝቀረበ ወይ ምስኡ ምትእስሳር ዘለዎ ከቅርቡላ ተቀዳማይ ካብ ሼክ ዓብድልቃድር ሼክ ዓብድልቃድር ዓፋ أبو العباس يو نسو أبال مريحنة من قصص إصلاح ويمعراي أيو سلازي كابز قصيلا بأرني شيخ عبد القادر
عافا أبو البراءة عدل كهبوية تنزل له دقيق سرت دقيق انتبز حاك أبوك بز حاي باللنن. طبعا عندنا متداخل شيوخ متداخلين، أولهم هو الشيخ عبد القادر عافا أبو عباس، قيادي في حركة الإصلاح، وهو حتناول موضوع زي صلة أو يطرح لنا يعني عنده مداخلة بصفة عامة. أنا لا أدري إيش هي نوعية المداخلة، لكن أترك له. فالشيخ عبد القادر أبو البراء هو قيادي في الحركة الإسلامية. تفضل أبو دكتور العباس إن شاء هو أبو العباس. العباس. أوكي. أنا بحدد لك الوقت، انتبهوا كذا وأنتم تتكلموا. أوكي 10 أمسك لنا دقائق الوقت يا أنس. وبحط لكم هنا في الساعة. تمام. وإدريس حمد لو عاد ممكن يسلح لنا ايش اسمه عشان يتساعد معانا. موجود، بس خليه يجرب المايك. انا مسموع يا جماعه؟ مسموع استاذ ابو العباس، مسموع. لا أستاذ إدريس هذا. ده ادريس. إدريس كنت عاوز تضيف نقطة، مش عارف ايوه بس ممكن. فاتت. هو كان يتكلم انه الحركه الاسلاميه اولا تصالحها مع المسلمين قبل غير المسلمين، يعني الحته دي أيوة. شوية كان دايره توضيح، بمعنى انه او دايركت كنت دايركت تذكره، بمعنى هو قال الدكتور قال يعني قبل ذلك الحركه الاسلاميه نفسها تعاملها مع علاقتها بالمسلمين الاخرين، تقبلهم لها، الحته دي كان هي اللي كنت دايركت توضحها يعني. ما أدري، يمكن ذكرتها. ما لو مشكلة، ممكن بعدين في تضيفها أنت الاستفسارات، أولا. ممكن تجي في ما حتى الاستفسارات. لا لا، حتى ما في المسلمين استفسار، لا انا يفهموا مثلا هو كان المفروض يوضحها في التقنيه، بس ما مشكله في الاستفسارات، ممكن تجي، ما مشكله. أي. طيب، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. أيوة، شكرا لمنبر الحوار الرواعي المشترك على إقامة هذه الندوة، وشكرا للدكتور أبو البراء لهذه السياحة الفكرية في مجال مستقبل الحركة الإسلامية في أريتريا. وأبو البراء يعني خير من يتحدث وأولى من يتحدث عن هذا المجال، ويحلل في مستقبل العمل السياسي الأريتري بحكم التخصص وبحكم الانتماء وبحكم أيضا التجربة الطويلة العاشة منذ التأسيس وإلى هذا اليوم. ولا أكاد أجد ما أختلف فيه مع الطرح الذي كان، وإنما إن شاء الله في بعض الجوانب ممكن أن يعزز ما أقوله، يمكن أن يعزز كثير من الجوانب التي وردت في الورقة. أنا مداخلتي إن شاء الله في ثلاثة اتجاهات. الاتجاه الأول هو المجال التاريخي. التجربة السياسية الأريترية التي تأسست فيها الأحزاب السياسية حسب التاريخ المعاصر هي فترة تقرير المصير منتصف أربعينيات القرن الماضي، وكانت كل الأحزاب أو الحزبين الرئيسيين الذين تأسسوا في هذه المرحلة أعتقد أنها كانت ذات خلفية إسلامية، يعني ذات خلفية دينية، سواء كانت الرابطة ذات خلفية دينية، وأيضا حزب الإندنت كان طرحه ومشروعه أقل ما يمكن أن يكون فيه لأسباب دينية وثقافية تربطه مع الإمبراطورية في أثيوبيا، وما أعتقد كان في رابط يعني اجتماعي أو رابط مصلحي دنيوي يخليه يتبنى مشروع الانضمام، خاصة أنه الطبقة الحاكمة في أثيوبيا كانت مضطهدة للكثير من الشعوب الأثيوبية أو أغلب الشعوب الأثيوبية. فبالتالي هذا يؤكد عدم غرابة وجود أحزاب ذات خلفية دينية في أريتريا ابتداء وإلى هذا اليوم، وبالتالي سيكون وجود حزب ذو خلفية دينية في أريتريا مستساغ وغير منكور، وأيضا وارد في أي مكان أو في أي لحظة أن يكون في حزب ذو خلفية دينية. أيضا الأحزاب أو بالذات حزب الرابطة الإسلامية، ونحن كجماعات إسلامية أو كأحزاب ذات انتماء ديني
بنحس انه نحن امتداد تجربه الرابطه الاسلاميه، وبالتالي نعتبر نفسنا احزاب ذات خلفيه اسلاميه وحاضنه مسلمه، ولكنها ذات برنامج وطني. البرنامج الوطني لكل الوطن، برنامج جامع، برنامج مؤسس على توحيد الشعب، برنامج مؤسس على إقامة دولة أريترية. قبل أن تكون دولة إسلامية ستكون دولة أريترية. بعد ذاك مبادئ الحكم في الإسلام واضحة، ولا أكاد أجد من يختلف معها من العقلاء، لأنها ترتكز على إقامة العدل وعلى بسط الحرية وعلى رعاية الفضيلة وعلى حفظ الضرورات الأساسية للإنسان، دينه وعقله وماله وعرضه، ما يتعلق بحياته، وأيضا الاهتمام بحياة الشعوب وتوفير العيش الكريم وعدم إهانة الشعوب وتوفير فرص العمل. كل ما يمكن أن يقال في برنامج الحكم الراشد هو إنساني بالدرجة الأولى، ثم إسلامي أيضا دعا إليه الدين وأمر به الإسلام. فبالتالي برنامج الحركة الإسلامية المعاصرة أنا أعتقد أيضا سيكون عنده مشروعية الوجود في أريتريا تاريخيا، وعنده مشروعية الوجود أيضا من خلال الطرح. أيضا الحركة الإسلامية في مرحلة التأسيس ومرحلة النضال ومرحلة الجهاد وإلى يومنا هذا ساقت توافقات مع كل القوى الأريترية، المتوافقة معها في الدين والمختلفة معها في الدين، المتوافقة معها في السياسة والغير المتوافق معها في السياسة والطرح. توصلت إلى صياغة توافقات سياسية تتعلق بقضايا الوطن الكبرى، تتعلق بالحريات، تتعلق بأنظمة الحكم، تتعلق بالتعامل مع الدين، كل قضايا الوطن الكبرى التي تؤسس لوحدة الوطن أرضا وشعبا. توصلت الحركة الإسلامية إلى صياغة توافقات مع أغلب القوى المعارضة أو كل القوى المعارضة تقريبا الموجودة. فبالتالي أيضا المستقبل الحركة الإسلامية في إريتريا أنا أعتقد من خلال هذا التحالف أيضا مؤمن ويسمح لها بالوجود والحركة. أيضا الحركة الإسلامية، وأنا أتحدث باسم الحركة لأنه البرنامج برنامج واحد، خلال الفترة الماضية منذ الاستعمار وإلى يومنا ومما تأسست لها حضور كبير جدا في المهاجر، بالذات في السودان. عندها حضور في مجال حياة الشعب الأريتري الموجود، في حياته، في إغاثته، في توفير الخدمة له الصحية وتعليمية، وفي التأهيل وفي التدريب. وأنا أعتقد هي أكثر الأحزاب اتصالا مع فئة الشباب بالذات في المهاجر. وبالتالي الحركة الإسلامية لها وجود جماهيري، لها وجود قيادي، لها وجود خدمي تقدمه للشعب. فبالتالي أيضا من هذه الناحية أنا أعتبر أيضا المستقبل بالنسبة لها كويس وجميل ومؤمن من خلال تواصلها مع الشعوب. أيضا الحركة عندها علاقات مع الشعوب المجاورة، مع الدول المجاورة في بعض قطاعاتها، مع حركات مشابهة خارج الوطن، مع أحزاب سياسية أيضا حتى غير إسلامية. وبالتالي أيضا لها وجود في العلاقات والتواصل مع الآخرين. الحركة الإسلامية في أريتريا أيضا نأت بنفسها عن أي برنامج وإطار متشدد يجعلها في خانة التصنيف في الحركات الإرهابية. وبالتالي بالرغم من محاولات نظام أفورقي الزج باسم الحركة الإسلامية بكل فصائلها في الدفع تجاه دفع الدول الكبرى والدول المجاورة لتصنيف الحركة في الجانب الحركات الإرهابية، إلا أنه فشل، ولم تصنف الحركة الإسلامية الأريترية في قوائم الإرهاب التي كانت تعلن بين الفينة والأخرى. بل بالعكس، أنا أعتقد أن الحركة الإسلامية بصفة عامة أسهمت مع الآخرين من المعارضة في إثبات شرعية مواجهة وقتال نظام أفورقي في كل الميادين، سواء كان عسكريا أو سياسيا. ربما أسهمت الحركة الإسلامية في أنه نظام أفورقي ده مشروع دوليا أنت تقاتل. أيضا ممارسات نظام أفورقي
بالذات الممارسات ذات النفس الطائفي، لأنه النظام مما جاء مارس ممارسات ضد المسلمين في مؤسسات تعليم الديني الأريتري العريقة اللي استنت نظام أفورقي ونظام أديس أبابا وكل الأنظمة، أممها وقفلها واعتقل قادتها ومشايخها وقادة الرأي العام وقادة الموجهين للمجتمع، وأيضا توسع في بناء الكنائس في مناطق ليس فيها مسيحيين بالأصالة أو بالعدد المطلوب بكثافة، وأيضا عمل حاجات كثيرة. بالمقابل أيضا افتتح كليات لاهوتية، يمكن الآن في إريتريا في حدود 3 كليات لاهوتية افتتحت في عهد أفورقي، وهكذا أيضا ممارسات طائفية دي ممكن تعزز أيضا من وجود الحركة الإسلامية لمواجهة هذا التمدد الطائفي. وهذا لا يعني أنه الطائفة المسيحية ممكن تتحمل مسؤولية ممارسات أفورقي، لا، حتى يمكن هذا كلام احترازي، لأنه هذه المجموعة فقط هي التي تمارس هذا هذا الاتجاه. أيضا النظام الأريتري بنفسه الطائفي وسيطرته على مفاصل الدولة، أيضا هذا يعطي شرعية لأحزاب ذات خلفية دينية إسلامية أن تواجهه في هذا المجال، لأنه لابد أنه المواجهة تكون من موازية، خاصة أنه كثير من التقارير الدولية بالذات الأمريكية أشارت إلى أن النظام في أريتريا تسيطر عليه الطائفة الأرثوذكس أظن ولا كذا من هذا القبيل. السفير الأمريكي السابق كتب تقرير بهذا الاتجاه، وبالتالي هذا التكديس يحتاج أيضا إلى فالخلاصة التي أريد أن أصل إليها: الحركة الإسلامية ببرامجها الحالية وتوافقاتها ومرونتها واتصالها بالشعب وتقديم الخدمات اللازمة ستكون حضورا بإذن الله في المجتمع في الداخل إذا حصل تغيير إلى الأفضل. أيضا الحركة الإسلامية الأريترية توافقت مع الآخرين على ارتضاء النظام السياسي التعددي والتحاكم الديمقراطي، وبالتالي الدولة التي نسعى إليها أو الدولة التي نسعى إليها هي دولة محكومة برضا الشعب واختياري، وبالتالي الناس ستكون راضية عن هذا الخيار، وبالتالي ما في أظن ما يقلق المجتمع الإريتري بكل تفاصيله من وجود حركة إسلامية لا يتوقع فيها الإرهاب، وسيرتها أيضا خير دليل على هذا الاتجاه. فقط تحتاج الحركة الإسلامية عشان تقوم بهذا الدور، عشان تشكل الحضور اللائق بها والموازي لجهودها وخدماتها وجهادها ونضالها، تحتاج إلى أن تلملم أطرافها وتعمل وحدة داخلية، تلملم كثير من الناس الذين سقطوا منها جراء الخلافات وغيرها، تلملم علاقاتها، تلملم إمكاناتها عشان يكون إسهامها واسع وكبير في هذا الاتجاه. ويحسب للحركة الإسلامية أيضا أنها من ضمن التنظيمات القليلة جدا التي صمدت في بداية التحرير أمام طغيان روح الاستغلال والتهافت إلى نظام الجبهة الشعبية. الحركة كان عندها دور في أنها ثبتت الناس وأقامت تثبيت المقاومة والمعارضة ضد نظام أفورقي. أنا أعتقد دي إشارات تعزز ما جاء في الورقة ولا تختلف معها في شيء، لكن السيناريوهات المطروحة هي أيضا نفس السيناريوهات التي نتوقعها. إذا حصل التغيير إلى الأفضل فإن أي هامش من الحرية ستستفيد منه الحركة الإسلامية وستكون فاعلة في الاستفادة منه إلى أقصى درجة ممكنة. وإذا جاءت ديمقراطية وحرية أيضا ستكون الحركة الإسلامية حاضرة وتستفيد من هذا الخيار المتاح، والتحاكم في النهاية سيكون إلى صندوق الاقتراع كما يقولون. السيناريو الثالث الذي يفترض وجود نظام دكتاتوري بديل فهو خيارها أيضا المقاومة، وبالتالي الخيارين هم الأساس، والخيار الثالث هو الحالي والواقع. هذا ما أردت أن أعزز به ما طرحه الدكتور. جزاكم الله خير جميعا وشكرا لكم. شكرا أبو العباس، شكرا. أستاذ قرمي. أيوة، لحظة أنا الكهرباء عندي شوية ما أعرف راحت. أولا مسقاناني زقزازيكم ون أبو البراء تي زقربو زعبا
ወይ ትዝቀረበ ጉዳይ ካብኡ ንላዕሊ ክዛረብ ዝኽእል ኣሎ ክትብል ኣይትኽእልን ምክንያቱ ብትምህርቱ ይኹን ብቃልሱን ብብቕዓቱን ክበቅዖ ዝኽእል እዩ ኣነ ቁሩብ ኣብቲ ታሪካዊ ጉዳያት ኣመልኪተ ሓደ ቁሩብ ነጥብታት ከልዕል ኣብ ኤርትራ ኣብ ታሪክ ኣብ መፍረቕ ናይ ኣርባዓታት ድሕሪ ባይታ ሃይማኖት ድሕሪ ሃይማኖታዊ ድሕሪ ባይታ ዘለወን ሰልፍታት እየን ተመስሪተን ንሱ ከዓ ሰልፊ ምትእስሳር እስላምን ከምኡ እውን እቲ ዝኾነ ይኹን ናይ ረብሓ ናይቲ ህዝብን ናይ ህዝቢ ኤርትራን ኣብ ግምት ብዘይእተወ ግን ነቲ ረብሓ ናይ ገዛእትን ናይ ባዕዳዊ ገዛእን ናይ ስርዓተ ሃይለ ስላሴን ኣብ ግምት ብዘእተወ ድማ እቲ ናይ አንድነት ምትእስሳር እቲ ናይ አንድነት ሰልፊ እዩ ነይሩ ወይ ማሕበር እዩ ነይሩ እቲ ምትእስሳር እስላማዊ ምትእስሳር ኩሉ ምስቲ ናይ ሃገር ረብሓ ነቲ ሃገር ረብሓ ምስቲ ዘልዓሎ ነቲ ናይ እስላማዊ ረብሓ ምስኡ ኣተኣሳሲሩ ምስኡ ሒዙ ዝኸድ ስለዚ ኩሉ እቲ ዝምስረት ዝነበረ እስላማዊ ድሕረ ባይታ ዝነበሮ ዘይንጉር እምነታዊ ድሕረ ባይታ ዝነበሮ ኢልካ ኣይንዛረብ ንሕና እውን እንተኾነ መቐፀልታ ናይቲ ናይ ምትእስሳር ናይ እስላም ድሕሪ ባይትኡ እምነት ኮይኑ ግን ከዓ ኣብ ሃገራዊ ጉዳዩ ንጉዳይ ሓድነት ሃገርን ሓድነት ህዝብን ምእንቲ ኮታ ኩሉ እቲ ኣብ ሓደ ሃገር ጥዑይ ምሕደራ ክገብሮ ኣለዎ ዝብል ንደቂ ሃገሩ ምስኡ ዝቆምና ኢና ምርሕሓቅን ኣወጊድና ዘሎ ምቅርራብ ከዓ ምስ ኩሎም እቶም ብእምነት ወይ ፖለቲካ ዝፈላለዩና ዝተፈላለዩ ሓይልታት ፖለቲካዊ ሓይልታት ኤርትራ እውን እንተኾነ ምስ ኩሎም ተሳኒናን ተሰማሚዕናን ዝሰራሕና ኢና ንሰርሕ ዘለና ኢና መጻኢ ዕድል ምስቲ መጻኢ ዕድልና ዝተኣሳሰረ ድማ ኩሉ ኣብ ህይወት ሕብረተሰብ ኤርትራ ጥቕምን ረብሓን ዘለዎ ንምስራሕ እዩ እቲ ናይ መጻኢ እንርእዮ ንሕና ኣብዚ እዋን እዚ እውን እንተኾነ ኩሉ ግዜ ኣብ ምስቲ ህዝቢ ኣብ ማሕበራዊ ናብረኡን ኣብ ኣገልግሎታዊ ድሌታቱን ኣብ መንእሰያትን ኣብቲ ሕብረተሰብን ኣብ ኩሉ እናተዋሳእናን ግዴና እናተፃወትናን እንኸይድ ዘለና ኢና ከምኡ እውን ኣብ ናይ ወፃኢ ዝምድናታትና ጉዳይ ሃገርና ብዘቀደመ ንጉዳይ ሃገርና ብዘዕዘዘ እውን ዝምድናታትና ኣሎና ልክዕ ከምቲ እቲ ስርዓት ንምፅላም ዝብሎ ኣብ ጉዳያትና ናይ ወፃኢ ኢድ ዝኣተወ ንሕና እውን ኣብ ጉዳያት ናይ ወፃኢ ኢድ ወይ ናይ ገፃእ መቐፀልታ ናይ ወፃኢ ኣዳው ዘይኮንና ንጉዳይ ሃገርና ንረብሓ ህዝብናን ብዘቀደመ ዝኾነ ይኹን ታሪክና እውን እንተኾነ ኣብ ምትእትታው ናይ ካልኦትን ካልኦት ኣብ ናህና ምትእትታው ናይ ካልኦት ኢድ ኮንካ ምስራሕ እውን ከምቲ ዝብሎን ከምቲ ዝኸሶን ዘይኮነ ብኣንፃሩ እዩ ምስ ዝኾነ ይኹን ናይ ግዳብ ሓይልታት ወይ ዝኾነ ይኹን ምትእስሳር የብልናን ነቲ ስርዓት ግን ምስቲ ኣብ ሃገርና ዘለዎ ሓይልታት ብምልፋን ንምውዳቁ ፃዕርታትና ኩሉ ግዜ ቀፃሊ እዩ ነቲ ዝገብሮ ሃይማኖታዊ ተግባር ወይ ናይ ሓደ ሸነኽ ሃይማኖታዊ ተግባር እውን ኣጥቢቕና ንፃረሮ እዚ ማለትና ግን እቶም ክርስቲያን እናቱ ጌርና ኣይንሪኦም እዚ ጉዳይ እዚ ብፍላይ ወይ ንዕኦም ዝቆመ ጌርና ኣይንሪኦም እዚ ጉዳይ እዚ ብፍላይ ብጥንቃቄ ክትሓዝ ዘለዎን ክርአ ዘለዎን ጉዳይ እዩ ከምቲ ክበሃል ዝፀንሐ ለውጢ እንተመፀ ምስ ኩሉ ኮይንና ግዴና ተፃዊትና ነቲ ሃገርን ንምሕያልን ንቅድሚት ንምጥፋእን ንምብልፃግን ከምኡ እውን እቲ ሃገር ዝምራሓሉ ሕጋጋትን ቅዋማትን ኣብኡ ኩሉ ግዴና ተፃዊትና እቲ ናይ ምምራሕን ናይ ስልጣን ኣብ ናይ ስልጣን ምምፃእን እንተኮይኑ እውን
ኩሉ እቲ ዘቆምናዮ ስርዓት ብዝፈቅዶ ብናይ ምርጫ ሳንዱቅ ብዝህበና ድምፂ ብኡ እንግዛእን ብኡ ንዕኡ እነተግብርን ኢና ንኩሉ እቲ ስርዓት ዝገብሮ ድማ ኩሉ ስጋብ ኣብቲ ናይ መወዳእታ ውጠቱ እነብፅሖ ብምቅዋምና ቀፃሊ እዩ ከምቲ ደጊመ ዝገልፆ ድማ ስልጣን ውን ኣብቲ ሃገር ምስ ኩሎም ደቂ ሃገር ንስልጣን ተወዳዲርና ካብ ህዝብና ብእንረክቦ ድምፂ እቲ ስርዓት ብዝፈቅዶ ኣገባብ ኣብቲ ስልጣን በቲ ንሕና እንኣምኖን ንህዝብና ንቅድሚት ከሰጉሞን ዕብየትን ብልፅግናን ሓድነትን ኣብቲ ሃገር ከስፍንን ከፅድቅን ይኽእል ብንብሎ እንምርሓሉ ፖለቲካዊ መስመር ከዓ ስራሓት ፖለቲካዊ ስራሓትና ነካይድ حجي دكتور عبد الله جميل. خلص اعتقد دكتور. ايوه موجود جاهز. ايوه دكتور عبد كابز قصيلو كم نابز تحستو سميسار نابز تكورة حساب كقرب الدل ناي دكتور عبد الله جمعي دكتور عبد الله جمع أبال مرحنة إرتراو ديمقراطياوي سلفي هاجر يوس لذي عدل عخا دكتور عبد الله جمع الآن طبعا هي المداخلة الثانية هي للدكتور عبد الله جمع هو قيادي في تنظيم حزب الوطن الديمقراطي الإريتري فليتفضل مشكورا الدكتور عبد الله جمع. شكرا الأستاذ جرماي وشكرا لمنصة حوار لوعي مشترك وعلى رأسها الأستاذ صلاح أبو ناصر لدعوته لأشارك يعني بهذه المداخلة وأرجو أن تكون يعني مفيدة. طيب بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. يعني في البدء أتقدم بالتحية إلى الدكتور أبو البراء حسن سلمان وإلى السيد جرماي وإلى المنصة والسيدات والسادة ضيوف الحلقة سواء في غرفة الزوم أو على المنابر الأخرى. وكذلك يعني الشكر يعني الخاص للدكتور أبو البراء لتقديمه لهذه الندوة باقتدار لأنه شخص متخصص في الموضوع وله الشكر على هذا التفصيل. أنا أتفق مع الدكتور في كثير من الرؤى التي قدمها وبالتأكيد ومن الطبيعي أن نختلف في بعض وبالتأكيد من الطبيعي أن نختلف في بعض الرؤى والجوانب في هذا الموضوع، لكنني سأركز على القضايا التي أختلف فيها مع الدكتور إلى حد كبير أو إلى في بعض الجوانب، وربما لا تكون كل المداخلة يعني في موضوعات الاختلاف، فأرجو أن لا يفهم أن كل ما أطرحه هو موضوعات الاختلاف، ولكن بالتأكيد سأتجنب ذكر ما نتفق عليه بشكل تفصيلي حتى لا أكرر ما قدمه الدكتور من تفصيل في القضايا الموضوعية، وبالتالي سيكون التركيز بشكل خاص فيما يتعلق بالأيديولوجيا والدين وعلاقته بالعمل السياسي. فأما موضوع السيناريوهات فأنا أعتبرها قراءة قد نتفق أو نختلف عليها، لكني لا أرى التركيز عليها لأننا لا يجب علينا التركيز على العمل السياسي أو يعني من جوانب بحثية في هذا الوقت، يعني ربما لاحقا ستتضح التوجهات، وبالتالي لن أركز عليها كثيرا. أقصد موضوع السيناريوهات، والتركيز سيكون على العمل السياسي وكذلك على الجانب الاجتماعي في هذا الموضوع. وربما انطلق من رؤية حزب الوطن الديمقراطي الإريتري، يعني وهو المعروف اختصارا بحزب حادي والذي أنتمي له، وأنا يعني كما قيل عضو قيادي في الحزب، وبالتالي ربما يعني لا تخرج
تصوراتي عن تصورات الحزب في هذه الجوانب. ويمكن القول عموما أن أبرز يعني المراجعات السياسية والفكرية لحزبنا يعني كانت في هذه القضايا، قضية الأيديولوجيا وعلاقة الدين بالسياسة وكيفية تنظيم العمل السياسي. وفي هذا المجال المراجعات السياسية والفكرية للحزب يعني تمثلت في التحول من حزب أيديولوجي إلى حزب برامجي، ومن حزب متعدد الوظائف إلى يعني كان حزبا يعني فيه دعوة إسلامية وعمل خيري وعمل عسكري وعمل سياسي وتعليم وغير ذلك من الجوانب، والآن أصبح حزبا متخصصا في السياسة. وبالتالي طرح السؤال من قبل، فأين تلك الجوانب؟ تلك الجوانب الآن يعني ذهبت إلى الجانب الاجتماعي ومنظمات المجتمع المدني، والحزب غير معني بها بتاتا. وبالتالي السؤال عن أين ذهبت هذا سؤال لا يطرح على الحزب لأنه حزب سياسي الآن. وكذلك طبعا الحزب كان يرفع شعار الإسلام، والآن تخلى عن يعني الشعارات وطرح برامج سياسية تكون صالحة للوطن ولجميع المواطنين بغض النظر عن دينهم. وهذا يعني هذه التوطئة كانت ضرورية حتى يفهم يعني من أين ننطلق وإلى أين نريد أن نصل. كما قلت يعني أن السيناريوهات يعني أتفق في بعض جوانبها أو كثير منها، ولكن هي يعني القضية التي أتفق فيها مع الدكتور بشكل خاص هي أن التغيير الديمقراطي يجب أن يكون تغييرا حقيقيا يعبر عن الجميع، ولا يكون تغيير يعني فقط يعني يأخذ رأس النظام ويظل النظام السياسي القائم حاليا بكل أشكاله، وبالتالي هذا لن يكون تغييرا ديمقراطيا حقيقيا. وسواء أخذنا بالسيناريوهات المتفائلة أو غير ذلك، فأنا أتفق يعني ضرورة وجود التيار الإسلامي السياسي يعني كعامل سياسي موجود على جميع المستويات، بالرغم من أنه حزبنا الآن ليس حزبا سياسيا إسلاميا. تخلينا عن الأيديولوجيا فأصبحنا حزبا وطنيا يطرح برنامجا سياسيا، لكننا يعني مع حق كل الآخرين أن يكونوا موجودين بغض النظر عن اختلافنا أو اتفاقنا مع برنامجهم السياسي أو مع شعاراتهم الأيديولوجية. وأرى أن يكون التنافس على بين الأحزاب يعني بعد عملية التغيير الديمقراطي على البرامج وليس على طرح الشعارات العامة التي تسبب الاستقطاب دون أن تخاطب جذور المشكلات. والتطور الطبيعي هو أن يكون هناك حوارا سياسيا لإحداث تغيير ديمقراطي حقيقي، وهذا الحوار يجب أن يشمل الجميع ويكون يعني على أسس وطنية، وأن يكون الأساس فيه المواطنة وحق المواطن في أن يشارك بغض النظر عن رؤيته السياسية أو عن يعني رؤيته الأيديولوجية. وفي الآخر نريد أن نصل إلى دستور، وهذا الدستور يعني بغض النظر عن عقيدة الفرد السياسي يجب أنه يسمح للجميع أن يكون موجودا في العمل السياسي، والأهم هو عدم الإقصاء الاجتماعي. يعني لا يتم إقصاء الناس على أساس دينهم أو على أساس ثقافتهم أو على أساس عرقهم أو على أساس الإثنية أو أي أساس آخر أو الجهوية. يجب الجميع المواطنين سواء كانوا مسيحيين أو مسلمين أو كانوا من أي جهة في إريتريا أن يتاح لهم فرصة التعبير عن ذاتهم الثقافية وعن ذاتهم السياسية بوسائل مختلفة. والايديولوجيا يعني مشكلتها يعني انها تخلق نوع من الاستقطاب كما ذكرت، وهذا يعني غير حميد. لكن هذا لا يمنعنا انه الايديولوجيين يكون لهم وجود في الوطن ويكون لهم وجود يعني في العمل السياسي. الدين وقضايا العقيدة والفقه الديني يعني هو شيء، يعني انه الدين سواء كان اسلام او مسيحية، وقضايا العقيدة والفقه الديني يعني انه الناس كيفيه انزال الدين الى الواقع الاجتماعي والى الواقع الحياتي بشكل عام، يعني هذا شيء والايديولوجيا شيء اخر. فالدين عقيده سماويه ونص مقدس يفهم في اطار ادوات التفسير والتشريع المعتبره دينيا. اما الايديولوجيا فهي عقيده فكريه بشريه، يعني هي افكار للناس تقوم على فهم المفكر او المجموعه السياسيه او المجموعه التي تضع هذه النظريه الايديولوجيه، يعني تعتمد على فهمها للواقع واقرار محددات وادوات تغيير الواقع واستقراء المستقبل والاعداد له بالبرامج والحشد والتنظيم.
وهو قد يستند إلى إيمان بدين معين، يعني مثل العمل الإسلامي السياسي، أو قد لا يجعل الدين محددا من محددات التفكير، يعني سواء كان بالسلب أو الإيجاب. وطبعا الفكرة التي ذكرها الدكتور أبو البراء بتفصيل فيه اقتدار هو تعريف العلمانية. فعدم قبولنا بالأيديولوجيا الإسلامية لا يعني الانتقال إلى العلمانية بالضرورة، لأنه العلمانية يعني كما ذكر الدكتور يعني فيها تطرف في بعض جوانبها، خاصة في بعض التجارب، وكذلك مثل التطرف الموجود في التجربة الإسلامية يعني كذلك هناك تطرف في التجربة العلمانية. فبالتالي نحن نبتعد عن الأيديولوجيا بشكل عام ولا ننتقل من أيديولوجيا إلى أخرى. والتنافس بين الفرقاء يجب أن يكون كما ذكرنا على البرامج السياسية، ويجب أن يؤدي ذلك إلى الإصلاح السياسي والاجتماعي، يعني يكون الهدف أنه يتم الإصلاح السياسي وبشكل موازي يتم إصلاح اجتماعي. ومن بين معاني الإصلاح طبعا هو إتاحة الحرية الدينية وممارسة الشعائر الدينية، وهذا يختلف عن الصراعات الأيديولوجية التي هي من الأسباب التي تولد الاستقطاب المجتمعي والسياسي، وتتسبب في مخاطر اجتماعية وأمنية تهدد السلم الأهلي وتؤدي إلى عدم القدرة على الحفاظ على الاستقرار الوطني. ومن هذا المنظور ربما يجعلني أختلف مع الشيخ أبو العباس في أن تعريفه للرابطة الإسلامية وحزب الإنترنت أنهم كانوا أحزاب دينية. لا أرى تماما أنه سواء كان حزب الرابطة أو حزب الإنترنت كانوا أحزاب دينية، بالرغم من وجود يعني الغالبية في الرابطة الإسلامية كانوا من المسلمين أو يمكن يكاد يكون ما كان في غير المسلمين في الرابطة الإسلامية بشكل موضوعي، يعني لا أريد التفصيل فيه لأنه ما موضوعنا. أما حزب الإنترنت بالرغم من أنه في البداية كان قاعدته قاعدة مسيحية، يعني وكما ذكر يعني يمكن قد يكون الأرثوذكسية هي اللي كانت الغالبة فيه، لكن في مراحل لاحقة حزب الإنترنت استوعب بعض المسلمين حتى في بداياته، بالذات زعماء العشائر وكذا اللي هم كانوا مرتبطين بمصالحهم الشخصية ومصالح قبائلهم وكذا، ارتبطوا مع الإمبراطور لأنه كان هناك يعني أعطيات وكان في مصالح أخرى. فبالتالي كان حزب الإنترنت يضم ممكن في صوت خير. وبالتالي يعني حزب الإنترنت حتى في مراحل لاحقة بعد قيادات الرابطة الإسلامية انتقلت أصبحت في إطار التعاون مع حزب الإنترنت واستوعبها الإمبراطور في برنامجه السياسي. أما الرابطة الإسلامية بالرغم من عدم وجود مسيحيين فيها لكنها كانت ذات توجه وطني، وربما هي نشأت كرد فعل لحزب الإنترنت ومحاولته لربط إثيوبيا ربط إريتريا بالنظام الإمبراطوري في إثيوبيا. فيجب أنه نفهم الموضوع في إطاره، ولم تكن الأيديولوجيا هي التي يعني قامت عليها الرابطة، بالرغم من أنه الأيديولوجيا كانت هي الموجودة في حزب الإنترنت، وكانت تستخدم الدين كوسيلة وليست يعني كأساس لقيامها. فبالتالي أنا ما بسميهم أحزاب دينية، وهذه يمكن يعني ليست تعقيب على الدكتور أبو الوراء. يعني فبالتالي يجب انه يعني البرنامج السياسي للاحزاب انه يخاطب الجذور المشكلات الاجتماعيه ويستجيب لتطلعات الشعب في العيش الكريم ومحاربه الفقر والجهل والمرض، وكل البرامج السياسيه التي تتعلق بتطوير البلد وعلاقته مع الجيران وكل هذه الاشياء. فيجب انه يكون هناك برنامج واضح ماذا تريد هذه الاحزاب ان تقدم لإريتريا، وليس رفع الشعار سواء كان ديني أو طائفي أو إثني. يعني أنا الآن لا أريد أن أدخل على باقي التصنيفات للأحزاب القائمة. هناك تنظيمات تمثل قبائل وتمثل إثنيات، يعني يعني أي شيء دون الوطني هو يعني يندرج ضمن الأيديولوجيا ليس الدين فقط يعني. وأرى أن تتاح الفرصة لمنظمات المجتمع المدني لتدافع عن المكونات الاجتماعية والدينية الخاصة في إطار التدافع المجتمعي. يعني اليوم إذا كان المسلمين شايفين أنه في إشكال موجود نتيجة ل يعني قهر النظام واستبداده وكذا، يجب أن تقوم منظمات مجتمع مدني، وبعد التغيير الديمقراطي بالذات يجب أن تكون منظمات المجتمع المدني هي التي تدافع عن الحقوق الخاصة حتى بالنسبة للقوميات.
إذا كان هناك اضطهاد، هناك تخلف في التنمية، هناك كذا، يعني هذا منظمات المجتمع المدني يجب أن تقوم عليها. لكن الحزب السياسي يجب أن يطرح برنامج سياسي ينظر إلى الجميع على نفس المستوى وتطوير البلد وكذا يعني. ويجب ابتعادنا عن يعني عن بالذات الايديولوجيا، يعني قد تقودنا الى صراع على السلطه، قد يحدث استقطاب ديني لا تحمد عقباه. ويجب ان تدور السياسه على الاهتمام بكل فئات الشعب زي ما ذكرنا، وتامين حياه الناس في انفسهم ومعاشهم، وان يعمل الحزب السياسي على تعميق روح المواطنه النبيله وتغليب المصلحه الوطنيه العامه على المصالح الفرديه والفئويه والحزبيه، وإعلاء شأن الهوية الوطنية الجامعة والأخوة الإنسانية التي تحترم الإنسان لذاته، لأن الله كرم بني آدم وجعل الإنسان خليفة في الأرض ليعمرها ويقيم فيها الحضارة. ومن نافلة القول أن الإسلام كدين يقبل الآخر الديني، وظلت الأديان بمختلف ملالها تعيش في ظل حكم المسلمين عبر التاريخ. وعموما فإن العدل يقتضي أن نخلي بين الناس بين اختيار عقائدهم بعد إتاحة حرية التنظيم والدعوة وبسطها بالتي هي أحسن. ومن ناحية أخرى يجب التعايش والتنافس السياسي للوصول إلى الحكم في البلاد بغض النظر عن دين المنافس السياسي. وفي نظر الرؤية الإسلامية الصحيحة يعتبر المواطن أو المواطنون جميعا متعاهدون وفق عقد اجتماعي يكفله دستور البلاد، والمعاهد في الإسلام في ذمة الله وذمة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم فلا يظلم. وفي هذا المعنى وردت أحاديث من بينها حديث ألا من ظلم معاهدا أو انتقصه وكلفه فوق طاقته وأخذ منه شيئا بغير طيب نفس فأنا خصمه يوم القيامة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول يعني أنه يخاصم من ظلم معاهدا، وبالتالي المواطن باعتباره معاهد حتى من ناحية رؤية النظرة الإسلامية أو الدولة الإسلامية، يعني من يدعون إلى الدولة الإسلامية الآن، يعني حتى النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الإطار، في إطار الدولة الإسلامية التي قامت في المدينة أو في غيرها أو بشكل عام، المعاهد يجب أن تحفظ. وفي نفس المعنى من آذى ذميا فقد آذاني، ومن آذاني كنت خصمه يوم القيامة. فهذه كلها يعني تشير إلى التسامح وعدم المساس بالمواطن على أساس الدين. فبالتالي هذه قضية اجتماعية يجب أنه يعني في التربية الدينية وفي التربية الوطنية تكون منظورة. ونحن عندنا ميراث في إريتريا احترام الآخر واحترام الآخر الديني بالذات يعني. وعندنا في بعض المناطق وبعض القبائل يعني تجد في الأسرة الواحدة مسلم ومسيحي وما عنده مشكلة، الواحد يكون أخوه مسيحي أو هو يكون مسلم، المسيحي ممكن يقدم له سجادة عشان يصلي في بيته، ما عنده مشكلة في ذلك. فنحن يجب أنه نستفيد من هذه التجربة الاجتماعية الثرة الموجودة في إريتريا، والاختلاف على مستوى الهوية والدين وكذا يجب أنه تفهم في إطار إشباع الطاقات الروحية، وكذلك في إثراء الإثراء الحضاري للشعب الإريتري. وطبعا لا يعني ذلك تمييع العقيدة واتباع الهوى، كل واحد يؤمن بدينه وما يقدم تنازلات. يعني أحد الإخوة وهو أخي شقيق يعني قال لي لما زارهم يعني المناضل الراحل يعني سيوم حرستوت، كان قال له أنا ما أخذ على بعض المسلمين المعانا في الجبهة أنهم يعني لا يتسقون مع ذاتهم، يعني أحيانا يحاولون أن يكونوا مسلمين ولكن لما نأتي في الممارسة الحقيقية هم لا يطبقوا دينهم. فكان يقول انه هو ما هذا الموضوع ما يرضيه يعني، طبعا والعهدة على الراوي. فحقيقة يعني هذا هو الإنسان، يعني لا يجب انه يتنازل عن دينه حتى يثبت انه هو وطني. كل واحد يلتزم بدينه، كل واحد يؤدي شعائره، كل واحد يعمل يعني لمصلحة مجتمعه في الإطار الاجتماعي. لكن عندما تأتي السياسة نحن نتحدث على مستوى الوطن، لا يجب أنه نعمل على مستوى أدنى من الوطن. وبالتالي القسط بين الناس يعني أن يعمل كل بدينه ونتعاون في المشترك الوطني العام، ونترك ما لا نتوافق عليه في عقيدتنا كأفراد وكجماعة دينية في الأمور الخاصة، وأن نوكل الأمر كله لله. لو شاء الله سبحانه وتعالى لجعل الناس أمة واحدة، لكن الاختلاف موجود. وشكرا، أنا أظن أطلت. وفي الآخر زي ما ذكر الدكتور أبو البراء يعني وشكرا له، إنه الدستور ينظم الحياة العامة على أساس المواطنة مع مراعاة والاختلاف واحترام الخصوصية الثقافية والدينية والأعراف الاجتماعية الموروثة لكل مكون.
وطبعا هذا سيسهم في تحقيق الوحدة الطوعية بين مكونات الوطن، ويحافظ على التنوع الديني والثقافي واللغوي والاجتماعي للوطن، ويعتبر التعدد الديني والثقافي إثراء وعمقا حضاريا وليس مدعاة للاحتراب والصراع. وشكرا وآسف على الإطالة. طيب دكتور كلامك ده حتترجمه ولا كيف؟ لا لا تترجمه انت. انا يمكن افهم تجرينيا لكن ما عندي قدرة انه اتحدثها يعني. والله يا اخي صعب. طيب نحن بس بإجازة أستاذ قرماي، ما مشكلة، بإجازة إن شاء اوكي. الله. طيب انا حاجيز هم طبعا ما ممكن حتى حأوصل رسالته بنفس القدر اللي طرحها، لكن لا بأس لأنه كانت طويلة. بمجمرة مسقاناي إنه كلهم أبز جزاز اللوكم أو مسقاناي نا أبو ناصر قتيلون وسنزي بلو مسقاناي دكتور حسن سلمان دقيمة يقرب نتي دكتور حسن سلمان زغرفا بزح شنخاتو يسمى معي أبقلي شنخاتو جن فلالية سلزي جزيان مقطاب نتي كل زسام علو كم زلوا كم استسمى مع كلو قديفة أبتي استفارة كل شنخات أبو أتكبير قال قرب كبليان سخا تي فلاليلو شنخ أبو تراي كتكور مخانة نسخة أبتي أيديولوجيكا ويسنا حسباوي شنخاتيو أبتخالي قم كله يسمى معي مستقدم أبيلو وين زتتقسى بكبور حاو بزعبا بوليتيكاون محبراون شنخات بزح زبهال كهلو يخيل أبزي جن دقيمة وين نتي زقربو ورقت كليل ورقة عين برد يمسكونو كاب ككم أب بوليتيكاو أب أيديولوجيكاون بروغراون تشرحوتات وإسلاماوي تشرحوتات أبو وين كرئيد اللي تزغرب سيناريوتات بفلاي تي حقኛ لو بزبل أبو تزغرب سيناريو أبو بزح زبلو يبلوين تخيلوا جن تي تفللي أبتي أيديولوجيكاون ويكاب سنة حساباون أبتي بروغراماون إيو أنا تي سبات كاب تناي حجر وصل زبالة ويتحز زبالة خون يخل أب أيديولوجيكاو شنخات كزارب من كلها أبتي بروغرام كا حجراوي ون أي كونن تي كلهم كلو انتخونا جن زخونا يكون كابزوم زلو سلفتاتن محبراتهم مش كله ملكعاتهم مستي هاجراوي بوليتيكاو بروجرام يكون وي ايديولوجيكاو بروجراماتهم يكون كهلو يأمن تقداي كان وددر زي قدف يخون توددر جن اب بوليتيكاوي مدبات مبر اب سنة حساب كخون يبلون سلزي تساتفو اب تي تساتفونا نحنا اب هاجرنت زتكورن اب هاجرنت زتمركسن ايو زخوانا يكون مقاد وي موسان ناي زخوانا يكون حيلي ابتي هاجرنت جن قبول ايكونن بهايمانوت يبصا بنا امنت سلفي يكون ويون ناي بوليتيكاو سلفي يكون ازي كتكبر اي موسان بمخنيات اتي زختلو ايديولوجي اي قبول اي نقبرون اسلاماوي صراحات بزي مقبال جنكا علماناويان يوم وي علما كنت تستقل علماناوي يخا مالت جن اي سمعن كم يون اي بلن وددر اب منغو هاجراوين حيلتات ابتي بوليتيكاوي مدباتهم
ክኸውን ኣለዎ ስለዚ እቲ ውድድር ኣብ ሃገራዊ ፖለቲካዊ መደባት እምበር ኣብ ኣይዲዮሎጂካዊ መደባት ክኸውን ካብቲ ዝፈላለየሉን ካብቲ ዘይንሰማምዓሉን እዩ ከምቲ ኣቐድም ኣቢሉ ክግለጽ ፀንሐ ኣራቢጣን አንድነትን እምነታውያን ሰልፍታት ነይሮም ዝብል እውን ኣብኡ ኣይሰማማዕን እቲ ናይ አንድነት ቅድም ኣብ ኣቋቁሞም እንተራእሪና ልክዕ እቲ ናይ አንድነት መብዛሕቶም ብክርስቲያን ዝቆሙ ንእምነት ከዓ ከም መሳርሒ ዝተቐመ ይኹን እምበር ቀፂሉ ግን ንእስላም እውን ዘካተተ ወይ ዘእተወ ሰልፊ እዩ ነይሩ ስለዚ ኣብ እምነት ዝተመስረቱ ክበሃል ኣይከኣልን ራቢጣ እውን ኣብ ስነ ሓሳብ ዝተመስረተ ኣይነበረን ተዳሪና ኩሉ መደባቱ ሃገራውን ሃገራዊ ሓድነትን ሃገራዊ ናጽነትን ዕብየት ናይ ሕብረተሰብን ኣብ ቅድሚት ዝሰርዐ እዩ ነይሩ ኣነ ኣብዚ ሎሚ ንርእዮ ዘለና ወይ ንገብሮ ዘለና ናይ ምንቅስቃሳት እንተ ደኣ እቲ ናይ እምነት ምንቅስቃሳት ብዛዕባ እምነቶም ምፍላጥ እምነቶም ምኽባር መሰላቶም ምኽባር እምነታት ጥራሕ ዘይኮኑ ዋላ ብሄራትም ወይ ካልእ ሸነኻትም ይኾኑ እዚ ስራሓት እዚ ናይተን ፖለቲካዊ ስራሓት ዘይኮነ ነቲ ሲቪካዊ ማሕበራት ተገዲፉ እተን ሲቪካውያን ማሕበራት ነዚ ጉዳይ እዚ ክሰርሕኦ ይኽእላ እየን እስላም እውን እንተኾነ ምስ ካልኦት ቃል ዝኣተዎ ኩሉ ግዜ ቃሉ ዘኽብርን ንኩሉ ብማዕርነት ዝርእን ኣብዚ ካብቲ ዝጠቐሶ ናይ ነቢ መሐመድ ኒ ኣብ ዙሚ ክበሃል እንከሎ ኣብ ቃል ዝኣተኻሉን ጥራሕ ዘይኮነ ዘይ እስላማዊ ኮይኑ ኣብቲ እስላማዊ መንግስቲ ወይ ኣብቲ እስላማዊ ስርዓት ምክልኻል ዝግበረሉን ንብረቱን ትሕዝትኡን መሰላቱን ናጽነቱን ዝሕለወሉን ብኣንጻሩ ከዓ ንሱ እቲ ዝግበኦ ቀረፅ ዘካት ዘይኮነ ጅዝያ ዝኸፍለሉን እዩ ከምዚ ዓይነት እውን ኣብ እስላም ዝተራእየ እዩ ስለዚ እስላም ናይ ኩሉ ቃል ዝኣተዎን ናይ ኩሉ ከምቲ ዝተባህለ እውን ነቲ ብነቢ መሐመድ ዝተባህለ من أزز زميا فأنا خصيمه ليوم القيامة نزخونا يكون أب تحتي سلال كازلو وأب تحتينا أحكام كل خال زلو شنخ زي إسلاماوي إمنت تختالي زي كونه قبل عليو زنزقبر نزورد زخونا يكون نعوز هاسي أنا أمور داتا ዓለምናቱ ፀላኢ ኢሎም እውን ዝተዛረብዎ ቃል እውን ዘኪሩ ነይሩ ስለዚ ምጥቕልላል ብዙሕ ዘጎደሎ ነገራት ክህሉ ይኽእል እዩ ካብቲ ዝበሎ ግን ኣነ ተን ቀንዲ ተን ርዝን ዝበላ ኢለ ዘገመትክዎን እየ ሒዘ ነዊሕ ነይሩ እቲ ቃል ኣብ መወዳእታ ግዙኣት ናይቲ ቅዋም ንማሕበራዊ ህይወት ዝመርሕን ንዕኡ ከዳላድልን ንዕኡ ብማዕረ ዝጥምትን ንዕኡ ተማእዚዝናን ኣብ ትሕቲኡ ኣፅሊልናን ፖለቲካውን ማሕበራውን ህይወት ሃገር ክንመርሕ ወይ ብኸምኡ ክንምራሕ ዝብል እምንቶ እዩ ዘለኒ ዝብል እዩ ክብል እዩ ኣጠቓሊሉ دكتور جعفر أستاذ قرمي
في إضافة برضه، هو كان ذكر إنه إذا في أي مظلومية أو مطالب دينية، مطالب اجتماعية فئوية، تقوم يكون بها في منظمات منظمات تدعو للكلام المجتمع ده. المدني، هذه ذكرتها. نعم، ذكرت ترجمة إذا ما ذكرتها. ذكرتها أوكي يمكن تمام. انت فاتتك. لا، هو ذاته اذا كان بينبهني في نقطه معينه دكتور عبد الله ممكن جميل. اعطيه. نعم، يعني فهو تقريبا يعني بشكل مختصر كانت الترجمة يعني ممتازة. يعني مقتدبه جدا، انا فاهم. ايوه نعم، لا ما في مشكلة يعني، واظن معظم الحضور يفهم العربي يعني، فشكرا. اوكي طيب. آه طيب أستاذ قرماي، قبل طيب، سؤال الجواب. دلوقتي أكملنا المداخلات وكلام الدكتور الشيخ الدكتور سلمان، فبالتالي دلوقتي حنتجه إلى الأسئلة، وأرجو أن تكون الأسئلة قصيرة، دون يعني زي ما يقال إنه إذا كان الكلام هو قليل والمفردات يعني واضحة ممكن تصل بسهولة، والرد أيضا يأتينا ممكن بسهولة. سلازي نابحتون ملسنكن آتوينا جن أحسيرنا حسر بزبالة خنا قربون كلنا نجزعته بزيادة حسابك، بس أحسن أزقل تملسون بقللوا أدمع ملسوين كركب اللي يخلي سلازي كين وحنا بتي حتون ملسنكن آتوينا بمجمرتا. أبدأ بالأستاذ رمضان. أستاذ قرماي، أيوة. الوقت اللي حددت لهم للسؤال إذا 3 دقائق أنا هذه متفق عليها أعتقد. نعم، وأنا بحط الساعة مقرر جميل. ما الموسيقى تيجي معناها يجب أن يختموا كلامهم إن شاء الله. طيب متفق. طيب، شكرا جزيلا. يعني محاضرة قيمة ومحاور ممتازة ومداخلات جميلة وترجمة أجمل من الأستاذ كوكن، الاسم القديم زي وافقنا عليه. أنا حقيقة عندي بعض أول بالنسبة لأخونا دكتور حسن، يمكن هو قال الحركة الإسلامية ظهورها 83، وأنا بالنسبة لي يعني هو يعني في حركة سياسية سلفية، في حركة سياسية إخوانية. فالإخوانية تمثلت في أمثال الشهيد سعيد حسين وحامد تركي وشيخ شيخ محمد إسماعيل عبده. دول كانوا إخوان مسلمين لفكر سياسي، لكن لما لقوا إنه الجبهة ماشية في اتجاه الوطن اشتغلوا فوقها إلى أن تم شنو؟ يعني إبعادهم عن طريق حزب العمل وتعذيبهم. يعني معنى الحركة هذين هم الإسلامية، سلفيين كانوا أم إخوان مسلمين؟ لا ديل إخوان كانوا. إخوان، أوكي. ديل اخوان كانوا الشيخ سعيد حسين أوكي ومحمد لا، اسماعيل واضح عبده بس. وحامد تركي. ايوه. والاتجاه السلفي كان يقوده الشيخ عمر حاج ادريس، يعني في السبعينات هو خلى الجبهه ومشى السعوديه وبدا تاسيس للعمل السياسي الاسلامي السلفي. وظهرت في نفس قبل الارهاصات دي يعني حركه التضامن الطلابيه وكده. واول تنظيم ظهر الرواد المسلمين سنه 81 82، بعد ذاك الشكل الجانب السياسي. فلذلك انا اقول الحركه الاسلاميه كحركه فكر اسلامي موجوده، كل ما تلقى الخط الوطني موجود تكتفي به. انا جدي كانوا مؤيدين رابطه، وكانوا الذين ذهبوا الى تروبلي، ولما وصل هناك قالوا له عمر مختار كتلوه امبارح. ففيهم في فكر عمر مختار ومحمد رشيد رضا، وكان يقول لي لما لقينا الرابطه الاسلاميه تمثل توجهنا الاسلامي انخرطنا فيها ومشينا. فمتفق مع كلام اخونا ابو العباس يعني في النقطه دي. فده اوري انه الحركه الاسلاميه حتى برضو الان في التحالف الوطني في غيره كلنا موجودين كاسلاميين، وطالما الخط وطني ما انفردنا بلانا وقلنا ما نتعامل مع الناس الاخرين. دي فكره داير يفهمها الناس يعني تفهم مني انا. النقطه الثانيه، بختلف مع الدكتور عبد الله جمعه في كلامه كثير تمام، لكن شنو ليس معناها عدم استحباب. طبعا كل انسان عنده خيار الحر في انه ياخذ التوجه الاسلامي، بعدين يراه انه ما ينفع الشعار الاسلامي او المرحله الجايه ينادي بالجانب الوطني. هذا طبعا من حقهم ورؤيه بنحترمها ونقدرها، ما فيها مشكله. لكن اقول في العمل السياسي الايديولوجيا ما تتخلى. يعني الان بيجي ترامب وهو مع الصهيونيه العالميه، وده فكر سياسي يحكم في قمه الديمقراطيه في امريكا. ويجيك في فرنسا ماري لوبان، ويجيك العنصريين. فلذلك العمل السياسي والديمقراطي والحر
ليس معناها اذا ما ذكرت فيه ايديولوجيه معناه حيكون في امن امان وما يفرز افرازات. هو يفرز في كل مكان، يفرز افرازات. افرز العنصريه والتحيز في اوروبا الان، وافرز الصهيونيه في ناس ترامب. فلذلك في اريتريا يعني انا ارى الاحسن نكون بالوضوح، نقول نحن اسلاميين ونترك الناس. القضيه الاساسيه انا بفتكرها هي خلوا زي ما قال النبي صلى الله عليه وسلم خلوا بيني وبين الناس، بس ما يعترضونا. وبعد ذاك قبلنا الشعب مرحبا، ما قبلنا الشعب مرحبا، نحن نرتضي بالكلام ده، لا نتسلط ولا نؤمن بالعنف ولا نجبر الناس الآخرين على الأيديولوجيا. فلذلك دي نقاط أساسية جدا مهمة جدا تفهم في إطار العمل يعني الوطني. أنا أرى التنظيم يعني ممكن يكون تنظيم شامل جميع النواحي، وبحترم الإخوة في حادي إنه اتجهوا إلى الاتجاه السياسي ده، من رؤيا من حقهم هذا الكلام، لأنه جربوا التجربة بتاعت الحزب الشامل، يمكن رأوها في التجربة السياسية التقييم ما ماشية، ما فيها إشكالية. لكن أنا أرى يكون التنظيم برضو زي نحن الموجودين الآن، تنظيم شامل فيه برضو نقيم التجربة اللي قدام، نقوي الجوانب دي ولا نخليها نشوفها اللي قدام إن شاء الله. أنا ما عايز أطول لأن أول تجربة دار انضبط ب3 دقائق قبل 3 دقائق، وشكرا جزيلا. جميل جدا، شكرا. أيضا التغيب بالزمن يغني اللي تقامي أستوم هرو نيرو ويتصغر بورقة أحمد تقامي نيرو جن أنا تي أبتي إسلاماوي من قصاصات دحر 83 وأب 83 يجمروا زبل أبو قرب مبرئ كهب أقدم أبيلو نايتي ناي أحوات إسلام أخوان مسلمين بسعيد حسين بحامد تركن زمراح زنبرة نيرو كم أون كسيلو تي ناي قداموت وي سلفيين بعمر حاج إدريس زمراح نيرو رواد المسلمين وي قداموت إسلاماويان زبلوين محمد اسماعيل عبدو زمراح نيرو እዚ መስመራት እዚ ወይ እዚ ኣተሓሳስባታት እዚ ነይሩ እዩ ካብ ቅድም። ግን እቲ ሃገራዊ መስመር ኣብ ጥዑይን ኣብ ፅቡቕ መንገዱን ኣብ ዝቕፅለሉ ምስኡ ተሰማሚዑ ኣብ ውሽጡ ኮይኑ ይነብር ነይሩ። እቲ ሃገራዊ መስመር ካብቲ ሃገራዊ መስመሩ ኣብ ዝወፀሉ ድማ ንሱ ናቱ ህልውና ወይ ናቱ ድምፂ ከስምዕ ጀሚሩ። ስለዚ ከምዚ ኢሉ ካብ ቅድሚ 83 ነይሩ ድሒሩ ኣብ ከከም ኩነታቱ ዝተረኣዩ እቲ ራቢጣ الإسلامية ከምቲ ተባህለ እውን الرابطة الإسلامية ልክዕዩ እቲ መስመሩ ኣብ መስመሩ ናይ እስልምና ረብሓ ወይ ናይ እስልምና መሰላት ንዕኡ ምስቲ ሃገራዊ መሰላት ዝጣበቕ ነይሩ። ኣብ ሓጎይ ከም ዝብለኒ እውን እዚ መስመር እዚ ምስቲ ናህና ኣተሓሳስባ ናህና ረብሓታትን ዝሰማማዕ ኮይኑ ስለ ዝረኸብናዮ ደጊፍናዮ ብዝብል እንተቲ ዶክተር ጅምዕ ዝቐረበ ግን ኣይሰማማዕን። እቲ እስላማዊ ምንቅስቃስ ወይ እስላማዊ ውድብ ነይሮም ናብ ካልእ ናብ ዝሰፍሐ ሃገራዊ ፖለቲካዊ ውድብ ምቕያሮም እዚ ምርጫኦም እዩ። ከም ምርጫ ክኸብር ዘሎ ወይ ዝኾነ ይኹን ካልእ እውን ዳግመ ግምገማ ገይሩ ናብኡ ንምኻድ ወይ ከምኡ ንምዃን እንተደኣ ጠቓምን ዘዋፅእን ኮይኑ ከምኡ ዘይገብረሉ ምክንያት የለን። ኮይኑ ግን መስመር ወይ ኣይዲዮሎጂካዊ መስመር ወይ ኣይዲዮሎጂ ስለ እትኽተል ነቲ ሃገራዊ መደብ ወይ ሃገራዊ ረብሓ ኣይትሕሉን ኢኻ ማለት ኣይኮነን። እዚ ዋላ እውን ኣብ ኩሎም ዝተፈላለዩ ስነ ሓሳብ ሒዞም ስለ ዝመፁ ኣብቲ ሃገር ኩሉ ነገር ይልወጥ ማለት ኣይኮነን።
እውን ብሓይሎም ወይ ብዝኾነ ይኹን ካልእ መንገዲ ኣይኮኑን ዝመፅዎ ናይ ህዝቢ ምርጫ እንተደኣ ኮይኑ ጥራሕ እዮም ክመፁ ዝኽእሉ ንሕና ከዓ እዚ ዘሎና መስመርን እቲ ንኽተሎ ስነ ሓሳብን ሃገራዊ ረብሓ ንምትግባርን ንሃገራዊ ረብሓ ደው ንምባልን ህዝብና እንተደኣ ተቐቢሉና ብኡ ናብ ህዝብና ቀሪብና ፅቡቕ ህዝብና እንተደኣ በቲ ዝቐረብናዮ መደብ እንተደኣ ዘይተቐቢሉና እውን ፅቡቕ ብከምዚ ኢና ንሪኦ ናይ ኤውሮፓ ናይ ኣሜሪካ ናይ ኤውሮፓ እወ ናይ ፈረንሳ እወ እንታይ ካልካየን ኣይዲዮሎጂ ዘይብሎም ኣይኮነን ዋላ ሲቪክ ወይ ከዓ ሲስተም ኩሉ ሰዓት ኣይዲዮሎጂ ሒዞም እዮም ዝኸዱ መብዛሕትኦም ንኣብነት ኤውሮፓ ወይ ኣብ ኣሜሪካ ዝናይና ወይ ናይ ትራምን ናይ ማሪን ሉፐንን ገዲስካ ነርካ ጠቂሰያ መስለኒ ኣይጠቀስካየን ነራ ድሓን ግርማ ሓራይ ድሓን ዋላ ደጊመ ዘይጠቕሳ ፀገም ኣይኮነን እዞም ዝተፈላለዩ እንሪኦም መራሕቲ ከም በዓል ትራምን ከም በዓል ማሪን ሉፐንን እውን እንተኾኑ እዚኦም ኣይዲዮሎጂ ዘይሓዙ ኣይዲዮሎጂ ዘይብሎም ኣይኮኑን ናብቲ ምርጫ ዝቐርቡ ስለዚ እቲ ኣይዲዮሎጂ ኣብቲ ናይ ሃገር ጉዳይ ሒዝካዮ ክትመፅእ ከም ትኽእል እዩ ክገልፅ ፀኒሑ ከም ምሳሌ ከዓ ነዚኦም ክልተ ገሊፁ ማለት እዩ ማሪን ሉፐንን ናይ ዓዲ ጣልያን ትራም ናይ ኣሜሪካ اوكي قصيله سرقه في طبعا كانت ما كان فيها سؤال حطوا ينبرن اوكي حسابي واغريبو في عندك اي شيء دكتور حسن سلمان فيما تفضل ابزياني استخبر لك اجرماي هو افتاز بلا تي افتناي ديمقراسي افتناي ممراتن افتناي بارتيتات مودار كنريون كلنا ديمقراسي اندحر الله خوينو ولكن بعد ترام صهيونية زبال الزماسعيان فلوس كمرحو يخلو له مارن لبان من كافتم أسعيان يا جن ديمقراسي سلطانة قدنتيو قدنت كينوها أفتناي برلمان كساتفو أبو مرجعات أكايدهم سلازي مستن أحزاب كينوم أفتناي وددري أتولو إزيد ديمقراسي سلطانة ديمقراسي اندحر ترى بخينو እቲ ህዝቢ ክነፅገና ይኽእል እቲ ህዝቢ ከዓ ክመርፀና ይኽእል ኣብኡ ንክበፅ ኣብኡ ዘብፅሐና ክኸውን ኣለዎ ወይም ክሳብ ኣብኡ ንበፅሕ ንህዝቢ ክንተርፍ ኣለና ወይም ከዓ እቲ ዝወሃበና ዕድል ምስ ህዝቢ ክኸውን ኣለዎ ዝብል ኣብቲ ናይ ዲሞክራሲ ተመርኪሱ እቲ ተናፃውያን ኣህዛብ ዝጠቐሰን ማለት እዩ ቴንክ ዩ شكرا استاذ سالم استاذ قرمي ايوه استاذ سالم ادريس راح تعاون معنا في الترجمه ان شاء الله اذا حبيت حيساعدك هو سرغه بايره استاذ سالم اوكي بتوقيت الله يا قرمي هو سوعة كان يدله أمانغو صالحتو يلمو اوكي بزغاني كمي اللهم كمي تكونوا كلكم بحوار نزغزا بقدامنت كمسجن قصيله نحسن دكتور حسن سلمان نذهب كايو مدره بصمونا سمعيه يمسجنك ابتي مجمار تولهاسي متممان كله توينو
ማለት እዚ ሕጂ ወሪድና ዘሎ ሽግር ኣው ኣትኩሮ ዘይትገብሩ ካብቲ ናይ ፅባሕ ዝብል ሕቶ ክመፅእ ክእል እሞ ግን ከዓ ምትእምማን ክህሉ ስለ ዘለዎ እቲ ፅባሕ ዝኸውን እውን ሎሚ ውህደት ጌርካ ምኻድ ኣገዳስነት ኣለዎ ኢልካ መእተዊ ይመስለኒ ናይ ብሓቂ ቅቡል እዩ ሓቅኻ ገና ናይ ኣብቲ ስነ ሓሳብ ቀሪቡ ዘሎ ብዛዕባ እዚ ሃይማኖት ወይ እስላማዊ ፖለቲካ ኢልካ ዝጀመርካዮ ከም ሃገርና ኤርትራ ዝኣመሰለት ክልተ ዓበይቲ ሃይማኖታት ዳርጋ ዘየገድስ ትቁፅሩ ተመጣጣኒ ሃይማኖት ዘለዎ ኣይኮነንሲ ኣብተን ጥራሕ እስላም ዝቕመጥዎ ወይ እስልምና ዝቕመጥዎ ከማን ፖለቲካን እምነትን ክፈላለ ኣለዎ ዝብል ርእይቶ ስለ ዘለኒ ምስ ናትካ ኣይሰማማዕኒ ህዝቢ ከዓ ትእማን ዝበልካዮ ዝሕድር ኮይኑ ስለ ዘይስማዓኒ ሕቶይ ሕጂ ክስዕበልካ ታሕቶይ ብግቡእ ክትርዳእለይ ተስፋ ግብር ሓደ ሕብረተሰብ ኣብቲ ፈለማ ኣብቲ ደረጃ ምዕባለ ናይ ሕብረተሰብ ናልባሽ ኣብ ሓንቲ ዓዲ ሓደ ሃይማኖት ጥራሕ ዝኣምኑ ይነብሩ ኮኑ ኣብ ደረጃ ምዕባሊኡ እና ደየበብ ዝኸደሉ ግን እናተሓወሰ እዩ ዝኸይድ ሓደ ሕብረተሰብ ምክንያቱ እቲ ኢኮኖሚ ዕብየትናቱ ሓደ ስለ ዝኸውን ኣብትን ይኸይድ ሕብረተሰብ በዛ ሕጂ ዘላታ ኤርትራ እውን ክንሪኣ ከለና እኳ ኣብቲ ኣብ ሓደ ቦታ ብፍላይ ከተማታት ንበል እቲ ሃገረ ሰባት ዘለዎም ከምኡ ኢሉ ይነብርኒ እዩ ንመፃኢ ማለት እዩ ስለዚ ተሓዋዊሱ እዩ ዝነብር ዘሎ እቲ እምነታት ስለዚ እዚ እስላማዊ ፖለቲካ ትብሎ ዘለኻሲ ብስርዓተ ሕጊ ናይ ሃይማኖት ኣብ ስልጣን ኣብ ትመፅሉ ብስርዓተ ሕጊ ሃይማኖት ክትመርሕዎ ይኹም መስለኒ ኮይኑ ስማዓኒ እቲ ከምዚ ደኣ ኮይኑ ከመይ ኢሉ እቲ ሕብረተሰብ ተሳንዩ ክነብር ዝኽእል ስለዚ ኣብ ክንድኡ በዚ ስርዓት እዚ ዓቂንካዮ ክትከይ ዘይኮነ በዚ ስርዓት ናይ እዚ ሃገርና ዘሎ ማለት ዓደላ ዘይኮነ ወይ ምዕሩይ ዘይኮነ ኣተሓሕዛብ ሃይማኖት ይኹን ካልእን ክህሉ ዝኽእል ርኢኻ ዘይኮነስ እቲ ሕገ መንግስቲ ፅባሕ ንብሎ ዘለና ሃይማኖትን ፖለቲካን ፈልዩ ግን ከዓ ነፃነት ናይ ሃይማኖት ዘፍቅድ ስርዓት ወይ ስርዓት ሕጊ ጌርካ ብሰላም ከተናብሮ ዶ ይትኽእልኒ ኢኻ ነቲ ሓዊሱ ዝነብር ህዝቢ ኣብ ሃይማኖቱ ናይ ባዕሉ ኤክሰርሳይዝ ክገብር ብማዕርነት ነቲ ሃይማኖት ኣብቲ ሃገር ኤክሰርሳይዝ ክገብሮ ዝፍቅድ ሕጊ ጌርካ ዘይኮነን ከም ኤርትራ ዝኣመሰለ ሃገር ብሰላም ክነብር ዝኽእል ስለዚ ምትእምማን ከምፅእ ይኽእል ድዩ ክመሓደር ይኽእል ድዩ በስ ትብሎ ዘለኻ ብፖለቲካ ወይ እስላማዊ ፖለቲካ ኢልካ ከም ፓርቲ ሒዝካዮ ትኸይድ ዘለኻ ንኣብነት በንፃር እውን ካልእ ሓደ ክርስትያናዊ ፓርቲ ኢሉ ክመፅእ ይኽእል ኣብቲ ውድድር ዝበልካዮ እኳ ብዲሞክራሲያዊ ኣገባብ ትዳእ ተፈቂዱ ክበሃል ፀኒሑ ወል ከምዚ እንድሕር ጌርካሲ ዋላ ማጆሪቲ ሓደ ሃይማኖት ኮይኑ እንድሕር ብስልጣን መፅኡ ሕብረተሰብ ብሰላም ክነብር ይኽእል እዩ ምክንያቱ ትእግዶ ኣለኻ ትግድበሉ ኣለኻ ኩብቲ ነፃነት ናይ ሃይማኖት ኤክሰርሳይዝ ንምግባር ማለት እዩ ስለዚ ኣነ ብወገነይ መሰረቱ ኣይድግፎን እየ እዚ ሕቶይ ግን እዛ ከምዛ ኤርትራ ዝኣመሰለት ብሰላም ክናበር ይኽእል ድዩ ከመይ ርእይቶኻ ይቀኒለይ أولا أشكرك أستاذ دكتور حسن سلمان فكنت ذكرت أنه قد يرى البعض أنه أن نتناول موضوع المستقبل والحاضر ما زال أمامنا ويحتاج مننا الكثير ولكن ذكرت أنه إذا كان حنبني الثقة المتبادلة فلا بد أن نتناوله مع الاعتبار للوضع القائم فأنا برضو يعني قدر هذه المسألة ولكن في الإسلام السياسي أو أنا لا أتفق في هذه المسألة لأنه توجد في إريتريا ديانتين بغض النظر عن تعداد
أعداء كل ديانة يقل أو يكثر هنا وهناك، هذا هو ليس قضية. ولكن يعني إذا كان في إريتريا موجود ديانتين، هل يعني ألم يكن من الأفضل فصل الدين عن السياسة؟ عدم فصل الدين عن السياسة أنا لا أتفق. ومثلا إذا كان جئتوا إلى السلطة وأنتم باعتباركم يعني اتجاه أو تنظيم أو حزب سياسي، فكيف تتوقع أن يكون هنالك توافق بين المجتمع في مثل هذا الوضع، والمجتمع يدين بديانتين؟ ألا يكون من الأفضل أن يكون شؤون الدين وشؤون الدولة منفصل عن بعضه البعض، مع احترام الدين وأخذ وإعطاء الحرية لكل أن يمارس دينه وشعائره، وأن يظل الاحترام متبادل فيما بينهم. إضافة، أنت يعني بيقول الأخ بري ما تأخذ الميزان بما هو موجود في النظام الآن، وما نأخذ الأمور زي ما هي موجودة الآن في إريتريا، ولكن حينما يتغير الوضع ويجي نظام ديمقراطي يكفل لكل الديانات حقوقها، وبالتالي يكون هناك تساوي في المجتمع في الحقوق والواجبات، ومن خلال هذه الوضعية نقدر نأمن عملية حقوق المجتمع ككل متساوي، ولا يستدعي على أساس أنه الطائفة حزب طائفي لما يكون هذا الحزب في الحكم سوف يحكم بالشريعة اللي يؤمن بها، وهذه الشريعة ما حتكون مرضية للطائفة الثانية، وبالتالي أنا برى الموضوع هذا بالنسبة لإريتريا يعني حيكون إشكالية. يعني هذه نقطة النظام اللي أضفت عليها، وشكرا. دكتور حسن. نعم. طيب، أنا حقيقة عندي بعض التعليقات على ما ورد، سواء من الإخوة اللي عقبوا أو كذلك الأسئلة التي وردت. فيما ذكره الأخ أبو العباس ما عندي ملاحظة، يعني شبه يعني في اتفاق في كثير مما ذكره، ولكن أذهب إلى ما ذكره الأخ عبد الله جميع. وشكرا للأخ عبد الله وحرصه كذلك على الوضوح والصراحة فيما يتعلق بنقاط الاختلاف على الأقل. وأنا حقيقة أحترم رؤية أي حزب يطرح على كل رؤيته في المستقبل السياسي لإريتريا، وكذلك في أن يغير وجهته وفق القناعات التي على كل تتأسس عنده بين فترة وأخرى. ولكن بما أننا أيضا في موطن يبدو لي يحتاج إلى نوع من المصارحة والمكاشفة الفكرية، هنا لا أذهب إلى المكاشفات أو الموقف السياسي. يعني مثلا، هل يمكن أن ينشأ حزب سياسي بلا أيديولوجيا؟ سؤال أنا أعتقد مطروح يعني أنا عندما تقول لي حزب لا أيديولوجي، مباشرة أذهب إلى أنك أنت والله في أي لحظة قابل أن تتقلب يمينا ويسارا، فما أستطيع أن أمسك بك على شيء، لأنه ما أستطيع أقول والله مرجعية هذا الحزب هو كذا. يعني لما يقول شخص أنا والله أساسي برامجي، مباشرة سأقول لك على أي أساس ستطرح البرامج، ما هي الخلفية التي ستستند إليها في البرامج،
البرامج الآن مثلا برامج اقتصادية، هل ستكون رؤيتك اشتراكية؟ هل ستكون رؤيتك رأسمالية؟ عندما تقول لي أنا والله على المستوى الاجتماعي سأقول لك هل رؤيتك ستكون ليبرالية، فردانية، حداثية، أم ستكون رؤيتك لا منطلقة من شيء آخر؟ عندما تقول لي والله في السياسة سأقول لك والله أنت ستنطلق من الديمقراطية مثلا كنظام سياسي وحاكمية الشعب. يعني هنالك حقيقة جملة من التساؤلات، وبالتالي حقيقة أنا هنا لست بصدد لكن بصدد إثارة على الأقل تساؤلات، لأنه كما يقول هيجل يقول النظرية رمادية والتجربة خضراء. يعني كثيرا ما نطرح أحيانا أطروحات خارج السياق العملي، عندما ننزل إلى الميدان سنواجه بإشكالات. أول ما تنزل أنت كحزب مثلا في الساحة السياسية سيقال لك والله برامجك ستبنى على أي شيء. سيأتيك سؤال آخر، ما هو موقفك من الدين في الحياة العامة كتشريعات؟ يعني هنا ستأتي حين إما أن تكون واضح جدا أنك كما يقولون حزب تستند إلى مرجعية دينية، وإما أنك ستستند إلى مرجعية خلقانية إن صح التعبير، اللي هي مرجعية الخلق وليس مرجعية الخالق. وبالتالي هنا تلقائيا ستجد نفسك أنك اصطفيت ضمن فكرة أيديولوجي معين. فالأيديولوجيا في كل الأحوال في تقديري حاضرة في المشهد، لا يمكن بأي حال من الأحوال أن تنحى. وبالتالي أنا أقول الحركة الإسلامية التي تتشبث حتى هذه اللحظة بمرجعيتها الدينية وتسعى للتكيف مع الواقع السياسي ومعالجاتها تكون ضمن مرجعيتها هي أكثر مصداقية من الحركة التي تقول والله أنا تخليت عن الأيديولوجيا الإسلامية. مع أني هنا سأسأل أيضا سؤال، هل كان الإسلام عند الحزب الإسلامي أيديولوجيا؟ وهل كان الحزب الإسلامي عندما يطرح الإسلام كان شعار، أم أنه كان دين وعقيدة وشريعة ونظام وكذا؟ يعني حسب ما نعرف على الأقل من المرجعية الإسلامية التي يستند إليها كان الحزب الإسلامي هو أول حركة إسلامية، أو كان ينتسب إلى أول حركة إسلامية طرحت الدين والدولة في منهاجها السياسي. وبالتالي أنا في تقديري يعني الأمر سيحتاج إلى مناقشات فكرية عميقة في السياق الإريتري نفسه. السياق الإريتري نفسه سيحتاج إلى كثير من القضايا. التعليم ستواجهك فيه مشكلة، الاقتصاد ستواجهك فيه مشكلة، الشأن الاجتماعي ستواجهك فيه مشكلة، وخصوصا هنا أتكلم عن المجتمع المسلم. يعني سيقال لك أنت بما ستنطلق إلينا في الحياة العامة. وأختم هنا بنموذج بسيط، لأن كثير من الناس أيضا عنده يعني إعجاب ربما ببعض التجارب التي يظنونها تجارب تخلت عن الأيديولوجيا فنجحت. عندنا النموذج هنا في تركيا مثلا، حزب العدالة والتنمية دخل إلى منظومة الحياة العامة بأن رضي العلمانية وتماهى معها ودخل ضمن منظوماتها وتخلى عما أسماه بالأيديولوجيا. بعد 20 سنة وجد أن هذا الحزب الآن في مشكلة حقيقية، لأنه تبنى الرأسمالية المتوحشة، تبنى العلمانية التي كثير من قواعده ربما تتحفظ عليها وترى هي مشكلة حقيقية لأنها تتصادم مع الهوية بالنسبة لكثير من المجتمع وكثير من الرواد الداعمين لهذا الحزب. بعد 20 سنة الآن الحزب في الحقيقة يهزم في حاضنته وفي قاعدته ولا يهزم في السياقات الأخرى. وبالتالي السبب في ذلك وجدوا أن والله الحزب حزب رأسمالي متوحش، حزب يتماهى مع كل المتطلبات التي تفرضها الرأسمالية العالمية، حزب يتماهى مع الحداثة إلى أبعد مدى. وبالتالي القاعدة اللي على الأقل تستند إلى الدين وتعتبر والله تركيا فيها كتلة إسلامية ضخمة تصل فوق 90% من الشعب المسلم، الحزب لا يتبناها في هويته، لا يتبناها في التعليم، لا يتبناها في الاقتصاد، لا يتبناها في السياسة. فوجدوا في نهاية المطاف أنه والله ما دام السياق هو بهذا الشكل فهذا يعيد النظر مرة أخرى إلى فكرة الأحزاب البرامجية أو الأحزاب بلا أيديولوجيا، حيث لا طعم ولا لون ولا رائحة. هذه أول نقطة مهمة جدا فيما يتعلق بالفكرة الأولى حول النقاط التي ذكرها الأخ عبد الله في موضوع الاختلاف في قضية الدين وكذا. يعني الأخ رمضان، أنا يمكن الورقة أكثر تفصيلا فيما يتعلق بنشأة الحركة الإسلامية. ورقة ذكرت في مرحلة جبهة التحرير الإريترية من السبعينات إلى 83 ذكرت بأنه كانت هنالك حالة لأفراد وحالة كذلك لتشكل شبه جماعي داخل جبهة التحرير الإريترية، ولكنها لم تظهر في صورة أحزاب
متشكلة خارج نطاق الجبهة. هذا التشكل حاولت أن أؤرخ له من 83 باعتبار أنه والله الجبهة الإسلامية الرواد المسلمين يكاد بياناتهم التي ظهرت للرأي العام كان بعد سقوط جبهة التحرير الإريترية وانسحابها إلى السودان، بعدها ظهرت على كل هذه الاتجاهات، فأرخت على كل اللي أو الورقة أرخت لي تاريخ الأحزاب والتنظيمات الإسلامية بواجهاتها، أرخت لها من 83. عموما إذا في إشكال في التاريخ بأنه والله في بيان لأحد الجماعات نشأ قبل هذا التاريخ فلا حرج، مع العلم أيضا إلى أنه أشير إلى أن الحركة الإسلامية الإريترية اللي هي حركة الإخوان المسلمين في إريتريا نشأت قبل هذا التاريخ، هذا معروف، لكنها لم تظهر ككيان سياسي، كانت كحركة إسلامية تربوية، ثم ظهرت في صورة سياسية من خلال حركة الرواد أو منظمة الرواد المسلمين. الأخ بري مش كده؟ الأخ بري بايري الأخ بايري نعم بايري سيركي مش كده؟ سيرك الأخ بايري طبعا أنا أتفق معك في أنه نحن أول بحاجة كما تفضلت إلى أن نصل إلى درجة من الإطمئنان حول طبيعة النظام السياسي القادم، أن نصل إلى درجة من الإطمئنان والثقة حول الدستور القادم، أن نصل إلى درجة من الإطمئنان حول مدى الحقوق والحريات التي ستتاح ما بعد النظام إن شاء الله في النظام القادم. أنا أتفق معك كل هذه ستساعد في طبيعة تشكل الحركة الإسلامية في المرحلة اللاحقة، ستؤثر بلا شك. أيضا سيؤثر في واقع الحركة الإسلامية التوافقات التي ستكون، إذا كان والله الحركة الإسلامية وهي في إطار المؤتمر الدستوري أو غيره من خلال المناقشات والأخذ والرد والحوار لم تصل مع الناس إلى أن تقنعهم فيما تراه هي لطبيعة الشأن السياسي في البلد، تلقائيا هي لن تستطيع أن تفرض خيارها على الآخرين، وبالتالي لا إشكال في أنه نحن والله ننزعج كثيرا من أطروحات الحركة الإسلامية. النقطة الثانية مساحات أيضا ما يمكن أن تتحرك فيه الحركة الإسلامية، ليس بلازم أن يكون والله المستوى المركزي إنه والله خلاص كل ما نريد أن نطرحه كحركة يتمثل في الإطار المركزي. يمكن أن تكون هنالك أنماط من التشكل السياسي والإطار التشريعي يكون في الأطر اللامركزية أو الأطر الفيدرالية، وهنالك للمسلمين الحق في أنه إذا كان هنالك مساحات يمكن أن يتحركوا فيها في إطار مجتمعهم، فأعتقد أن هذه مساحة قابلة لأن يتعاطى فيها أيضا المسلمون في هذا الاتجاه. وبالتالي أنا أقول إن شاء الله ليس هنالك ما يزعج الناس أو ما يجعلهم يقلقون، ما دام أن والله الحركة الإسلامية لن تستطيع أن تصعد إلى الحكم ولا تستطيع أن تتصدر المشهد إلا بتوافق يجعلها فعلا قادرة على هذا الاتجاه. وبالتالي إذا كانت والله غير مقبولة سياسيا غير مقبولة مجتمعيا، فتلقائيا هي ستعيد بطبيعة الحال قراءة واقعها، قراءة برامجها، قراءة أطروحاتها بما يجعلها على الأقل حركة مقبولة في السياق العام. وشكرا. أوكي. أبتي أبو العباس زبلو برقص نتي نتبي فللي أبتي هو أبتي أبو العباس زبلو ولا حنت زبلو يبلين أبو جن أبتي دكتور عبد الله جمع زبلو برقص نتبي فللي بجلسي مقماته بتعمي تابتي زي مقوسن زي مسجن النجاراتي جن حسابات كبلالعون حسابات ك كزراربون نحدهم كخلوا اللوم سلزي نايسنا حساب قالسي وين نايسنا حساب ملوات كان كايدا لنا سنا حساب زي بلو زي سنا حساب كهلي يبلون زبل ويون بخوم درجات تقلسة سنا حساب زي بلو اللو ديو سنا حساب زي بلو خي بروجرام كله ديو سنا حساب زي بلو نبي قصو زخيت كم زخيت سلا زي فلت كمي غير كامسو كتتأمامن لومي حدا ملكع كله يخير صباح وين حدا قال حبري كهلو يخير سلازي سبعة بسنا حساب مهلاهم بزيادة بسنا حسابهم كتفوتهم بسنا حسابهم كتحزون بس بسنة حسابهم
ክትቋፃፀሮም ብስነ ሓሳቦም ክትቅበሎምን ዘይክትቅበሎምን ትኽእል ስለዚ እቲ ፕሮግራም ንገዛእ ርእሱ ካብ ስነ ሓሳብ እዩ ዝመፅእ እምበር ፕሮግራም ብዘይ ስነ ሓሳብ ክመፅእ ኣይክእልን እዩ ስለዚ ኣነ እውን እዚ ነጥቢ እዚ ከጉልህ ይደሊ ማለት እዩ ቴት ባይሬ ዘቐመጦ እቲ ኣብ ምትእምማን ኣብ ምስራት ቅዋምን ምትእምማን ኣብ ምስራት ቅዋምን ኣብ ምስራት ቁኑዕ ስርዓትን ዝበልካዮ ፅቡቕ ሰማማዕ እየ እቲ እስላማዊ ምንቅስቃስ ኣብዚ ስርዓት እዚ ናይ ምቋምን ኣብዚ ስርዓት እዚ ናይ ምስራትን ግደ ክህልዎ እዩ ወይ ክዓግብ ወይ ክዕግብ እንተዘይኮይኑ ካልእ ብካልእ ኣገባብ ነቲ ምትእምማንን ምርግጋእን ንምፍጣር ምስቲ ኩሉ ዝገብሮ ኣብቲ ኣብ ባይታ ዘሎ ኣብ ምስማዕ ተመርኪሱ እዩ ኣብ ምስራቱ ወይ ኣብ ምትግባር ናይቲ ነካደ እውን ካልእ ዝተፈላለየ ሞዴላት ክህሉ ይኽእል እዩ እሱ ከዓ ኣብቲ ኣብ ፌደራላዊ ስርዓት ሃልዩ ኣብ ገለ ኣብ ሓደ ፌደራላዊ ሸነኽ እቲ ህዝቢ ዝደልዮን እቲ ህዝቢ ዝዓግበሉን ክኸውን ይኽእል እዩ ግን ብንጹር እቲ እነቕርቦ ንሃገርን ንህዝብን ዝጠቅም እዩና እነቕርቦ እንተ ደኣ ብህዝብና ዘይቅቡል ኮይኑ ንዘቕረብናዮ ስነ ሓሳብን ንዘሎና መደባትን ዳግመ ርእይቶ ጌርካ ምስቲ ክኸውን ዝኽእልን ምስቲ ህዝብና ክቕበሎ ዝኽእልን ብዝሰማማዕ ኣገባብ ነብስናን መደባትናን ናይ ምስራዕ ዘይኮነሉ ምክንያት ክህሉ ኣይክእልን እዩ ኦኬ ግርማይ ሓወይ ኣብቲ ረመዳን ዝበሎ ኢልካዮ ዶኻ ይበልካዮ ኣይበልክዎን እንታይ ኢሉ ረመዳን هو رمضان إلو صبح الله هو أب رمضان زبلو هو بتناي رمضان بزعبنا إخوان قدمي 83 نيروم يمجلز بولو نعو ملسيه أوكي هو حجزك أغلي أنا بدي ንሱ ዝበሎ እቲ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ከም ምስራት ኣብ ውሽጢ ፓርቲ ኮይኖም ዘፈልጥ ፅሑፍ ኣይነበረን ግን ከም ውልቀ ሰባት ኣብ ውሽጢ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ናይ ሙስሊም ብራዘርስ ከም ዝነበሩ ይፍለጥ እዩ በዓል ኣሕመድ ሰዒድ ሕሴን ዘለዎም ግን ከም ፓርቲ ኣዋጅ ኣውፂኦም ወይም ከዓ ፕሮግራም ኣውፂኦም ዝተፈልጠ ፅሑፍ የለን ግን ካብ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ዶብ ሱዳን ምስ ኣትወት ኣብቲ ናይ ሩዋድ ዝበሃል ብኡ ተፈሊጦም ካብኡ እቲ ፅሑፍ በያን ኣዋጅ ይኹን ወይም ገለ ዝተፅሓፈ ነገራት ካብኡ ናይቲ ምፍላጥ ዝተጀመረ ይብላል ከምኡ እውን መወከሲ ፕሮግራም እንተ ኣሉ እዩ ሓደ ስነ ሓሳብ እንታይ ከም ምዃኑ ንፈልጥ ዝበሎ ሓደ ምንቅስቓስ ብዝኾነ ይኹን ስነ ሓሳብ እዚ እቲ ናይ ዶክተር ጀሃር ዶክተር ጃምዕ ዝበሎ እዩ ኣገዳሲ ነገራት ተቂሱ ነይሩ ኣነ ከም ገለ ኢሉ ሓሊፉ ምልቲ ወረቐት ምንቅስቓስ ሓረካ ዝኾነ ይኹን ምንቅስቓስ ዝኽተሎ ስነ ሓሳብ ንክህልዎ እቲ ዝኽተሎ ስነ ሓሳብ ድማ ምስቲ ኩነታት ናይ ህዝቡ ብዝመሳሰልን ብዝረብሕን ክኽተሎ ይግባእ ዝኾነ ይኹን ኣብ ትምህርቲ ይኹን ኣብ ቁጠባ ይኹን ኣብ ማሕበራዊ ናብራ ይኹን ካብ እቲ ስነ ሓሳቡ ነቲ ናይቲ ህዝቡ ድልየታትን ናይቲ ህዝቢ ረብሓን ዘቀደመ ይኹን ምሳሌ ሰልፊ ፍትሕን ዕብየትን ኣብ
أب تركي نتي تسعة كميتي زخونة حزبي تختالي أوزنا بري ناتو امنت ناتو مننت ناتو تمهرتي ناتو نسو زرعيو زنبرا قطبا بزي مختالو نتي ناي أهقراون زباون كنتات نخمسل نتي زي رحب زي محر سمالاو أقباب بمختالو زمصو سقمات عبي خوين مخنياتو أب كل شنخاتو نتي ناتو حزبين نتي ربحان نتي ناي حزب ربحان سلا زي مسألة بخالة الزراربا اتي حيزو زنبرا من كليو سنة حساب بمقدافو جن مسكالوت نخسام علو بزخولو أقباب بزك خيد يلو سلا زخده لومي وصيتو كابتي مسرتاتو أب بزوح ناي مرجعات بوتاو مرجعات تي زنبرو تسمعنتن تسمرو دمسن اندا سانو كخيب جميرو سلازي اتي سنة حساب كل جزية نتي بوليتيكاو مدب سرطون بوليتيكاو مدب كابتي سنة حساب زوصن مخارج نمتقاس كاب زلعلو نتبي نيرو اتي ناي رمضان صبغ له زرزيرو زي كبر حوي زرزر تزغرب كو مجلسي بزرزر ابتي ناي شحن 983 هو تزبلو دلخا كم طريقيو كم مسمر نيرو كخون يخيل جن بقلسي اوشت اتي زنبري سلفتاتن أبوش ودباتن تحاويفو زخيد نبر بقلتي كمتي دحري 83 تي كونتات تلويتو زترأيلو كم من قصاص جن دحرزي نايشحن طبعا استحن شعتم 883 يو تي قدميو زنبره جن رسيعيو ويغوسيو زحلفكو زي كونه نفسه قليعو كمتي أب 83 زترأيه بأواج ملكع زترأيه اللؤوان سلزي نبرأيه نبركم ناديري يا مساوى الشيخويلو من البات أنا زي فلطون السخاء كتذكروت خيل بزي وان زي كم زعينة من السقاس بروغرامو غيرو تلاعيلو تبلن طلوغن كفلت دس بلني بل اوكي انا حق ذكر حنفتم ريقاقة لزلو ماني كحساي دي ذلو حجي كحساي دحريقن الدكتور جلال الدين دحريقي نيروقن وريد الله ايدو من البات بدليتو دي ولا انتاي ممكن هلو هلو سؤال والله እንደገና መጨረሻ ዘሎ ريقاناتو قن هو سلازر يقوى حزل يخاب قال مخنيات وريدو كيرو استايك خوني خيليو وينتي قالت كابتي بوتنس انت داتن كيف كح حساب بكال تغيدي لازم دحان بوتو حزلو الدكتور اوكي استاذ كحساي قرز قهر تفضل اوكي يقني لي انا حنتي مجمريا ناب من محضارنا يزغزا نشتي لبوالاتني اب سلسله لبواد حراي كحساي نو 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 اب مود كاتبنا نسمع عن مجمريا با نو لبواد مودة تاتبنا كويد بلدلو نعاهم نتوم ما حضرتي يكوز بلك لبو انا بتغزا يكون نعاهم نزوم ما حضرتي انا قربت لي كابزن 3 دقائق نوح زباله غزي يكتبون مغنياتو نتي زقربو حتو بايتا اقميته قربو سلازدلو خيان خبيل يقريتا كاب 3 سايكن وحال كاني انت خيلكم مشم داو نوي حلو مشم انا بجاهم لازبل زلغو اوكي قصلم ودحان تود انت خون قدم بسلسته مبساحك صبوق زربا اوكي اب حد حبرتسب ولا قال علنت حقي كم هاجرم وقميا انت هلوي سنلبونا جن حبير كان من بارن نمك بارن سنيتن وسان قدلو اذا كريستياناون اسلاماون سللبونا زي ننحد حدو زمالا لا دا امبر زوادا در اين برن اي كون اندماي
إذا دما حبيركا نسلامن مكبارن حبيركا منبارن نخرنا عيو أوكي حبرتسب إرتراو حبرتسب بقبيلون بندابون بأوراجون بحق ندابو يزم حدر نيرو بعد بيان جزاء تحيلتاتو نزي أفلو تهيبهم دا أمبر نخطيرو بخالق تكو أيفتون أب كرستنا يوهن مسلمنا هايمانتا وحقين هايمانوتو مثل يوم زغل قولو نيقز نبرو أنا أب كرستنا إسلامن زأمنو استفال عليه قبيلاتات انداتات نايسا هو جبرتي إدعي عبي مرأي من بار ببينيو كم حوبتاتي أبكوتاتي أمتاتي حتنتاتي أعرفتوني مسؤم زنبرن كم أدلاينتو أسمانتهم أبنتصر كنتات أبسترأي قريتشتات شجرات زريء وزنبرو أفتاتها أتألا ليان كتركسون حقوسيه كاباتاتهم كم بعلشو محمد مسلمين طرعة كم أون كالوت كتركس فتو نعمنت ناي أحمد سرور مأسرتي أبسوساتات كأسر كله سدرابيتو إين نابلو نابتعد مسيم ودنا تفردونا قبل قلو بتوم عبيت عدن دايان يوم كوينو إزو ودنا إيو انت تقاقيو نقرمو ودنا قنزت فوق إلا نعمنو إنا مبال كابيت مأسرت عزرق توسيامو إذن تايو من تأمان ناي عدا عورتا في سغلز أمو داتا سوساتات مزنبر مكسو أسات ناي ودبات ويكا ودبات بحالتي أبتغابت زنبر زي مردان ويكا بزوح مترطراتن اتم ابتخبز زنبرو كم بعل حفيزو حسنو ويك حمش حسنو ويكالوت عبي قد زنبرو مساباتهم كم نابنت نمتقاس ابسوسان شوعتن زنبري ناي كبت مسار ناي شغنوري اتن كبتي كلن تقفي فندق امحار مسمصا اتهزبت وردا ناي من تيل كتغز ناي من لام كتحرد مخنياتو تيل ابتغزيت بقروتات بالعلو زنبر غزي بتم ابتخاب زنبرونو نحالوان نوارديان استأذن سباتون لومي سلسة تلتفين أنا لوما حنتلا مسمرا خطفياتنا كم زلنا بلو نوانا تاتن يوم زمال سوانيرو مخنياتو جحم بصايكا خلاصي جحمها ما يلخص لزغني نزيتات كله أبقم متمتاو قزيق حاطرين سلزغل قاليو حالفو ايه زخبركم شيخ سلمان مجمر يا عش مصرزات هاجر ناي حبر هايمانوت ناي سوري قريتها هاجر ناي حبر هايمانوت ناي قلي كميتريو نسخهم زوم اسلام منقس نستمرحو نتي خالق امنة حبرتسبن كمي كتم حضرو ويمثلوا تحلوا لكم زخمكم كمي تقلص لي نمتقاس زاكل اب 15 شوعتن ممصع عماويان نفس من افريقيا بفلاينا مصري استرائيل وطلو نوتهم كريستيان استوهو بمثل اين برن بزياده قبري يوم ابزي عملوا من صينو من قبر خنكيلو من تدليوم هايمانوتهم كلوط ويكا كم امراصي يو قريب لهم ارتي قبر بزي هو خنبر زيك عليه مسلمنا ايو امراصي نسخهم كي زي اسلامي حزب انتي فتاكت قبروا المديبكم اللهم وي كفال مقس غيركم ديهم كتقبروا كالا يتحطو كريستنا يكون مسلمنا هاغرنا بمل اختياتيو كم كالوت بمسكلاميان ويكا بسيف الحق بجهاد ايكون الامينو هايمانوتا غريچتون اب هاغرنا فصوم ايتراين نزي مكبار زنبر حبرتسب بمخنيات مغزاتون هايمانوتهم قيار توصعنون ندحنتو سوانو فصغمات حجخه بخما يخم كدبسو تدليو ويت حبرتسبنا بكلتا مقيلكم كم ناي باكستان سوات بالي كتمسرو ديهم تدليو تمكرو ناي ليبانوس ناي قبيله نؤس اوراجاون تحتو جلتاتن ودباتن ميليشيا اب هاجرنا وتقوم ديهم تدليو نحنا اب كبابينا ناي مكبار ابنت كم نخون كم اب كنديو ناي مفنيچالن مبتتاتن ابنت دينا كون تدليو يغني اللي بعصر زبله اوكي الاخ كحساي طبعا هنا المجتمع الاريتري يقول يعني بدياناته المختلفه هم
يعني مكملين لبعض، ولم يكونوا في يوم من الأيام يعني أعداء لبعضهم البعض. أنا عشت مع المجتمع الإريتري بمسلميه ومسيحيه، دائما كانت ما بيناتهم التآزر والتآخي والتعاون. وذكر بعض الأسماء عندما تم سجن أحمد شيرو قال أعتقد أحمد سرور، قاموا كل المسيحيين مع المسلمين، فبالتالي أنقذوا حياة المسجون. وأيضا عندما تطرأ خلاف أمثال حسن، كانوا يقوموا بدرء المشاكل التي تطرأ فيما بيناتهم. وأيضا في 67 عندما تم سلب مواشي المسلمين وأتوا بها إلى دقم حري، كان رفضوا المسيحيين شراءها بحجة أن هذه هي أموال إخوانهم فلا يجوز شراءها. ف أيضا أنت كيف ترى أن الوطن هو للجميع والدين للفرد؟ هذه المقولة كيف تراها؟ وأيضا ذكر عندما أتى الأمويين إلى السلطة وأتوا إلى مصر، عاملوا الذميين بمعاملة يعني صعبة جدا، وكبدوهم بجزيات، أن يدفعوا جزية لا يمكن أن يدفعوها. والخلاص من هذه الجزية كانت أن يدينوا بالإسلام. فهل نحن بصدد يعني أن نكرر تجارب مثل هذه التجربة؟ لم يكن نحن لم يكن في أي وقت من الأوقات خلاف ديني فيما بيننا في الوطن. فهل نحن نريد أن عندما تأتوا، هل نريد إقامة نظام ما يشبه إلى نظام أو تجربة وادي السواد؟ هل يعني تريدوننا أن نعيش هذه العيشة؟ هذه هي الأسئلة في مجملها. يقريتا التفي أبحثي دوراتي مجمريا نجزن لدكتور شيخ سلمانن كما سكنكم فتو يغني علي. شكرا كحسين، أنا وين يغني لنا بوجنك. طيب لبنان أجيب ولا كيف؟ أيوة تجيب. طيب، أولا شكرا الأخ كحساي على هذه التساؤلات. أنا أتفق معك أن المجتمع الإريتري لو ترك في سياق طبيعي فهو مجتمع متعايش، مجتمع متقبل لبعضه، لم يشهد على الأقل حروب طائفية بالمعنى الذي تعرفه كثير من البلدان. كثير من القبائل فيها تداخلات بين مسلمين وغير مسلمين. وأنا شخصيا ربما يعني واحد من الناس اللي أهلي عاشوا في وسط قريب من هذه الحالة، يعني فما أتعجب كثيرا من مستويات التعايش وطبيعة التعايش في المجتمع الإريتري. لكن خلينا نقول بأنه لكل فعل رد فعل في الطبيعة، في عالم الفيزياء لكل فعل رد فعل. لكن في العالم الإنساني قد يكون لكل فعل أكبر من ردة الفعل، يعني قد تكون ردة الفعل أكبر من الفعل نفسه، لأن الإنسان يمتلك إرادة، يمتلك تفكير، يمتلك كذا، وبالتالي ليس بلازم أن تكون ردة الفعل مساوية لحجم الفعل. الذي نشاهده الآن في الواقع الأريتري، هنالك حالة من الطائفية المستبطنة التي استطاعت أن تتحكم في البلاد والعباد وهمشت نصف هذا المجتمع، أخرجته من دائرة الاقتصاد، من دائرة السياسة، من دائرة المشاركة في الوجود، همشتهم من دائرة الوجود على أرضهم، جعلتهم 30 سنة بعد التحرير في مخيمات اللاجئين. فطبيعي جدا أن يكون هنالك من يقول والله أنا استهدفت في هويتي، استهدفت في ديني، استهدفت في وجودي. فأنا في تقديري المطالبة الحقيقية لا تكون لمن يصرخ من الظلم،
ولكن المطالبة تكون لمن وضع رجله على خد المظلوم أن يقال له ارفع رجلك حتى لا يصح هذا المظلوم. يعني هذا هو الوضع الطبيعي. وخاصة أنا هنا أقول لإخواننا المسيحيين على وجه التحديد، ما تبقى مشكلتكم في أن تقولوا لنا طمئنونا، لأننا نحن لا نملك شيء، ولكن نحن نقول لكم طمئنونا حتى نكون معكم شركاء في الوطن. طمئنونا من خلال الديمقراطية، طمئنونا من خلال الحريات، طمئنونا من خلال الحقوق، طمئنونا من خلال إقامة نظام سياسي يجعلنا موجودين. أي شكل آخر في تقديري سنذهب إلى مزيد من التطرف. هذا الوضع الطبيعي. يعني أنت عندما تحاصرني وتحاربني وتجعلني مواطن من الدرجة الثانية والثالثة والعاشرة، لا تنتظر مني والله أنا أكون مثالي، هذا غير طبيعي. والذي يكون مثالي في مثل هذه الأجواء مريض، يعني ليس طبيعي كإنسان. الإنسان بطبيعته يستنفر من الظلم، يستنفر ضد الظالم، ردة فعله تكون قوية جدا تجاه من يظلمه. هذا هو الوضع الطبيعي. فأنا في تقديري عندما يكون هنالك الميزان بالعدل، أتوقع الأمور ستكون طبيعية، النفوس ستهدأ، التقبل لبعضنا البعض سيكون طبيعي. ولكن في ظل ما نراه حقيقة من نظام ديكتاتوري يقهر الشعب قهرا، أنا سأتوقع مزيد من التطرف وليس مزيد من الاعتدال. هذه مهما حاولت الاتجاهات الإسلامية ومهما حاول القدماء الإسلاميين أن يكونوا مرنين وكذا، لكن في لحظة من اللحظات ستأتي حالة تطرف، لهذا التطرف الذي نراه في داخل البلاد. بالنسبة لتكرار التجربة، نحن لا نكرر التجارب. يعني أنا لو سألت سؤال بسيط، هل وضعية المسلمين الآن في ظل النظام الحالي هي قريبة أو تشبه وضعية المسلمين في ظل الاحتلال الإيطالي والبريطاني، أم أن هنالك تراجع هائل في الوجود السياسي وفي الوجود الاقتصادي وفي الوجود التشريعي؟ يعني هل محاكمنا في العهد الإيطالي والبريطاني كمحاكم شرعية وإفتاء وأوقاف وديانة ومعاهد، هل هي نفسها اليوم أم أننا تراجعنا 50 سنة إلى الوراء؟ هذه كلها مشكلات في تقديري تحتاج إلى معالجة حتى نستطيع أن نقول والله يمكن أن نتعايش. أما بغير ذلك فأعتقد أن المشكلات ستبقى، ولا تطالب الآن في تقدير الحركة الإسلامية أن تتنازل عن أطروحاتها قبل أن تحصل على شيء. أنت والله يقول لي أعطيناك من مطالبك 50% فخليك هون شوية، لكن أنا في الصفر لا أطالب بأنه والله الآن أنا الذي أقدم التنازل، بقدر ما أقول عندما نضع جميعا مع بعضنا البعض في دائرة مستديرة، عندما نضع نظامنا السياسي، نتفق على دستورنا، نتفق على الحقوق، على الحريات، على المشاركة السياسية، حينها أنا تلقائيا سأجد أن الحركة الإسلامية مبررات وجودها ربما بالشكل الذي يزعج الناس الآن قد يتغير، وقد تكون هنالك أطروحات على كل أو تشكلات ربما تكون مناسبة لتلك المرحلة إن شاء الله القادمة. موضوع سوات وموضوع كثيرا للأسف الشديد ما يعني يذهب إخواننا في بعض الأمثال لتجربة من التجارب، طبعا اللي هو التجربة الأفغانية، وينظرون إليها دائما بوادي سوات. للعلم يعني التجربة الإسلامية كثير من الناس الذين يجهلون ربما المحيط الإسلامي، التجربة الأفغانية بكل ما ينظر إليها الناس عند قطاع واسع جدا من المسلمين هي تجربة بالنسبة لهم جميلة في شيء واحد، أنها قهرت أمريكا والناتو مثلا. فالمقهورين في فلسطين والمقهورين في العالم العربي والمقهورين في العالم الإسلامي مرتاحين جدا، ويرون أن أمريكا التي كانت تقهر الشعوب في العراق وفي سوريا وفي اليمن وفي كل الساحات قهرت على أرض أفغانستان. فكثير من الناس يحيونها ويقولون التحية للشعب الأفغاني الذي مرق أنف أمريكا الإمبريالية العالمية. وبالتالي لا تحاولوا أن تقنعونا بأن والله التجارب التي تخاض كتجارب تحرر وتجارب مقاومة وتجارب ضد المحتلين بالنسبة لنا سبة، ليس السبة. بالعكس كثيرين الآن يتمنون أن يربطوا العمامة الأفغانية لأنها شرف وتاج على رؤوس كثير من الأحرار في العالم. وبالتالي أيها الإخوة أنا في رأيي تجنبوا فكرة الاستفزاز. كلمة وادي سوات هذه صدرت قبل كده وكانت رد الفعل عليها عنيف، وأتمنى أن لا تكرر في مجالسنا، لأن في ذلك أيضا نمط من أنماط الاستفزاز لشعب من الشعوب المسلمة خضع للاحتلال الروسي وقهره، وخضع للاحتلال البريطاني وقهره، وخضع للاحتلال الأمريكي والناتو بكل قواها وقهرها والحمد لله. وبالتالي هذا النوع من الحديث آمل إن شاء الله لا يتكرر. وشكرا.
اوكي مجمريا لغن لينا زحتوتاتكا حزب إرترا نبور كونتات اب نبور كونتات انت زقدف بسلام كم زنبر رؤيو زوين انا زامنلو انا وين بوغني كمتين السغا مس تفعلالو شنخاتنا يتحبرتسبنا زنبركا انا ونيرئيه نخلو جن نخلو تكبار نخلو جبري ملس جبري اللو زي بفلاي اب نجراو نجرا في ابناي فيزيكس خون كله كلل زبالة يخون اب محبراوي ويا بداي حبرتسب خون كله جن كله تكبار تي بمنصارو زمس ملس جبري عبي لومي اب إرترا نريو زلنا حدا أكل وصعي كاب بوليتيكا وصعي كاب قطبا وصعي كاب محبراو نابرا وصعي كاب كله هاجراو نجارات زجبرة سلطان الله سلزي إزي بحرياو ديو إزي بحرياو أيقونن كم إزي بحرياو كاب زيكونه إزي نتتوسع إلو زلو أي تأوي كم مبال نتي رجسو زأوي زلو نحنا نتسمعنا كمون خي جبر مكل خالن نحنا خاني نتيز تسمعنا سمعتكم أي ترئيو مبال بزخونه يكون نجاركم وكنبحال يبلنا كخون وين أي نبرم متأممان كفتر انت دا كوينو نابزي متأماناتنا كفتر زخيل اتي نبور كنتات مفتاريو نبور كنتات انت دا زي تفتيرو جن كل جزي كابتي كله موسانن موجادن مچقوانن انت دا مسيو جن اخراري زخونه سغونتي ناي موساد ايو كختل زخيل اتزبل كايو تكبارات اب كمثالي زتقسكايو تكبار ناي اب قبص زتراي نحنا نعون مدقام أي مسانا وينعون مدقامون أي كونان تعلمنا اتو كوناتات كم لومي ملسل كان تداري خايو كوناتات نايز حبرة سبزي كمتي أب وان مجزأة الإليان وين زنبري كم أدلو إلكا تأمن كم أدلو إلكا ترئي أمون قوتي تحبرة سب معرض خون الرأي اللو دل بأمناتي يخون بخالي شنخاتو اللو دل كاتم سلازي زخونة زلكم زخونة زلنا حتو ملسي انت دقا زي رخيبو ويملسي انت دقا زي رخيبكم سقبلوا مبال ازي تخكل ايكونن ملسي انت دقا زي ترخيبو ملسي سقاب زركب كلاس تراحيو اتو كنتاتنا نبور كوينو كل حتوتاتنا انت دا اتمليسو جن تيزا سكف زلو كنتات كتبلو صنحكا زسكف كنتات زي كهلو يخيليو التحلال واناوين بخالق ملكع تخون يخيليو ازي بزعبا بدايوات سوات تدقاقيمكا ززرب جن قداي نجر كمثالي كان العلم كلنا نفلطو نجر ملعال صبوغيو واد سوات حدا عاب نجر زقبرون تدقاهاليو اب افغانستان ني مجزات معراب بمرحنة امريكا من بركاخو طرحي كلهم الساعات دما نزي تكبار زي ناي نزي ناي ابواد سوات نزفصمو نايزوم سبات زياتهم بعبي النقطن بعبي كبرن يريوم اب قلقل يشنخاس قابوين زي لمود زنبرينا تاعتهم زي عممو ناي رأسي متمتمياوين كجبر تري زي مدنا نتي قبل علو الساعات زي زكايدو ناي ناي امريكا قبل علو الساعات استخايده نعو بزا سنبد اجباب سلازي سعروون سلازي ساغوغوون ايو جن بزخونه يكون إذا ناي وادي سوات زعم السلكم وامسا الله عيلكا بزفراره أجبام مقرابو
انت زي تدقمي حيش كدمو حدون تسمعوا بزح تزريبሉ እዩ ስለዚ ከምዚ ዓይነት ምሳሌታት እንተ ዘይምፃእና ዝሓሸ እዩ طيب من هو بعد دكتور جلال الدين سوري اذا حنت حتى ناي عماوين سي اي ملسان اوكي قال مبلكو نيره جنساون عاون اي ملسلين اللي سلكا اي كندقمني نانعو كندقم اي مسعنا نكويلو اوكي دحين يردوا يغني لي دكتور جلال الدين. الو السلام عليكم. السلام ورحمة يا هلا. شكرا لكم. وأنا عندي تساؤلات حول المصطلحات اللي وردت في هذا اللقاء. وقبل ذلك أولا لابد أشكر الدكتور حسن سلمان على ورقته وأشكر المتداخلين. أعتقد في مصطلحات جت في هذه الورقة ومصطلحات جت في المتداخلين. أنا عايز أعرف ما تعريف هذه المصطلحات. مثلا جت حركة إسلامية، هذا المصطلح على من ينطبق الآن في الساحة الإريترية؟ من هو الذي يمثل الحركة الإسلامية في هذه اللحظة في أوساط المجتمع الإريتري؟ أيضا ما هو الحزب الوطني؟ جاء مصطلح يعني حزب وطني، وجاء حزب أيديولوجي. وهل الإشكالية في علاقة الدين بالدولة ولا الإشكالية في علاقة الدين بالسياسة؟ هذه نقاط أعتقد في حاجة إلى بلورة وفي حاجة إلى شرح. بعدين قضية الأيديولوجيا، أخونا الدكتور حسن سلمان فعلا قال الكلام اللي أنا كنت عايز أقوله. إيش معنى أيديولوجي يعني؟ كلمة أيديولوجي لو سمحتم لي يعني تتكون من أيدي اللي هي الفكرة، ولوجيا العلم، يعني علم الفكرة أو ليست هنالك ترجمة دقيقة لهذا المصطلح في اللغة العربية الآن. علم الأفكار. علم الأفكار بالضبط، علم الأفكار تعني علم الأفكار. أنا لا أدري ما الذي يفهمه حزب حادي لكلمة أيديولوجيا، كيف يفهمها؟ من خلال الكلام اللي أسمعه أعتقد أنه يفهمها الانغلاق. فلان أيديولوجي هو معناه منغلق أو غير مرن. إذا كان هكذا يفهمها فهل الإسلام منغلق؟ هل مرن؟ غير مرن؟ عشان كده هم خرجوا منه وراحوا إلى اتجاه مرن آخر. هذا سؤال أطرحه. ثانيا زي ما قال الدكتور حسن، هل في حزب ما عندوش أيديولوجيا؟ في فيلسوف مغربي اسمه العروي وعنده كتابات في هذا المجال معروف، وهو يساري وتاريخاني في فلسفته. بيقول كل حزب ما عنده أيديولوجيا هو حزب انتهازي، لأنه زي ما قال الدكتور حسن يعني هو هيقدم لنا برنامج اقتصادي. هيقدم لنا على أي أساس؟ هيقدم لنا برنامج في شؤون تعليم أولادنا. هيقدم لنا على أي أساس؟ هيقدم لنا برنامج في شؤوننا الاجتماعية. هيقدم لنا على أي أساس؟ إذن هنالك تساؤلات حول هذا المصطلح. بعدين إذا قلنا الدين بالدولة، أنا شخصيا بؤمن الدولة يجب أن تكون محايدة، ما لهاش بالذات في المجتمع الإريتري، يجب أن تكون الدولة محايدة. أسميها أنا دولة التوافق الوطني. دولة التوافق الوطني بعدين البرلمان الإريتري هو اللي يتوافق عليها. لكن سؤالي هو هل يلزم من حيادية الدولة ومن أن الدولة ليست ذات عقيدة معينة هل يلزم عدم علاقة الدين بالسياسة، بمعنى أن الدين ما يرتبطش بالسياسة؟ هل يلزم من هذا؟ ثانيا الدولة، صحيح الدولة تكون محايدة، لكن أنا ما قادر أتصور دولة ما عندهاش
ايوه اكمل الشغله هذه. انا لا اتصور انه دوله ما عندهاش ايديولوجيا في سياساتها. يعني الدوله التعليم حيمشي فيها كيف؟ الدوله الاقتصاد حيمشي فيها كيف؟ هل ثانيا الايديولوجيا مقابلها، لو تصورت على مقابلها البراغماتيه. البراغماتي بمعنى الانسان الذي يتعامل على اساس العائد المنفعي والمصلحي. هل البراغماتيه هي مقابل الايديولوجيا؟ وهل البراغماتيه ليست ايديولوجيا؟ هذه تساؤلات حقيقه جاءت في ذهني وحبيت اطرحها لمزيد من النقاش بعمق وتوازن في الفكره. وشكرا لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. ናይ ዶክተር ጀላል ንክትዕ ዝዕድም ወይ ክበርህን ዘለዎ ሕቶታት ብመልክዕ ሕቶታት የቕሪቦ ሕቶ ኣብቲ ዝሰባሕ ብስነ ቃላት ወይ እዩ ዘለዎ እሱ ከዓ መግለፂ ዘድልዮ እዩ። እስላማዊ ምንቅስቃስ ክንብል እንከለና ሎሚ መን እዩ እቲ እስላማዊ ምንቅስቃስ ኢልና ክስታይ ክነብል ይግባአና። ሃገራዊ ሰልፊ፣ ስነ ሓሳባዊ ሰልፊ እዚ ዝብል ቃላት እውን ብዙሕ ግዜ ብተደጋጋሚ ተዘሪብሉ እዩ። ግን ክሰፍሕን ብግልፂ እንታይ ማለት ምዃኑ ክፍለጥ ዘለዎ ቀፂለ እውን እቲ አይዲዮሎጂ ዝብል ኣብኡ አይዲዮሎጂ ካብ አይዲያ ዝመፀ እቲ ሎጂ ከዓ ፍልጠት ማለት እዩ። ስለዚ ናይ ሓሳብ ፍልጠት ማለት እዩ። ኣብዚ ንሰልፊ ሓደ ክሓትት ዝደሊ ከመይ ይርድእዎ ንአይዲዮሎጂ አይዲዮሎጂ ዘይብሉ መንግስቲ ይኹን ወይ ሰልፊ ይኹን ወይ ገለ ኣብ ትምህርቲ ብዛዕባ እንታይ እዩ ክብለና፣ ኣብ ቁጠባ እንታይ እዩ ክብለና፣ ኣብ ስነ ማሕበራዊ ብዛዕባ እዚ ነገራት እዚ እንታይ እዩ ካብ ምንታይ ተበጊሱ ክምልሰልና እንተደኣ ዘይብሉ ኮይኑ። ካልእ ኣብ እስላም ተዓፃፃፊ ስለ ዘይኮነ ወይ ክተዓፃፀፍ ስለ ዘይክእል ድዮም ገዲፎሞ እሞ ከዓ ኣብቲ አይዲዮሎጂ ዘይብሉ ሰፊሕ ሰልፊ ኢሎም ናብኡ ዝኸዱ እዚ እውን ክበርህ ዘለዎ ጉዳይ እዩ። ስለዚ ስለ ሓሳብ ዘይብሉ ነገር ንገዛ እርሱ መትሓዚ ዘይብሉ ጉዳይ እዩ ዝኸውን። ካብቲ ስነ ሓሳቡ ተበጊስና ኢና ቁጠባኡ እንታይ ክመስል ምዃኑ፣ ትምህርቲ ደቅና እንታይ ክመስል ከም ምዃኑ፣ ኩሉ ማሕበራዊ ሃለዋትና እንታይ ክመስል ምዃኑ እንፈልጥ ካብቲ ስነ ሓሳብ ተበጊስና ኢና። ኣነ ብእምነተይ ደውላ ሻራ ዘይብላ ክተውን እዩ። ግን ሻራ ዘይብላ ምዃን ዝኾነ ይኹን እቲ እምነት ኣብኡ ዝኾነ ይኹን ምስኡ ዝምድና የብሉን ወይ እቲ እምነት ምስኡ ኣይዛመድን ማለት እዩ። ስለዚ ስነ ሓሳብ ዘይብላ ደውላ እውን የላን። ምክንያቱ ብዘይ ስነ ሓሳብ እቲ ፕሮግራም እውን ክህሉ ኣይትኽእልን። ስለዚ እዚ ነጥብታት እዚ ብዕምቆት እንተዝዝረበሉ ብሰፊሕ ከዓ ንክግለፅ يحتت ويمحسن يدل دكتور جلال. أستاذ قرماي لو سمحت لي يعني. أيوة. أنا معك عبد الله جمع، وأنا عندي الحقيقة مواعيد ولازم أمشي، لكن يبدو إنه في قضايا طرحت في المداخلة بتاعتي، فمن باب التمييز الإيجابي أرجو أن تدينا فرصة، لأنه ما صحيح إنه أمرق من دون ما يعلق عليها. راح أديك 3 دقائق. خير. تمام. طيب، شكرا الأستاذ قرماي، وشكرا للدكتور جلال الدين لإشارته لهذه القضايا، وكذلك شكرا للدكتور حسن بالبراء للتعليق على الموضوع. وإن كان أنا شفته كان فيه نوع من الحدة الشديدة في التعليق، لكن خير. أنا طيب باختصار
واستجابة للدكتور جلال في إنه نحن نضبط المصطلح. ف شوف المصطلح أحيانا يكون عنده تعريف تعريف إيجابي، وأحيانا يكون عنده تعريف محايد لا يمشي في الإيجاب ولا في السلب. فعلم علم الأفكار يعني الأيديولوجي ممكن في علم الاجتماع يستخدم في كدراسة النظريات لتفسير الظواهر، فبالتالي هذا موضوع محايد. لكن في السياسة بالذات في السياسة الأيديولوجي، الإنسان حتى ذاته لما يسموه أيديولوج adjective فيه نوع من السبة، إنه إنسان متحجر، لأنه دائما ينطلق في تفسير الظواهر من رؤية واحدة. يعني مثلا أضرب لك مثل، يعني قول في حزب شيوعي يشوف انه في يعني يفسر الظواهر كلها على انه صراع طبقي، انه في ناس ما بعرف طبقة عمال مع طبقة مش عارف ايش، ويجي عايز ينزلها في مجتمع اصلا ما فيه صراع طبقي، ويكون على العقليه المتحجره. ودي كانت مشكله في جبهه تحرير اريتريا، عايزين يفسروا الظواهر اللي كانت موجوده هناك بفهمهم. نفس المشكله عند الاسلاميين، عندهم نظره واحده، وهي المشكله هي ذاتها ما يعني هي ما نص ديني، هو تصور ايديولوجي، تصور مسبق للظواهر. ما بيفسر الظواهر وفق الشيء الموجود، لا هو يضع تصور عام وعايز ينزله على الواقع ده بغض النظر انه ينطبق عليه او ما ينطبق عليه. الحزب يعني حزب حادي كان متسق مع نفسه وقال انه نحن التصور المسبق للمجتمع ده ما سليم، ما حنقدر نتمشى معه. والمشكله انه الان الاسلاميين المتمسكين بهذا الشكل نفسهم حيصطدموا بالمجتمع المسلم قبل ما يصطدموا بالمجتمع الاريتري العام، فبالتالي حيكون عندهم اشكاليه انه كيف هم يعني تفسيرهم للظاهره يعني يتعلق برؤيتهم المسبقه بغض النظر ايش حاصل ما حاصل ايش، ده كله حتبقى عندهم مشكله. فبالتالي الايديولوجيا كتفسير يعني مسبق للظاهره تفسير ما علمي، تفسير يعني فيه نوع من الاجتهاد. بالنسبه لنا نحن في حاجه، ما في حاجه اسمها لا طعم له ولا رائحه. انا ارجو من الدكتور حسن انه يعني يكون شويه منضبط في ما في حاجه زي كده، لانه الحزب لما يعمل مراجعات ما بيشيل العضويه دي يرميها في لا مؤاخذه في سله الزباله. هم نفس الناس، هم اللي عملوا مراجعات، هم نفس العقليه، لكن عملوا مراجعات لاشياء معينه. فبالتالي في حاجه اسمها ورقه، ارجو انه يعني تديني شويه حتى اوضح النقطه دي. في حاجه اسمها ورقه سياسيه في المؤتمر. الورقه السياسيه دي هي يعني ما ايديولوجيا، لكن هذا هو التصور اللي ينطلق منه. ما تقول لي انه في كل مؤتمر حيجوا، لا، هم الناس دي حيكون في لهم تصعيد وفي لهم شكل مستمر، لكن رؤيتهم رؤيه يعني مرنه بحيث انها تتماشى مع تفسير الظاهره. انت ما ممكن تفسر الظاهره حسب مزاجك، تقول لا انا شيوعي انا افسرها حسب صراع الطبقات، انا اسلامي افسرها انه لازم المسلمين هم يكونوا اللي يطبقوا الشريعه الاسلاميه وكذا. انت لازم الظاهره الاجتماعيه دي والظاهره السياسيه يكون عندك طريقه علميه يعني تسمح لك بتفكيكها واعاده تركيبها. هو ده اللي قاعد يعمله حزب حادي، انه يفكك الظاهره الاجتماعيه والظاهره السياسيه ويعمل لها تعريف علمي وبعد كده يوجد لها حلول. هي دي البرامج، ما في حاجه اسمها ما عنده طعم. هو نفس الناس دي عندهم عقول، ما ناس انت ما الغيتهم، الناس دي موجوده يقدموا اوراق بحثيه ويقول والله يا اخي نحن شايفين انه المشكله كذا. نحن هسه حاليا مشكلتنا مع السياسه التعريف الجديد هو مستبد وحوالينه مجموعه صغيره مستفيده منه، فيهم مسلمين وفيهم مسيحيين. فبالتالي لكن هو نتيجه نحن انعلامانا واشياء كثيره شويه شويه تحول لشكل طائفي، لكن في الاخر محصله الامر انه هو والمجموعه اللي حوله هم المستفيدين من هذا النظام. وبالتالي نحن كونه انه نحن نطرح برنامج انه حنقسم على اساس ديني حيكون في رد فعل. انت من شويه قلت يا دكتور حسن انه لو لا الانسان دائما عنده رده فعل اكبر من الحاجه الفيزيائيه، يعني لكل فعل له رد فعل. فعلا الانسان لانه عنده عقل وعنده كذا، انت الليله لما تيجي تقول له والله انا حغير السياس ده واجيب نظام اسلامي، كل المسيحيين اللي ممكن يقولوا لا احسن السياس بكل مساوئ ده من الاسلاميين. فاصلا طريقه الايديولوج
او ان هم الناس اللي يفكروا بالطريقه الايديولوجيه دائما يفسروا الاشياء بطريقه خاطئه ويرسلوا رسائل خاطئه. نحن الان عايزين نرسل للناس في داخل اريتريا انه احنا عايزين نجيب ديمقراطيه، عايزين مساواه للجميع، عايز الرساله للجيش الاريتري، جيش الدفاع الاريتري، انه هو نفسه واقع عليه الظلم نتيجه للوضع السياسي والاجتماعي والاقتصادي الموجود في البلد، هو متأزم. نرسل له الرساله الصحيحه بحيث انه يكون جزء من العمل. على العموم قصه انه ضبط المصطلحات دي عايزه لها جلسه ثانيه، ولكن قصه انه يفتكروا انه خلاص حزب حادي اصبح ملطشه كده الهوى ياخذه من هنا لهناك، في حاجه اسمها مؤتمرات وفي حاجه اسمها ورقه سياسيه، في حاجه. فبالتالي نحن ما عندنا ايديولوجيا نفسر بها اشياء مسبقه، لكن الاوراق السياسيه اللي بنقدمها هي الرؤيه السياسيه. نحن ما عندنا ايديولوجيا، عندنا رؤيه سياسيه محدده نعمل بها برامج محدده، والبرامج دي اكيد تختلف. ما تقول لي انه مثلا انه برنامجي سنه 2000 زي برنامجي اليوم، ولا بعد التغيير بعدين حيكون هو نفس البرنامج. البرنامج يختلف حسب الاستجابه او حسب يعني دراسه الظاهره وحسب الاستجابه لها. فبالتالي نحن نخاطب جذور المشكله ونخاطب المتطلبات بتاعت الحياه من خلال برنامج سياسي قائم على ورقه سياسيه وعلى رؤيه سياسيه وعلى رساله. عندنا رساله نحن مستمره. عضو الحزب لما يجي يلتحق بالحزب عندنا له دكتور رساله، عبد عندنا الله رؤيه، الوقت وبالتالي هو دي ما ايديولوجيا. شكرا جزيلا. يمكن ما الوقت ما كافي، لكن برضو ما صح انه الناس تفرض لصاحب الندوه الفرصه انه يتحدث في موضوع ونحن ما ناخذ فرصه انه نرد عليها. شكرا. اوكي. الأخ قرماي، لو خليتني قبل موضوع دكتور عبد الله لأنه يحتاج ترجمة. ما أدري إذا ترجمت كلام دكتور جلال أنا عشان أبدي فيه بعض الملاحظات. دكتور جلال أنا ترجمتها أعتقد. أيوة، فأنا بس لأنه ما عقبت على كلامه. إذا رأيت يعني ممكن. اكيد دكتور تفضل. طيب. اوكي. بالنسبة لمصطلح دكتور جمع طبعا كان في التعليقات بيقول انا يعني اولا بالتقرينية بمجمرتا ني دكتور جمع زبلو دكتور جلال سلام ابتي زورده تعليق جن قرب ጨካን ስለዝነበረ ከምኡውን ገሊኡውን ቁሩብ ምቁፅፃር ወይ ብትዕግስቲ ክርአ ዘለዎ ነገራት ዘለዎ ነይሩ። መግለፂ ዝኾነ ይኹን ናይ ዝኾነ ይኹን ነገራት ክትገልፆም ከለካ ኣወንታዊ ክኸውን ይኽእል ወይ ዘይክኸውን ዝኽእል ኣብ ፖለቲካ ስነ ሓሳባዊ እዩ እንተተባህለ ግን ከምቲ ኩላህና እንርድኦ ደረቕ እዩ ማለት እዩ። እንተ ደኣ ንሱ ከዓ ነቲ ማሕበራውን ፖለቲካውን ተርእዮ ኣቀዲሙ ዘቐመጦ ተርእዮ ዘቐመጦ ሚዛን ስለ ዘለዎ እቲ ተርእዮ ምስቲ ሚዛኑ ከም ዝሰማማዕ እምበር ንሱ ኣይኮነን ምስቲ ሚዛኑ ምስቲ ዘሎ ተርእዮ ክሰማማዕ ዝፍትን። ከምቲ ናይ በዓል ማርክስ እንተዳሪናዮ ሓንሳብ እቲ ኣብ ውሽጢ እቲ ሕብረተሰብ ዘሎ ግርጭት ናይ ደርባዊ ግርጭት ኢሎም ምስ ኣቐመጥዎ ብካልእ ዝኾነ ይኹን ግርጭት ይምፃእ ኩሉ ግዜ እቲ ዝመፅእ ግርጭት ደርባዊ ግርጭት እዩ ኢልካ ነቲ ግርጭታት ምስቲ ንሶም ኣቐዲሞም ዘቐብሮም መቐመጥዎ ስነ ሓሳብ ከም ዝሰማማዕ ምግባር እዮም ዝፅዕሩ። ስለዚ ብከምዚ መልክዕ እቲ ኩነታት ወይ እቲ ኣባይታ ዘሎ ኩነታት ምስኡ ብዝሰማማዕ ብዘየገድስ እቲ በቲ ኣቐዲሞም ዘቐመጥዎ ተርእዮ ጥራሕ ብኡ እዮም ንኩሉ ዝመስልዎ። እንተ እቲ ዝቐረበ ኣብቲ ዘቕረብክዎ ወይ ኣብቲ ናህና ፕሮግራም መቐረትን ሽታን ዘይብሉ እዩ ዝተባህለ ግን እዚ ቁሩብ ጨካን ኣባህላ እዩ ነይሩ ኣይቅበሎምን። ኣራእያ ኣለዎ ነቲ ኣራእዩ ድማ እቲ ፖለቲካዊ ተርእዮ መዚኑ
ኣብ ጉባኤታቱን ኣብ ኣኼባታቱን ውሳኔ ይወስድ ምስኡ ዝሰማምዑ ምስቲ እቲ ብሚዛኑ ዘቐመጦ ምስቲ ኩነታት ብዝሰማማዕ የቕርብ ኣብ ጉባኤታቱ ከዓ ኩሉ ግዜ ብኣረኣእያታት መልክዕ መዚኑ የቐምጥ ከምቲ ዝበልካዮ ግን ንሓደ ማሕበራዊ ግብሪ ሓያል ዝኾነ መሲ ግብሪ እዩ ኢልና ኢልኩም ዘቐመጥኩ ኣብኡ ንሰማማዕ ምስኡ ይሰማማዕ እየ ሕጂ እቶም ኩሎም ብዝተፈላለዩ ምክንያታት ምስቲ ስርዓት ዘለዎም ሓደ እምነት ዘለዎም ወይ ብሓደ መልክዕ እምነት ክንገልፆም ንኽእል ናይ ከምዚ እምነት እዩ ኢልካ እንተዳ ወሲድና ንገዛእ ርእሱ ጌጋ መልእኽቲ ነመሓላለፍ ስለ ዘለና እቲ ፀገም ይጋፋሕን እቲ ፀገም የዓብን እዩ ዘሎ ስለዚ ንሕና ኣብ ኩሉ እቲ ነቲ ተርእዮታት መዚና ንውሽጢ ነመሓላልፎ ናይ ኤርትራ ሰራዊት ነመሓላልፎ መልእኽቲ በቲ ምስቲ ክውንነት ዝሰማማዕ ንዕኡ ከዓ ካብቲ ዘለዎ ብዝወፀሉ ኣገባብ ጥንቁቕ መልእኽትታት ምምሕልላፍ እዩ ስለዚ እወ ስነ ሓሳብ ምህላው ኣቐዲምካ ዘቐመጥካዮ ነገር ኣሎ ስለዚ ካብኡ ኣይትወፅን ኢኻ ኩሉ እቲ ተርእዮ ዝመሰለ ይምሰል ካልእ ይኹን ምስቲ ናህካ ስነ ሓሳብ ክሰማዕ ጥራሕ ስለዚ ኣይዲዮሎጂ ናብዚ ስለ ዝደፍእ እቲ ኣይዲዮሎጂ ኣብቲ ፖለቲካዊ መልእኽትታትና ሓጋዚ ወይ ጠቃሚ ኣይኮነን ንብል ስለዚ ፖለቲካዊ ርእይቶ ኣሎና ኣብ ጉባኤታትና ብዝፀድቕ ብኡ ተኸቲልናን ንዕኡ ተኸቲልናን በቲ ዘቕረብናዮ ሚዛን ተገዚእናን ንስራሓትና ንመርሕ ስለዚ ኣብቲ ገለፃኹም ንዓና ቁሩብ በዚ መልክዕ እዚ ነዚ መልክዕ እዚ ኣብ ግምት ዘእተወን በቲ ዝቐረቦ ኣገባብ ጨክ ኣገላልፃን ክኸውን የብሉን እዩ ኣይዋ دكتور سلمان توعدل القرمة حراي ايوه ممكن ان شاء الله كاب طيب بس توضيح ان شاء الله بعد منقست اب نحن طبعا دلوقتي مشينا لاكثر من 5 ساعة راح تكون اخر متسائل او متداخل حيكون الاستاذ منقست اب اسمرو ممتاز تفضل استاذ طيب بس بالنسبة لمصطلح الحركة الإسلامية الذي ورد في الورقة طبعا بعض الإخوة في التعليقات يقول المفروض تقول حركات وليس حركة ومصطلح الحركة يصلح على المتعدد ويصلح على الواحد ما دام هو مشترك عموما فلا يطلق على اسم بعينه لأنه ما في حاجة اسمها الآن الحركة الإسلامية كاسم الاتجاهات الإسلامية تعمل بأسماء وبالتالي كلها يصلح عليها اسم الحركة الإسلامية لكن حاليا من يتبنى على الأقل ما نسميه الآن في الورقة بالإسلام الحركة الإسلامية ببعدها السياسي هو تقريبا حركة الإصلاح الإسلامي والمؤتمر الإسلامي الإريتري هذا الآن الذي يمثل الحالة الإسلامية بواجهتها ومرجعياتها وشعاراتها الإسلامية يعني حتى تكون الصورة واضحة هذا لا يعني نفي طبعا أي حالة يمكن أن تكون على كل تعبر عن نفسها بأي شكل من الأشكال لكن بالصورة التي أتكلم عنها هي تقريبا هذه الاتجاهات يعني موضوع الدولة المحايدة أو حيادية الدولة على كل هذا المصطلح الأخ دكتور جلال من المصطلحات التي تحتاج على كل إلى تحرير لأن في تعريف الدولة إذا قيل بأن الدولة هي الأرض والشعب والسلطة السياسية أو السيادة فتلقائيا الشعب حاضر في الدولة بعقائده وأعرافه وأديانه وثقافاته وبالتالي قضية أن تفصل هذا التداخل فيه صعوبة لكن خلينا نقول نحن بدل الآن ندخل في صراع الفصل والوصل خلينا نقول القضية التي تحتاج نقاش حقيقي في داخل أي نظام سياسي مستقبلي هو الموقف من الدين في إطار التشريع هذه الجزئية أنا في رأيي هي التي ستحدد
إلى أي مدى فعلا أنت والله قادر تتقبل هوية المجتمع، أديان المجتمع، أعراف المجتمع. وهنا حقيقة أحد الإخوة جزاه الله خير أرسل نقطة وأظنها موجودة في أدبيات الإخوة في حزب الوطن، وليت الأخ عبد الله كان أشار إليها بدل الدخول ربما في بعض يعني مثلا لما قال حزب الوطن الديمقراطي يستمد مرجعيته من أديان وقيم وأعراف المجتمع الأريتري ومن الرصيد التاريخي للحركة الوطنية ومن الدستور المتفق عليه ومن مواثيق الحزب ونصوصه الأساسية ومن المواثيق الدولية. يعني هنا نلاحظ الحزب الإسلامي أدرك تماما بأنه حزب الوطن يدرك بأن هذه الجدلية ستظل تساؤل حقيقي. فليت الأخ عبد الله ذهب إلى هذه الجزئية بدل نحن ندخل في قضية جدل الأيديولوجيا والأديان. يعني النقطة الثانية فيما يتعلق بالأخ عبد الله، أنا أولا لم أذكر موضوع لا لون ولا طعم ولا رائحة بشأن الحزب الإسلامي حتى تكون الصورة واضحة، لم أذكرها بشأن حزب الوطن. أنا ذكرتها في سياق حزب العدالة والتنمية الذي نظر إليه كثير من الإسلاميين في البلد بأن والله هذا الحزب حاليا لا يعبر عن الهوية. صحيح قد يكون أنجز في الاقتصاد، قد يكون أنجز في التصنيع، قد يكون أنجز في جملة من القضايا، لكنهم يدركون الآن هنالك كثير من التطلعات التي كان ربما بعض الإسلاميين أو كثير من الإسلاميين يتطلعون إليها لم يجدوها. فالآن هذه الإشكالية، أنا أتكلم عن إشكالية فكرية عميقة في داخل حزب العدالة، وبالتالي قلت بعض الناس يرونه كذا كذا. فحتى لا يفهم الإخوة بأن أنا وصفت الحزب حزب حادي بأنه والله لا لم أذكر، ومعذرة طبعا لسوء الفهم يعني الأخ عبد الله. الأمر الثاني أيضا أعتذر جدا إذا فهم بأنه والله أو لاحظ بأن هنالك حدة في الرد أو يعني غيرها من الأحاسيس والمشاعر. عموما نحن يدرك الأخ عبد الله أن الإخوة جميعا سواء حزب حادي أو غيره من القوى السياسية الاحترام موجود، التقدير موجود، الاستعداد للعمل المشترك موجود، لكن بطبيعة الحال عندما يكون النقاش في الإطار الفكري فبطبيعة الحال المجاملات قد تأخذ طرفا والناس تتناقش بكل وضوح وبكل صراحة فيما يتعلق بالفكر وما يليه يعني. وبالتالي أنا معذرة إذا كان فهم الأخ عبد الله بأنه أنا موضوع الحزب وكذا. النقطة الثانية في حتة مهمة جدا أشار إليها الأخ عبد الله. طبعا هو تكلم عن أنه والله الحزب له رؤية سياسية. سيأتي السؤال بشكل طبيعي، هل الرؤية السياسية لها مرجعية أم لا؟ هنا في الفقرة اللي أنا قريتها له مرجعية، وبالتالي الدين حاضر في مرجعية الحزب الإسلامي. فليقل ذلك، يعني فليقل والله مسألة الدين حاضرة في مرجعياتنا، وبالتالي التشريعات والقوانين والنظم وكذا سيكون الدين حاضر حتى تكون الصورة واضحة للناس. لكن الذين في إطار أوروبا مثلا الذين هربوا من الدين وهربوا من فكرة التشريع الديني، كان البديل المنطقي لهم الالتجاء إلى العقل، إنه والله التشريعات نستمدها من العقل. ثم لاحظوا بعد فترة من الزمن أن العقل غير كافي، لأن عقول الناس ليست واحدة وتتفاوت في قراءاتها، خاصة في العقل المكتسب. الناس قد يتفقون في العقل البدهي لكنهم يختلفون في العقل المكتسب. فلجأوا من فكرة العقل إلى فكرة العلم، قالوا والله العلم هو الحاسم لخلافاتنا وليس العقل. ثم لاحظوا عمليا بأن العلم يعمل في مساحات المحسوس ولا يتعامل في مساحات المعنوي. فالعلم لا يستطيع أن يحكم هذا خير وهذا شر، لكنه يصف لنا بأن هذا ماء وهذا أكسجين وهذا كذا، يصف لنا لأن العلم توصيفي. لكن لما تصف الحالة لا يستطيع أن يقول لنا بعد أن تجمع المال مثلا بأن والله استخدام هذا المال في الوجه الفلاني حلال وفي الوجه الفلاني حرام. العلم هنا لا يستطيع أن يتدخل. فذهبوا ماذا نفعل إذا؟ لا العقل ينفع ولا العلم يحسم. قالوا نلجأ إلى الأكثرية، فأتي بما يعرف بديمقراطية الأكثرية أو النظام تحت الأكثريات، فصارت الأكثرية حاسمة. ثم لوحظ أيضا أن الأكثرية قد تكون طاغية، والأكثرية قد تشترى، والأكثرية قد تباع، والأكثرية قد تخضع للشركات، والأكثرية قد تخضع لمنظومة أهواء ومصالح، ومع مرور الزمن قد تتشكل طبقات فوقية تعمل لمصالحها ولا تعمل لمصالح الشعوب. فذهبوا إلى فكرة إيه؟ فكرة حماية الأقليات من الأكثريات، فجاءوا بما يحمي الأقلية، فقالوا الأكثرية تحكم
والأقلية تحاول أن تحمي نفسها ببعض الحقوق فجاءوا بالليبرالية التي تحاول أن تعالج مشكلات الفردانية وغيرها. ثم لوحظ بعد فترة، وهذا ما تعانيه الآن وستعانيه أكثر أوروبا في المستقبل، الآن تعاني من طغيان الأقلية على الأكثرية. فمثلا نموذج بسيط، موضوع المثليين الآن الذي يتكلم فيه أو يرفضه أو يقول فيه شيئا غير مقبول، فإن هذه الأقلية يمكن أن تجرده من وظيفته ومن ماله ومن حسابه وتسلط عليه الأضواء وتسقطه. فصرنا الآن أمام منظومة أقلوية، ولكن تريد أن تجعل العالم كله يخضع لها. حتى الدول الإسلامية التي ترفض ما يعرف الآن بنظام الأسرة وفق المنظور الغربي أو المنظور الحداثي، ومن ضمنها قضية المثليين، صار بالنسبة لنا الآن في مشكلة. الدول لا تستطيع أن تقول لا، وإلا سيسلط عليها منظومة الأمم المتحدة بأدواتها القهرية لتقول لهم والله إما هذا أو العذاب. فنحن أمام لما تبتعد عن فكرة الدين المتعالي إلى فكرة الوضعيات الخلقية وأهواء البشر، لا يمكن أن تصل إلى نهايات مرضية أو سعيدة أو خيرة في كل الأحوال. وهذه على كل هذه قناعتنا التي يعني ندين الله بها ونقولها للناس وندعو إليها. وشكرا. أبتي من قصاص نبوزحات بزعباتي كجلس زلوا سنقالاتيو قد جميرو دكتور حسن حركة ومن قصاص زبل نبوزحات كخون يخيل نحادون كخون يخيل جن أبز حجي حادة نفسه من قصاص إلو زسمي كابتي إسلامه ومن قصاصات يلون جن كابتم زلوا كلت إسلاماوي من قصاصات كلتياتهم بحبار كم من قصاص إلكا كسمى يكال يخون. أبتي دولة زبل انت دولة مالت مريت حزبي بوليتيكاو سلطان كوينو ات حزبي بتكل امنتاتون بتكل ملكعتون أبتي دولة اللو مالتيو. سلزي ات دولة كابتي امنت شرائيو مالت هيكونن امنتاتنا يتهزبو أبتي وشتولو حدا كابتم ندولة زقومو كابتم سلسة زياتهم قالوا وين كله يقولوا حزب انتدع خوينو تحزبي مش كله بكل امنتاتو يو أبتي وشتتي دولة زلو ሃይማኖት ኣብ ጉዳይ ምንዳፍ ቅዋም ንዝህልዎ ቦታ እንታይ እዩ ንዝብል እዚ እንገዛእሱ ኣገዳሲ እዩ። ምክንያቱ ንብዙሕ ነገራትና መልሲ ክህበና ይኽእል እዩ። ሃገራዊ ሰልፊ እውን ኣብቲ ዝኽተልዎ ዘቐመጥዎ መትከላት ንብዙሕ ዘርዚሮም ንገዛእሱ ሓደ ካብቲ ምንጪ ናይቲ ርእይቶ ንበሎ ወይ ካልእ ንበሎ እቲ ናይቲ ህዝቢ እምነት ወይ ናይቶም ደቂ ሃገር እምነት ዝብል ኣለዎ። ስለዚ ካብኡ ዝረሓቐ ኣይኮነን ንሕና እንብሎ እውን እንታይ እቲ መቐረት የብሉ ሕብሪ የብሉ ዝብል ከምኡ ዝብል ቃል ኣነ ካባይ ኣይወፀን። ኣነ ከምኡ ኣይበልኩን። ከምኡ እንተደኣ ተረዲኡን ካኒ እውን ይቕረታ። ንሕና ኣብቲ ናይ ስነ ሓሳብ ምክትታዕን ናይ ስነ ሓሳብ ምክታዕ ኣብኡ ቀልዓለም ንገብረሉ ነገር የለን። እቲ ዝመስለና ነቐምጥ ንዕኡ ከዓ ንከላኸል ናይ ካልእ እውን ንሰምዕ እንተ እቲ ብሓባር ተኸባቢርካ ምንባር ግን ነይሩና ንብድሕሪ ሕጂ እውን ክህልወና እዩ። ርእይቶ ወይ ዝተባህለ መሰረት ናይ ርእይቶ ወይ መሰረት ናይ ኣይዲዮሎጂ ኣቐድም ኣቢሉ ድሕርቲ ናይ እምነት ማለት እዩ ኣብ ኣእምሮ ዝተመስረተ ነይሩ። ግን ከዓ ኣእምሮ ንኩሉ ክድህስስን ንኩሉ
تستيكبلن سلازيك عليه حسرت سلازوقات مو اندجنا بتمهرتي كون وي بفلتات وين كون على تبعيلو ازوين فلتات نتي زدهسس نجر راح يكرئ زخل امبر ناي منفس نجر كرئ سلازيك الدحر اب بوداي جنزب تفعلاليو نجرات العلكاس تايب تبلو اينا يو كابزي حلال اينا يو كابزي حرام اينا يو كابزي كخون زلو اينا يو كابزي كخون زي بلون زبل نزي كملس سلازي كالي اندجينا تي اب فلتاتيوني مسرت زبلوين حسرت اقاطيمو مالتي دحريو بزحات زدليو يكون وي بزحنتي يوسن تباهيلو بزحات كا ጨቆንቲክ ንውሕዳት እዮም ክጭቁኑ ይኽእሉ ከምኡውን ብዙሕ ጌጋታት ክፍፅሙ ይኽእሉ እቲ ንረብሓ ብዙሕ ዝቆመ ኢልካ ዝርአ ዝነበረ እውን ኣብ ረብሐኦምን ረብሓ ውሕዳትን ነቶም ረብሓ ኣብቲ ነቲ ብዙሕነት ናይቶም ዝመርሑ ዘለውን ንዕኡ እንዳኾነ ከይዱ ስለዚ እዚ ድማ ከቐምጥዎን ከለዉ እቲ ብዙሕን እቶም ብዙሓት ናይ ውሕዳት ረብሓ ዝከላኸሉ ኢልካ ከዓ እቲ ሊበራል ኣተሓሳስባ እውን መፅዩ ማለት እዩ እዚ እውን እንደገና ውሕዳት ነዚ ብዙሓት ዝጠቕፅሉ መፅዩ ስለዚ እዚ ንገዛ ርሱ ናይ እዞም ሙስሊም እንታይ ክብሎም እየ ብትግርኛ ወይ እዞም ሰብኣይን ሰብኣይ ገብረ ሰዶም ወይ ገብረ ሰዶም እዩ ለዋጥ ኦኬ ናይ ልዋጥ ወይ ናይ ግብረ ሰዶም እንታይ ሽሙ እውን እዚኣቶም እውን ተወፂዕና ብምባል ነቲ ናይቲ ውሕዳት ናይቶም ብዙሓት ውሳኔታት እውን ክግልብጥዎ ተራእዮም ስለዚ ካብ ሃይማኖት ካብ ሃይማኖት ኣብዚ ናይ ዓለም ነገራት እንተደኣርኢና እቲ ብሃይማኖት ክግበር ዝከኣል ወይ ናይቲ ሃይማኖት ደገፍ ብዘይምርካቡ እቲ ዝቀውም ቅዋማትን እዚ ኩሉ ሽግራት ከም ተራእየ እውን ኣብቲ ታሪክ ጉዕዞ ናይቲ ሕብረተሰብ ዝርአናዮ እዩ ስለዚ እቲ እምነት ኣብቲ ምንዳፍ ናይቲ ቅዋም ክህልዎ ዝኽእል ተራ ካብዚ ክግለፅ ዝፀንሐ ነገራት ክረአየና ይኽእል ስለዚ ግዲኡ ብምኳር ነዚ ኩሉ ፀገማት እዚ ኣብ ቅድሜና ክረአዩን ከሸግሩናን ይረአዩ ገለ ስታይ ደበልክዎ ትሕግዙን ኣነ ሕጂስ እውን እንዳደኸመ ከይዱ ትወስታይ استاذ سالم ادريس الله ان شاء الله تابع معنا استاذ سالم ابز ناي موداتا يا انت نجر نيرا رسعيا الو اتا ناي تركيا كم مثال انت اي بلاله تا نو استاذ قدامي نو حجون دقيمو اتا ناي دكتور أبا دقيمو تي هزبوسي قد يفو قال تقدم زبالة زربا قال يجي دقيمو دحان مودة يعني أنا أوردت العبارة بتاعت اللي اعترض فيها عبد الله لا ما جبتها في حزب حادي حتى تكون الصورة واضحة أنا أتيت بها في نموذج الأتراك اتي مثالية زغمت هو ناي كابتي هو كابتي مسرت ابنات وي ايديولوجي ناتهم قديفهم امو نتي تسعة كميتي كاب حزبهم زي دليون عقود دو زي بلن اقباب تختيلهم اب حزبهم اب زنصقهم درجة بسيحهم وي كا
ድምፅታቶም እናጥፉ እናኸሰሩ ከይዶም ዝበልዎ እቲ ምሳሌ ዘቕረብክዎ ኣብቲ ናይ ቱርክያ ዝተረኽበ ኩነታት እምበር ንሓደ ብዝምልከት ኣይኮንኩን ኣቕሪበዮ ምስላዊ ንዝኾነ እዩ ኦኬ ዘኪራ ሕጂ شكرا እሞ ክንቅፅል ንሕና ኣብቶም ኣእዳዎም ሓፍ ኣቢሎም ዘለዉ መጨረሻ ዕድል ንመንግስቲ ኣብ ኣስመሮም ኢልና ነርና ግን ኡስታዝ ወልደሱስ ዓማር ሓፍ ኣቢሉ ኣሎ I don't know. መጨረሻ ዕድል ንዕኡ ክንቦ ኢና እንሻላ በጃኹም እንድሕር ሕጂ ሓፋይ ተብሉ እቲ ናይ ደርደሻ ንብሎን ክቕፅል ስለ ዝኾነ ኣብኡ ክትቅፅሉ ትኽእሉ ኢኹም እዚ ክሕግዘኒ ዝፀንሐ ሓንሳብ ኣይሕግዘንን ኣብዞም أستاذ سالم إدريس تتابع سالم إدريس سالم جاهز للتعاون جاهز اوكي امسك للباشاي تادسي وتادسي اوكي حتى نعود أستاذ سالم دحاني نسو دحري باشاي قالو أنا نخلت يوم بومين تادسن باشاين وناتاتهم ترجي مش ناتو أني أقرب اوكي كسل بل اوكي أستاذ تادسي اوكي تمام سيهم كلهم ولا دكتور كمان في خاص بوقتي حساب كعب خاص بوقي نحنا زوزو سب مچا ما بت إيرترا كلاتنا بحواري نعبنا أسلامنا قستنا حنسابنا دي بوليتيكال إسلام زبال دلو مبزحته بتما بديجز زلو مهورات نبت حزبي زعبت دلو هاي مانوت مرسي كفالي زكاة يكونن ግን ኣነ ብዙሓት ትንታነ ከኣተኹ እዚ ፖለቲካል እስላም ኣብዚ ከባቢ ዘሎ ሃገራት እንታይ ፀገም ከም ዘምፅእ ካብ ናትኩም ስታይ ዝረሓቐ ኣይኮነን ኣነ ሓቲ ዘለኹ ሕጂ ግን ፖለቲካል እስላም ወይ ከዓ እስላም ሲ ካብ እምነት ወፃእስ ጥራሕ ዘይኮነስ ዋላ ፖለቲካን ካልእ ሂወትን ኣቱ እዩ ኢልካ ብተማጣጣኒ ነዚ ፖለቲካል ኢስላም ዝብድህ ከዓ ሃይማኖት ናይ ጴንተኮዚ ኢቫንጀሊካን ቸርች ኣሎ بيترا أنتن جوابان أي فكرة أسلامي مخان أي أسرني بيترا أنت مخان يأسر جوابا مخان يأسر أنت مخان أنت مالت كاني إيفانجيليكان تشيرش أب إسرائيل تجبر أب عينهم دولي معهم ترى أبايتو أتو أفكيدنا لهم أنا نتهاي ما تكون كل دارب دلو حوات السكولات ننفذ أو كانوا سيد دلوغي نظام እቲ ኢቫንጀሊካል ሚስዮን ዘሎ ኸ መሰል የብሉን ዲብ ሃይማኖት መፅኡ ኮፍ ክብል ንሱ እዚ ናይ ኢቫንጀሊካል ሚስዮን እዚ እስራኤል ዝምውል ዘሎ ዝኩሉ ሰፈራታት ናይ እስራኤል ዝምውል ዘሎ ህንፃ ስጤን ኣብ ኤርትራ እንተ ኣፍቂድናሉ ንዓኹም ኣፍቂድና ንዓኹም ኣይናኣለዉ እንተ እቲናዮ ኸ እታ ኤርትራ እንታይ ክትመስል ትኽእል دي مثل دبها نحاده يبقى نحاده كلان انت رأى بهايمانوت انت رأى اتخا نحاهم تفقيدكم هاي political Islam كم بايتو قطعاتو قيدكم evangelical church كم بايتو كم church قطعاتو مثلهم حاده انت رأى هايمانوت political زولو ما بايتو قطعاتو تفقيدوهم خالوت كبعوراجوهم بعليتهم بخبابهم political مسيتهم ودوات كينهم قطعاتو اي فقدهم دي انت رأى حانت خفيف كما تشمتي بوليتيكا نزيئة أفكدنا لا نزيئة خلينا تبهذا يبلا أبت هايمانوت قلنا نظام أمتكم هذا لهم نعات تسأرر ذا إيفانجيليكان تشيرش نعتا تسأرر ريتين من أول أفريقيا بزح أرلو بينت عبيات أبيتون ملي قل تي دورمانتي تي ناتو سن بوليتيكال سن حساب أير علون أبسرعي قل بيشو بترر بزي منصر سخاص كميتوريو هذا شيء معكم أفكار لكم نعم أين خلوا منه بس بخمسة أول ذلك كان كنت يخي سلام يهبدنا هذا زي حتى قال ترى لو تأب تريتو خمسة ذيك الزارة بخير يتزبل thank you طيب أولا بيرحب الأخ بالأخوة بالأخ الضيف وبالأعضاء الغرفة ثم بيقول يعني نحن في إريتريا المسلمين والمسيحيين عشنا مع بعض بدون أي مشاكل أو بدون خلافات فيقول الإسلام السياسي
اللي انتم بتفكروا به او انتم اللي بتجيبوه، يعني لو معاه بيقول بالنسبة في إريتريا غير ممنوع، ولكن يقول في إريتريا هناك طائفتين مسيحيتين ممنوعين، بيقول اللي هي بنتي وجهوبا. فنحن لو فكرنا وهذيل طبعا الإنجيليين اللي هم البنتي بيقول ممنوعين. فإذا كان مثلا بيقول نحن سمحنا بالفكر اللي أنتم حاملينه ومنعنا الناس هذيل، أو كمان إذا سمح لهؤلاء الناس في برلمان يكونوا ولا في الوضع السياسي، فيقول إيش حتكون المشكلة اللي ممكن تتولد من هذا الاعتراف يعني كحركة طائفية. فإذا كانت سمحت برضو لهؤلاء الناس وسمح لكم أنه البرلمان حيكون هناك القبائل وغيرها، وبالتالي بيقول هذه الأشياء كلها حيعاني منها المجتمع الإريتري. فيقول إذا كان سمح لكم ألا تعتقدون أن هؤلاء أيضا لهم حقوق؟ يعني باعتبارهم ممنوعين، إذا سمح لكم أن تمارسوا هذا الشيء، هناك الطائفتين الممنوعتين أليس لهم الحق؟ ألا تعتقدون ذلك؟ يقول يعني. شكرا. كنت مسموع ولا لا؟ طيب، نعم نعم مسموع، جزاك الله خير، شكرا. أول شكرا أخ تيدروس، ولا تيدروس مش كده؟ تدسي. تدسي. شكرا شكرا تدسي. حقيقة أول موضوع المنع وعدم المنع، أنا في رأيي ليس من حق هذا النظام أو غيره أن يمارس أي شكل من أشكال المنع في التعبير عن الذات. هذه قناعتنا. يعني حتى الطوائف التي منعت في رأيي منعت ظلما، ويفترض أن لا تمنع، ومن حقها أن تمارس نشاطها الديني كما يمارسه الأرثوذكس، كما يمارسه الكاثوليك، كما يمارسه غيرهم. يعني ما الذي يجعل في طوائف ثلاثة في إريتريا مثلا دينية تنتسب إلى المسيحية، وفي طوائف أخرى تمنع؟ فهذا كله نوع من الطغيان ونوع من الاستبداد بطبيعة الحال، من الأقوى للأضعف. فهذه الطوائف في رأيي من حقها أن تعبر عن نفسها، وبالتالي المجتمع قد يتقبلها وقد لا يتقبلها. أنا في رأيي ليست المشكلة في أن نمنع طرف بعينه أن يعبر عن نفسه، ولكن نضع قانون وآلية لأن والله من يحكم الشعب الأريتري يجب أن تتوافر فيه الصفات التالية، وهي أنه يحصل على أكثرية البرلمان الذي يمرر التشريع ويمرر القانون وينتخب القيادة إلى غير ذلك. لكن ما كان في يوم من الأيام المنع والاستبداد والقهر حل من الحلول. وبالتالي أنا في رأيي الذهاب إلى منطق المنع ليس حلا، لا لنا نحن ولا لغيرنا، لأن الشخص مجرد أن منعته من الممارسة في حقه فإنه سيلجأ إلى أساليب غير مشروعة، وهذا قد يتعبك كثيرا بطبيعة الحال. وعليه ما تقبل مقارنة في أنه والله يعني هنالك طوائف ممنوعة يجب أن تمنعوا أنتم. لا، ليس هذا هو المنطق الصحيح، بل أرى الكل يجب أن يفسح له الحق. الأمر الثاني، يعني لو افترضنا انه والله الاسلام السياسي ممنوع، طيب ما هو شكل الاسلام الذي يقبله الاخر؟ ما برضه نحن نحتاج ان نفهم. اذا انت بتعتبر في انه مكون من المكونات المجتمعيه تحمل دين، وتحمل هذا الدين بطبيعته الخاصه، وليس الدين اللي انت تفهمه. يعني انت بتفهم الدين مثلا بانه والله هو علاقه مع الله، علاقه روحيه. طيب في دين اخر علاقة روحية وعلاقة تشريعية، ويتدخل في السياسة، يتدخل في الاقتصاد. أنا في رأيي ما الذي ستقدمه لهذا؟ هذا هو السؤال، هذا هو السؤال. وبالتالي أنا أقول خلينا أول شيء نعرف، كل واحد يعرف ذاته كما هو. أنا بقول لك والله يا أخي أنا مسلم بالمواصفات التالية، أنت قول لي أنا مسيحي بالمواصفات التالية. في النهاية ما الذي يجعلنا نحن جميعا نعيش في هذا الوطن دون أن تكون هنالك حالات احتراب أو حالات إقصاء أو شعور طرف من الأطراف بأنه مظلوم وأن الآخر ظالم؟ في نفس الوقت نحن قاعد نقول والله خياراتنا لا تفرض على أحد، خياراتنا نحن لا تفرض على أحد.
حتى على المسلمين اللي ينتسبوا الإسلام لن تفرض عليهم، دعك من غيرهم بطبيعة الحال. فأنا في رأيي أفضل طريقة أن الحريات تتاح للجميع، ثم يترك بعد ذلك الخيار للمجتمع الأريتري في إنه والله من الأنسب لحكمه. هذا هو الحل في نظرنا على الأقل. وبالتالي أنا أقول بطبيعة الحال المستقبل سيفرز الكثير من المعالجات. أنا متأكد عندما يتم مناقشة الدستور وتحدد فيه الحقوق وتحدد فيه الحريات وتحدد فيه القوانين والنظم وشكل النظام السياسي، أنا ذكرت في الورقة بأنه من ضمن القضايا التي ستطرح طبيعة الأحزاب التي ستنشأ. هذه من الأشياء اللي ممكن أيضا يتضمنها الدستور. فنحن ملتزمون بما يتوصل إليه الشعب الأريتري في نظام حر بعيدا عن الإكراه، وفي نظام توافقي كما تفضل الدكتور جلال الدين، في أنه والله في نهاية المطاف دولة تسع الجميع، ودولة لا يكره فيها طرف لطرف من الأطراف، ودولة في نفس الوقت يحكم فيها على الأقل الناس بالتراضي. وشكرا. قدما ነገር ይብል እዚ ናይ ምክልካል ዝተገብረ ናይ ክልቲኦም ናይ ቤንተን ናይ ጀሆባ እዚ ጌጋ እዩ ይብል። ምክንያቱ እምነቶም ስለ ዝኾነ እዚ እምነት እዚ ክክልከል ጌጋ እዩ። መሰሎም ከምቲ መሰል ካቶሊክን ኦርቶዶክስ መሰል ክህልዎም ይግባእ ይብል። ኣብቲ እንድሕር ሓደ ድሕር ተኸልኪሉ እቲ ዝተኸልከለሉ መገዲ እንድሕር እቲ ድሌቱ ክገብር ዘይኽእል እንድሕር ኮይኑ ካሊእ መገዲ ክመርፅ ይግደድ ይብል። እዚ ዝመርፆ መገዲ ከዓ ካብቲ ዝነበሮ ንላዕሊ ዝኸፍአ መገዲ ክኸውን ስለ ዝከኣል እቲ ዝድሎ ዘሎ ጉዳይ ኣብ ትሕቲ ሕጊ ካብ ኮነ ኣብ ትሕቲ ርኡይ ኣተሓሳስባ ካብ ኮነ እዚ ጉዳይ እዚ ክክልከል ኣይነበሮን ይብል። ካብኡ እቲ ፖለቲካዊ እስላም ንብሎ ዘለና እንድሕር ክትኽልክል ኮይንካ ከም ርእቶ ናይ ሕብረተሰብ ናቱ እምነት ዘለዎ ሕብረተሰብ እንታይ እዩ ንስኻ ካብ ሚዛን ክትህቦ ትኽእል ነዚ ሕብረተሰብ እዚ ይብል። ኣነ ከም ርእቶ ይብል እቲ ዲሞክራሲያዊ ኣገባብ ንብሎ ዘለና ዝኾነ ሰብ ከም ሓሳቡን ከም እምነቱ ክረክብ ኣለዎ ዝብል ሓሳብ ኣሎኒ ይብል። እዚ እቲ ንኽንብል እቲ ንኩላትና ሓቂፉ መሰልናን እምነትናን ክህበና ዝኽእል ስርዓት ምስ በፃሕና ኣብቲ ግዜ እቲ ኩሉ ነገር ብሩህ ክኸውን እዩ ይብል። እዚ እቲ ናይ መጨረሻ ፅቡቅ ገይረ ተርጊማ ክኸውን ተስፋ ይገብር። شكرا أستاذ سالم. أوكي أستاذ بشاي عطلنا بقى. እሺ ሰላማት ኩልኩም ገዛ ከመይ ቀኒኹም የቀኒልና ከምኡ ድማ ዶክተር ሓሰን ሳልማን ብጣዕሚ ነመስግነካ እቲ ዘቕረብካዮ ርእቶኻ ሓሳብካ እምነትካ ነመስግነካ ማለት እዩ። ወዲ ሰብ ዝኾነ ይኹን ሓሳብ ይሃልዎ እምነቱ ብግህዶ ክገልፅ ከሎ ክምስገን እዩ ዘለዎ ማለት እዩ። ዝድገፍ ይድገፍ ዝምከት ከዓ ይምከት ማለት እዩ። ሕቶይ ናብ ሕቶይ ክመፅእ ዝኾነ ይኹን ፍልስፍና ሓሳባት ገለ ክመፅእ ክእል እንዲ ብዓለም ግን ከዓ ኣብ ሓደ ሓሳባት ኣብ ሓደ ኣይዲዮሎጂ ደሪቕካ ዝንበር ኣይኮነን። ከምቲ ዘዋፅእ ሕብረተሰብ በፂሕዎ ዘሎ ምዕባሊ ክትከይድ ትግደድ ንዕኡ ክትፈልጥ እንተኽኢልካ ጥራሕ ኢኻ ምዕቡል ክትበሃል ትኽእል ወይ ፕሮግረሲቭ ክትበሃል ትኽእል ገስጋስ ክትበሃል ትኽእል። ዋላ እቲ ዓንቲ ወይ ዝጠቐስካዮ ናይ በዓል ማርክስ ድዮም ምንታዮም ብደርባዊ ዓይኒ ዝጥምትዎ ንምዕባሊ ሕብረተሰብ ዋላ ንሳቶም እውን our philosophy is not dogma but a guide to action ኢሎም እዮም። ፍልስፍናና
بدركنا خرق زلو يكونن ግን መምርሒ ተግባሪ እዮም ማለት እዩ ሕብረተሰብ ክቅየር ከም ዝኽእል ኣብ ግምት ዘእተው ማለት እዩ ስለዚ ንሕና ኩላትና ዝኾነ ይኹን ሃይማኖት ይሃልወና ብዘይገድስ ክሳዕ ክንደይ ኢና ነቲ ኣናባባር ንርድኦ እሞ ንዕኡ ድማ ንኩላትና ብዘሰማምዕ መንገዲ ንመርሖ እዩ ናብ ሕቶይ ክመፅእ ሕጂ ዶክተር ሳልማን እዚ ናትካ ወይ ናትኩም እምነት እስላማዊ ምሕደራ ፖለቲካን ሃይማኖትን ዝሓዋወሰ ኮይኑ እዩ ዝርዳእኒ ዘሎ ንዓይ ምክንያቱ ሬሊጅን እቲ እስላማዊ ምስልምና እቲ ፖለቲካ ከዓኒ ምሕደራ እዩ ስለዚ ሃይማኖታዊ ምሕደራ ኮይኑ ይተሓዋወስ ዘሎ ኮይኑ ስምዓኒ ስለ ዘሎ ብናትካ መፅናዕቲ ዶክተር ከም ምዃንካ መጠን ተመራማሪ ከም ምዃንካ መጠን እዚ ሃይማኖትን ፖለቲካን ኣብ ዘለናዮ ዓለም ተፈልዩ ኣብ መብዛሕትኡ ሃገራት ተፈልዩ ንሪኦ ኣለና ማለት እምነት ንበይኑ ፖለቲካ ከዓ ንበይኑ ገይሮም ማለት ቅዋም ሕገ መንግስቲ ንበይኑ ሃይማኖት ከዓ ናይ ግሊ ኮይኑ ንበይኑ ክኸይድ ብኣብዝሓ ኣብዚ ዓለም ንሪኦ ኣለና ማለት እዩ ብናትካ ምፅናዕቲ ምስ ቴዎክራሲ እቲ ናይ ምስልምናዊ ምሕደራ ምስ ቴዎክራሲ እንታይ ዝምድና ኣለዎ ማለት ኣብ ሚዲቫል ዩሮፕ ዝነበረ ኣመሓዳድራ ማለት እዩ ኣቕሽሽቲ ወይ ከዓ ሃይማኖታውያን ክምርሕዎ ከለዉ ዝነበረ ሽግር እዩ ካብኡ ከዓኒ ክግዕዙ ክኢሎም ማለት እዩ ካብቲ ሽግር ብናትካ መፅናዕቲ ሕጂ ስለምንታይ እዩ ተፈልዩ ኣብ መብዛሕትኡ ናይ ዓለም ሃገራት እንደገና ምዝ ዘሎ ኣመሓዳድራ ናይ ምስልምና ናይ ኢራን ናይ ኣፍጋኒስታን ናይ ሳውዲ ኣረብያ እዚ ናትካ ፓርቲ ወይ ምስልምና ፖለቲካ ይካየድ ኣለካ እንታይ ዝምድና ኣለዎ እንታይ ምፍልላይ ከለዎ እንታይ ምቅራብ ኣለዎ ምስኡ ንዑ ድማ ሳሰል ድዩ ወይስ ካብኡ ዝፍለ ድዩ ወይ ኣብኡ እንታይ ደገፌታ ኣለካ ወይ እንታይ ቅሬታ ኣለካ ትድግፎ ዶ ትነቕፎ ሓደ ካልኣይ ሓደ ሕገ መንግስቲ ነፃ ካብ ፖለቲካ ነፃ ካብ ሃይማኖት ኮይኑ ብዴሞክራሲ ዴሞክራሲ ሰፊሕ ኮይኑ ናይ ሃይማኖት መሰል ዝህብ ኮይኑ ግን ከዓ እቲ ቅዋም ከዓኒ ነፃ ካብ ሃይማኖት ኮይኑ ክኸይድ ከሎሲ እንታይ ስለ ዝሸገረካ እዩ ወይ እንታይ ስለ ዝሸገረኩም ኢኹም ናብዚ ዘለኹሞ ኣገባብ መሪፅኩም ማለት እዩ ኣብ መጻኢት ኤርትራ ካብ ቅዋም ኣብ ቅዋም ናትና ክኸውን ክስራሕ ከሎ ኣብኡ ክህሉ ዘይብሉ ነገር ወይ ከዓ ኣብኡ ክህሉ ዘለዎ ነገር ከ እንታይን እንታይን ትብል እዝን እዝን ኣብኡ ክህሉ የብሉና እቲ ቅዋም እዚ ድማ ክህሉ ኣለዎ ትብሎ ነገር ድሕሪ ድሊኸ ክትጠቕሰልና ትኽእል ዶ ማለት እዩ ካልእ ምእንቲ ረሌቫንሲ ክህሉ ሎም መዓልቲ ናብ ካልእ ኣተሓሳስባ ኣቲና ስለ ዘለና ፀገምና ናይ ሕጂ ድማ ረሌቫንሲ ምእንቲ ክህልዎ ነዚ ስርዓት እዚ ብኸመይ ኣገባብ ጌርና ክንውግዶ ንኽእል ትብል ምእንቲ ግዝያዊ ክኾነልና እቲ ሓሳባት ትቃልሲ ምስ ትቃልሲ ናይ ሕጂ እዋናዊ ምእንቲ ክኾነልና ብኸመይ ኣገባብ ከነብሎ ትኽእል መረዳእታ ግን ናይ ምስልምና ሃይማኖት ከምፃልካ ሓንቲ ብጣዕሚ ሊቅ ዝኾነት ናይ ሳውዝ ኣፍሪካ ዶክተር ናሌዲ ፓንደር ኣላ ኣስላሜቲ እዚኣ ኣስላሜቲ እዚኣ ብመልክዕ ጭቆና ብዙሕ እከታተላ ኣነ ብመልክዕ ጭቆና መዚና ትቃለስ ወላ ንፍልስጤም ክድግፎም ከላት ኩሉ ኣብ ኮርት ከይተረፈ ብናታ ኣመራርሓ ዝተበፅሐ እውን ብመልክዕ ሃይማኖት ዘይኮነስ ብመልክዕ ጭቆና መዚና ትቃለስ ዘላን ብጣዕሚ ብርትዕቲ ሓያል ሙሉእ ዓለም ከዓ ዝድግፋ ዘሎ ማለት እዩ يغني بزي حقي كوني قريتها. ثانك يو يغني لنا استاذ بشاي. تفضل استاذ سالم. اوكي شوية كثير لكن حلقت أنا. يقول أولا أهلا وسهلا بالأخوة وأعضاء في الغرفة وبالضيف الأخ دكتور. فبيقول أنه بكل شجاعة أنه بيوضح فكره وإيمانه وهذا يقول يعني الشخصية تحترم يقول شخص يقدم بحالة اللي يؤمن بها واللي يفكر فيها. فبيقول في نفس الوقت
والإنسان لما يعرف يقول الحالة الاجتماعية لمجتمعه، في هذه الحالة يكون إنسان يوصف بأنه تقدمي. فمن هذا المنطلق بيقول أنا عايز أخش في سؤالي، وهو هذا فكر على حسب فهمي له، بيقول هو مزيج من فكر إداري وسياسي. بيقول وأعتبرك رجل سياسي ومفكر. إيش يعني في هذا الفكر لما نشوف نحن إيش يكون تقييمك في الدول اللي فصلت الدين عن الدولة، وإيش علاقتكم أنتم كفكر إسلامي إريتريين بأفكار اللي موجودة في المناطق الأخرى مثل الإيران بيقول. وفي سياستنا الإريترية ما هي الأسباب اللي دفعتكم على أساس أنكم أنتم تحملوا هذه الفكرة، يعني الفكر الإسلامي كفكر سياسي، وبيقول ولإزالة هذا النظام اللي موجود في إريتريا من خلال هذا الفكر اللي أنتم تحملوه مع الآخرين، يعني إيش يكون تقييمكم وتفكيركم لهذه التغيير أو كيفية التغيير هذا النظام؟ ما هو الفكر اللي بتروه بيقول يعني. شكرا أستاذ سالم. اوكي دكتور سلمان. شكرا الأخ باشاي على هذه الملاحظات التي ذكرتها فيما يتعلق بموضوع التقييم. طبعا مسألة الفصل، كثير من الدول التي تتبنى الفصل الآن عمليا هي الدول ديكتاتورية استبدادية وليست دول ديمقراطية، ولو أتيح للشعوب الحرية الكاملة في أن تختار أنظمتها وأن تختار دساتيرها وأن تختار تشريعاتها لوجدت الأمر تقريبا مختلف، وخاصة في شعوبنا الإسلامية. يعني الشعوب الإسلامية مقهورة، شعوب تحت الاحتلال، تحت الاستبداد، تحت النفوذ الأجنبي، تحت حماية الأنظمة هذه عن طريق للأسف الشديد عن القوى الكبرى صاحبة المصلحة في سرقة الموارد وقهر الشعوب. وبالتالي نحن نرى أن المنطقة العربية التي نتحدث عن أنه فيها فصل، هذا فصل قهري وليس فصل ديمقراطي. يعني لا يوجد شعب اختار بمحض إرادته نظامه السياسي، ولا اختار دستوره، ولا اختار، إما ملكيات وراثية وإما أنها جمهوريات ديكتاتورية. وبالتالي هذا الوضع، ولذلك الشعوب كلها الآن، الشعوب في منطقتنا العربية تعاني ثورة وراء ثورة. وأنت لاحظت ربما العشرية الماضية كلها كانت محاولة ثورات للإطاحة بالأنظمة الديكتاتورية، وكان النظام الدولي للأسف الشديد والقوى الكبرى تحالفت مع هذه الديكتاتوريات وتحالفت مع الملكيات وأوجدت الثورة المضادة التي أجهضت حركة الحريات وحركة الديمقراطية في العالم العربي. فهذا هو الوضع العام أول في المنطقة. بالنسبة لإيران، إيران يصدق عليها الدولة الدينية تماما كما هو الحال في الدولة الدينية في أوروبا. عندما قام المفكرون في أوروبا وطالبوا بفصل السلطة الدينية عن السلطة الزمنية والسلطة السياسية، في إيران من يحكمها هم تقريبا رجال الدين وليس الدين. يعني الدين شيء، يعني هنا أنا يمكن من البداية كنت أحرص أن أفصل حاكمية الدين وقيمه وتشريعاته وحاكمية سلطة رجال الدين على الدولة. ففي إيران الذي يحكم هو رجال الدين، ونفس الإشكالية التي عانت منها أوروبا تكاد ربما تعاني منها إيران بنموذجها على كلنا الحالي. يعني موضوع تغيير النظام على كل، وصلنا مع بقية القوى السياسية العديدة على الأقل الموجودة في إطار المجلس الوطني، ونحن جزء من مكونات المجلس الوطني، وصلنا إلى العديد من الوثائق فيما يتعلق بالنظام الأساسي للمجلس الوطني وفيما يتعلق بالمرحلة الانتقالية ما بعد سقوط النظام.
وفي مرحلة أيضا المرحلة الدستورية وما ينبغي أن تكون عليه. وكانت هنالك محاولات لوضع دستور في هذه المرحلة يكون دستورا توافقيا يصلح لأن نؤسس عليه في المستقبل الحالة الوطنية. وبالتالي نحن مع القوى الوطنية بالأدوات التي تراها، سواء كانت الأدوات السلمية أو كانت أدوات غير سلمية ربما تلجأ إليها أيضا قوى المعارضة والمقاومة في محطة من المحطات، أو بالتحالف ما بين قوى الداخل وقوى الخارج. على كل، في النهاية الأنظمة الدكتاتورية لا تسقط بالمظاهرات العادية ولا بالأصوات التي تصدح من خارج الدول، ولا أيضا بالغرف التي نحن ندير فيها نقاشاتنا. إسياس أفورقي غير مبالي ولا يأبه أصلا بأن نحن والله نتكلم كثيرا، ولكن نحتاج إلى ترجمة هذه الأقوال إلى أفعال حقيقية تلامس الصدام المباشر والمدافعة المباشرة مع النظام، وحينها إن شاء الله يمكن أن يحصل التغيير بكل مكوناتنا وليس بمكون واحد. ناي كسايبر ناي سعوديان مس ناي أفغانستان كاني أفتنا أفغانستان أتوتين جنا أفتنا سعودية تيوال أفتنا نكسنا مستمنا الريبابليك كوينوم نقصات كوينوم كلهم دكتور تريان منزبل أبو أنتيوالو تانا أفغانستان دعر الكانيك حتى قاعد يقول لك طيب السعودية طبعا جاوبتها ضمن الدكتاتوريات سواء هي كان جمهورية الملكيات، هي جزء من الملكيات الملكيات اللي لا تقبل السعودية بشكل واضح. حتى تكون الصورة واضحة، السعودية ممكن نقول أنها دولة إسلامية في إطار الشعائر، في إطار التعبديات، في إطار حركة الدعوة، لكن لا علاقة للإسلام في الاقتصاد، لا علاقة للإسلام في السياسة، لا علاقة للإسلام في العلاقات الدولية. هذا هو لكن الوضع هو قاعد المريح. يسألك في أفغانستان، معلش مقاطعة. نعم، أفغانستان طبعا حتى هذه اللحظة تحت التجربة. أفغانستان هي حتى هذه اللحظة حركة تحرر كانت من الاحتلال الروسي، ثم بعد ذلك من الاحتلال الأمريكي في المرحلة لاحقة. أمامها تحديات كبيرة جدا فيما يتعلق بالحريات، فيما يتعلق بتنزيل على الأقل القيم الدستورية الإسلامية، لأن هنالك العديد من القيم الدستورية الإسلامية حتى هذه اللحظة أفغانستان يبدو بعيدة من وجهة نظري على الأقل. قد لا تكون الصورة واضحة في طبيعة النظام السياسي حتى هذه اللحظة. النظام السياسي الذي تتبناه الإمارة الإسلامية في أفغانستان هو نظام تقليدي، يعني نظام استندت إليه على الأقل من الناحية التاريخية، لكن حاليا في ظل الدولة الحديثة تحتاج إلى أن تجيب على جملة من التساؤلات، خاصة في القوى السياسية المخالفة ووجود الأحزاب السياسية ووجود مساحة للحريات ومساحة للرأي الآخر. هذا كله إلى هذه اللحظة أفغانستان ينقصها هذا الوضع بطبيعة الحال. أوكي. أفتي ماي بزعبا زم زبلنا يوم بهايمانوت يكتلوا يوم نسرعت كم حاضروا زبل مبزحهم يتم أب هجرات عرب زلوا يخونوا ولا تم بمسلمنا زكتلوا يخونوا زيهم كلهم يبل دكتاتوريان يوم بدكتاتورينات كاب زجاجوا يوم نقصنا أب سعود عربية يخون ويس تي ريبابليك بعل قبسي يخون ولا يتم كلهم أعرابنا ريبابليك زبلو كلهم دكتاتوريان يوم بإمنتنا هايمانوت زلوهم أيخونون. إيران اندحر كوينا إيران إتي زجاجي زلو هايمانوتاو سرعة أيكونن جن كمزي شيوخ ناي هايمانوت يوم إتم زجاج زلوهم بر هايمانوت أيكونن كاب هايمانوت زرحقه ناي سرعة ناي إيران ده حركة إتي زنبرة ورشة ناي قدم زنبرة حقتات بو مسرت كم إسلامان كوينهم
يجوز لهم بر ناي إسلام مجزاتي إلنا كنصوع ما يخليني بل بزعبا زلنا رئيثون دحر كوينو نحنا مس بايتو هجراو بايتو إرتران مس نلوتي زك على سا ودبات يخونو ويم كلهم تقاومتي مساوم ركب لنا مساوم كأت سمعنا لنا أبجزياوي بروجرام ديو ويس دحري سرعة نمقيا دحري مقيار زجبر بروجرام ديو بزعبازي قداتي زي كله مس بايتون مس كالوت تقاومتي تسمعنا نخيد لنا خاب أزر حقنا سبات أيكون يبل هو نتي أجباب كالسيلو زحطته باشاين مملاسيو نحنا أفتي هنص حقي يخونا بشارترات كله بدرجة بايتوت نحنا زلنا له أبو ترادادي إناز وسنة نقرالو انت عينة أجباب كخيدي وبخمي عينتي نز سرعات زنا القصو صباح نقوى أفتنا مسجاجر وان كما يكون على زبل كل زي ترادادي إنا زو السنة نقرات على خو ينوت نحنا ምናልባት ሕጂ ብሰላማዊ ኣገባብ ገለ ተባሂሉ ክኸይድ እንተደኣ ኮይኑ ፅባሕ ንጎ እውን ኩነታት ካልእ ተቐይሩ እውን ካልእ ጎነፃዊ ይኹን ወይ ካልእ ምርጫታት ኣብዝህሉ ንሕና በቲ ብደረጃ ብባይቶ ምስቶም ኩሎም መቃልስትና ውድባትን ፓርቲታትን ብእኡ ተማእዚዝና ንዑ ኣኽቢርና ንከይድ ኢና እያታ መልሲ ነይራ ቴንክ ዩ ኦኬ እንዳይስተ ኣብቲ ናይ ስዑድያ ዝምልከት እውን ቁርባ ብሪሄ ነይሩ ኣብ ስዑድያ እንተ ደኣ ክንወስድ ኮይና ብፍላይ ከዓ ሓቲትዎ ስለ ዝነበረ ንዑ ተወኪሉ ስዑድያ ኣብቲ ንስግደት ንዝተፈላለየ እምነታዊ ስርዓታት ስነ ስርዓታት ብዝምልከት ኣብኡታት ገለ የዘውትሩ ይኾኑ ግን ኣብ ቁጠባ ብዝምልከት ኣብ ወፃኢ ዝምድናታት ብዝምልከት ኣብ ኩሎም መሰላትን ጉቡኣትን ናይ ሕብረተሰብ ብዝምልከት ኣብዚ ካብቲ ናይ እስላም ዝህቦ ትእዛዛትን መምርሒታትን ንዑ ዝኽተሉ ኣይኮኑን እዩ ኦኬ ሳልም እድሪስ እስኻ ናሃካ ሕቶን ናሃካ ስታይን ኣቕርብ ንዓኻ ክንበካ اوكي شكرا اولا فرصه سعيده والحمد لله على سلامه وصولك وشكرا للغرفه اللي استضافتنا كلنا دكتور سلمان انا سؤالي الحركات الاسلاميه اولا انا عايز امر على الجهاد الإسلامي في تكوينه الله يرحمه عثمان صالح سبة لما سألوا الأخ إدريس اللي كان في السعودية عمر حاج إدريس قال له عايزين نكون اتجاه إسلامي وكذا قال له نحن يعني نحن ما كان مقدور أن نعمل اتجاه إسلامي في زعمك يعني فهذه القضية يستحسن أن تتراجع عليها قال لأنه مشكلتها حتكون كبيرة بالنسبة للمجتمع الإريتري بعد تكوين الجهاد الإسلامي أيضا في كسلة أنا حضرت اجتماع ما بين الأخ مرحوم عمر بروج ومرحوم عرفة فلما سألوا كان ماشيين لتشكيل المجلس التشريعي لحركة الجهاد الإسلامي تقريبا في الليل كان اجتماعاتهم بتاع التكوين يومين ورا بعض فقال لهم إيش عايزين تسموه قالوا عايزين نسميه الجهاد الإسلامي قال لهم اختاروا اسم بعيد عن الجهاد لأنه حتى المنطقة ما تقبل الشعار هذا ففي النهاية هم أصروا وعملوا مشكلة الجهاد الإسلامي فالجهاد الإسلامي لما قام المسلمين اتأذوا منه أكثر من المسيحيين يعني الشباب ماتوا والشباب اعتقلوا المدرسين اللي دخلوا إريتريا ما رجع منهم واحد كلهم تحت اتهام أنهم من الجهاد الإسلامي أولا قلنا تأسس التنظيم نتيجة رد فعل لممارسة الجبهة الشعبية اللي حصل في تجنيد الإجباري
هذه كانت السمة اللي تأسس من أجلها. لكن المجتمعات العربية اللي أقامت في السودان، في مصر، في الربيع العربي، يعني التيار الإسلامي حصل عليه انتكاسات كبيرة. هذا يعني استفادوا منه الأخوة أحادي وتراجعوا من الخط اللي كانوا فيه. يعني ألا يعطيكم هذا درس للأشياء اللي جرت في المنطقة العربية وتتراجعوا عن أنه رفع الشعار الإسلامي؟ ألا يكون هناك طريق رفع الشعار الإسلامي بدون ما يرفع هذا الشعار كطائفة؟ وشكرا. أنا قدما نقر انقع كلاتنا بحنساب أبزي رومزي مسئنا إيمين كنبال كمون انقع بدحمس أهاي بلني حونا الدكتور إتي حتنا تي انتايو إتي جهاز بهال كيتا مسرته والله عمر حاج دريس نيسو سبي كام زي ودب قبرو مخانوم سلا زنقرو نحنا كنقبرو أي نخيلين دينا نرناي مسلكا إذا كل عمتات كنقالس كلنا إذا قد إذا سقات ناتو عبي صباح نقوها بإرترا كتقبرون دحر دارهم أو تحتي زغاني هاقراوي شمزلو قداي غيركم كتقبرون بر بين مسلمنا صباح نقوها سقاتو بزحيو زبل قال نجرو قال أيكا إتي ودب مستمسرته أبكى سلا سوء مربرج نبع المرحوم عرفة أفتي ناي أخيبا بايتون أخو مسرتو أبز خدولو زنبرو جزية انتاي شم كتوبو أخو مزو ودب زمسبلام جهاد الإسلامي غنوبلو إنا إلوما عجيز شمزي كم تاسب زبالا على تاوي خونيو نجازا رؤسو أبزي زلناي زوبا زي شمزي تفتاوي خنان سلازي كالي شم مسكالي زحبراكم شم كتمرسو لكم زبل رئيتو هيبو منرو حجي دحرزو خلو ولاتي ودب مستمسرته كاب كريستنان لعلي أب مسلمنا أب دكم ديو أب توم ممهران زتقبري أب كلنا شنخاتو أب تلع المسلمنا تو عبي حادقان عبي انتاشو مسل نبرو إزي قد إزي نقزار أسو كاب حاد ودب ناب سلسة وزب ز مقاقلهم شجرات حاد إسلامي حاد هيمانوت حاد قنقاز نبرم أب سلسة نمفنشالهم نقزار أسو حاد إمامي وين دما حاد تمهرتي أي قسمكم عندهم قابزي إلهي حتم عليكم يعني علي. شكرا أستاذ سالم. أوكي دكتور حسن سلمان. طيب شكرا أخ سالم. بالنسبة للناحية التاريخية ما في مشكلة، يعني أتفق معك في طبيعة التطورات وآراء الناس في ذلك الوقت وما الذي كان ينبغي أن يكون. نحن نقرأها طبعا الآن كتاريخ، لكن لما نقف اليوم بعقلية اليوم ربما يكون الوضع اختلف. يعني لو قلت لنا الآن ما الذي كان ينبغي قبل 20 سنة أقول لك يا أخي بواقع اليوم الأفضل كذا، لكن في ذلك الوقت على كل السياسة كما يقولون هي فقه اللحظة، أنت وفق اجتهاد معين بتبني قناعات ثم تتراكم بعد ذلك المعارف والتجارب وتتخذ ربما ما تراه من إصلاحات. أما فيما يتعلق بالانتكاسات للتيارات الإسلامية ينبغي أن يؤدي إلى المراجعات، أنا أقول لا، بالعكس. يعني نحن في نظرنا وتقييمنا بأن التراجع لم يفيد شيء. كثير من الحركات تراجعت وظنت بأن المشكلة في الشعار الإسلامي، ولكن نحن قناعتنا أن المشكلة في من يمارس سيادة حقيقية على بلده حتى لو كان قوميا، حتى لو أنت بعثي، أنت ديمقراطي، أنت علماني. إذا أردت أن تقول مصر يجب أن تكون حرة ولو لم يحكم حتى مرسي، جاء حمدين صباحي ولا جاء أي شخص من الشخصيات ليس خاتم في يد القوى الكبرى فسيسقط. وبالتالي
نحن في نظرنا أن المعركة إذا نظرنا إليها على مستوى الأمة، فالأمة بمجموعها تخوض حالة تحرر، وحالة التحرر ترفض التبعية، ترفض الاستعلاء، ترفض سرقة الموارد، ترفض إنه والله الجيوش الأجنبية تظل هي الحاكمة في قواعدنا وفي بلداننا. وبالتالي الأمة بمجموعها ستخوض في تقدير حرب تحرير شاملة وواسعة، وبالتالي الإسلاميين سواء تخفوا تحت واجهة إسلامية أو لم يتخفوا فتظل المعركة قائمة مع القوى الكبرى حول مفهوم السيادة وليس حول مفهوم الشريعة. لأن مفهوم الشريعة الآن في بعض الدول تطبقه على طريقتها مثل المملكة العربية السعودية، وهي أكبر حليف مثلا الولايات المتحدة الأمريكية. لو المشكلة هي مشكلة شريعة أو مشكلة إسلام، أكبر تيار يصنف الآن تطرفا مثلا التيار الوهابي أو التيار السلفي إن صح التعبير، ومع ذلك أمريكا متقبلاه لأنه ما عنده مشكلة أن يكون تحت العباءة الأمريكية وتحت العباءة الغربية. وبالتالي المسألة مسألة السيادة وليس مسألة إنه والله واجهة إسلامية أو غير واجهة إسلامية. وبالتالي الصادق المهدي في الديمقراطية الثالثة أسقطته نفس المنظومة اللي الآن على كل متحكمة في المنطقة. راشد الغنوشي الذي بذل كل ما يستطيع ووصل أكثر مما وصله حزب حادي في الأطروحات والأفكار، ومع ذلك تم إسقاطه والآن هو في السجن. كثير من الحركات الإسلامية التي غيرت لونها وغيرت كذلك شكلها، ولكنها في نهاية المطاف لم تترك. لماذا؟ لأن الديمقراطية في بلداننا محرمة. الديمقراطية في بلداننا ستسفر عن مفهوم السيادة، وبالتالي ليست القضية إنه والله شخص إسلامي هو ولا قومي هو. البعثي يمكن أن يسقط، القومي يمكن أن يسقط، الشيوعي إذا أراد أن يقول والله أنا أخرج على الإمبريالية الغربية سيسقط. وبالتالي ليست المشكلة إنه واجهة إسلامية عشان كده مرفوضين. وبالتالي لا، الأفضل أن تحافظ على هويتك وتحافظ على مرجعيتك. أقل شيء خسرت المصالح وخسرت السلطة، لكنك لا تخسر هويتك ولا تخسر ثقافتك ولا تخسر كذلك مبادئك وقيمك وقراءة الناس على الأقل بالنسبة لك في إنه والله إلى أي مدى أنت ثابت على أطروحاتك ومبادئك يعني. شكرا. ايوه شكرا دكتور. اوكي دكتور زبل زلو أفتي زحتتكو أفتي جزيتي زنبرة سنة حسابا ممكن أفتي جزيتي زي سنة حساب زي أو أنتاوي وين على تاوي إنك بهال زحلفة كم تاريخ ذكري يبل جين كاب كونه أبزي زلنايو جزية زي أب زوبا ترى بزلا إتي زترعي ناب كيبس ديو أب السودان ديو إتي جمع بيت هجرات بعل أمريكا بعل أوروبا زلوا نصو من تزي أمنولكا نسخة إسلامي كونكا بعسي كونكا كومونيستي كونكا نسخاسي كتجازي أي تخلينها وسم اندهر أوكي زي بلوها زم سلفيين اللي هو عجيب على السعود عربية توم زعابيو محزنات مس أمريكا زلوميم السلفيين كله جن تقمتاتهم مس أمريكا زلو أمريكا خاطر ما وصلوا زلوا سؤالات سمعهم سؤالات رئيهم تقما سلز قدسة أفتم كالوت جن مرسي يخون والله خالي سب يخون وين برادعي يخون كجزي أي خليني أمريكا أنت زي أمانة له يبل كافتيز نبرو أممتهم سنة حسابهم زي تمرسوا بعل كانوشي أب تونس زلو كل تي زدلة تحت بتحتنا نسم زدلوا النجارات كمالي نضافتنا خلا سلزي أمنولو أب سربت يأتيهم الله سلزي نسخة كابت أمنو حسابا كابت أمنو حيمانوت يخون سنة حساب يخون الرأي يخون أفتيت أمنو زلها كتسألنا على الله أمبر
ካብኡ ክትምለስ እንድሕር ፈቲንካ ከምቶም ዝወደቑ እውን ክትወድቕ ኢኻ እቲ ትደልዮ ዘለኻ ኣይትበፅሕን ዋላ ንሶም ዝደልይዎ ጌርካ እውን እንድሕር ንሶም ደስ ዘይብሎም ኮይኑ እንድሕር ንሶም ዘይኣምኑልካ ኮይኑ ኣብቲ ትደልዮ ዋላ ንሶም ዝደልይዎ እውን ከብፅሑካ ይኽእልን እዮም ይብል شكرا ስለዚ እሱ ስለ ዝኾነ ንሕና ኣብቲ ንሓስቦ ዘለና መገዲ ቀፀልቲ ኢና ይብል ማለት እዩ شكرا شكرا أستاذ سالم وشكرا دكتور حسن سلمان أوكي قلنا باقي آخر واحد حيكون ولدي سوس خلاص لنا ولدي سوس عمار يوم وداتا يا آخر واحد وبعد كده حندخل في دردشة وعدت منقستاب برضه لكن شايف ما اديته. لا منقستاب موجود دحين دوره دحين منقستاب منقستاب موجود بعد ولدي سوس عمار حنختم إن شاء الله. خلاص حنختم يكون عندنا سؤال في مسألة ولدي سوس عمار هذا رجل سياسي هو خليه يترجم التقرينيا بتاعه معلش منقستاب اوكي يغني لي قرمي يغني لنا دكتور حسن نذهب كان مجلسي مالتيو كمون نزروم كم زعينة قايش النمسة كم ما يتأنا مخالو عبي خستايو عبي عبر كتب تقال سيناي هاجرنا مالتي تزقربكايو مجلسي أقدمو ولا بصحف تزرقح لنا نيرو تزخون كلتي كتحلفوز دلاخا ملأفتي بقبوء متردعنا يعني رو مالتي قم كابتي كخيد صنحي ولا بملؤ تزي وسطكو قم تزي حسكو كابتي استردعني تبقيسي قال رأيتو يا أخي بدلي حدث ناي منقستن ناي هايمانوتن مفلاي زبل تحساسبا زمصسي قدم ابت غزي امبراطورياتات زنبرو امبايرز زنبرو لوان انت بيت كريستيان سي معرتي نغس سلطان نيرو مالتي لعليون حد غزي ولعليو خيد مالتي سلازي تي ناي هايمانوت ابت منغستي مئتاو بزح شجرات يفطر نيرو دارغان 30 عمت زتخايده ناي هايمانوت وق نيرو امونغوتم بروتستانتن كاثوليكن اوشت كاثوليك ونزتخايده نسس عمت دوغل زخون كستات نيرو وقعت نيرو سلازي زي نتي أوروبا سلام مسكولو شعوت عبتي وان تخاتي ساينتيفيك ستات كات تجمير نيرزنا انلايتمنت مالتيو انت ساينتيفيك ستات ناغبري تتنقحاتنا معبله خيد تي اندسترياليزيشن كمان معبله خيد نيرو مالتيو سلازي كيدوم منتاي بصحمتي نناتك منغستي كهلوكا هاجر منغستي وي دولة مالتي إذا دولة خاب بتنا 4 نطبطات يزقلص نيرو مالتي ناتا تريتوري زلوا ناتا حزب زلوا ناتا ممحدار زلوا كم خالو الاونت زلوا نتلو الاونت كله ريكوغنايز غيرو مالتي إذا أخيدو خيدو مودعتات نايلو إلاونت كسابات تيو إن قال زقوم اللخاء تيو إن يفلت الكا مالتيو هاجر ويدولة تكون مالتيو حجت الدولة محايدي بحالي يعني الدولة ولا تمس أود صرحو مالتيو تم أبتي بمحدار دينا النايم تمام محدرتو أودلو توتهدر هاجر زكالاخل قلمله بتخبت بيزوات قرص يوم زنابورو سلازي تا هاجر تا دولة ناي كل ياخد كون زلوا اتم محدار جن مستفعل على ايديولوجي كله يغل تواداديرو
لومي كومونيست خمس خيل صباح حدا كابيتاليست خمس خيل دحر صباح حدا ناي هايمانوت بارت خمس خيل جنب بقوام نايت هاجر زجزؤون زمرحون كخون اللهم مالتي تا هاجر كأن كل زستسا معلا قوام كل اللهم مالتي بيت قوام مسرت يخاتي تي سراويت دوباتو زكالا خل እተን ፓርቲታት ከዓ ከም ድላየን ዘይኮነሲ ብመሰረቲ ቅዋም ዝሃበን እየን ዝሰርሓ ማለት እዩ ስለዚ ኣብቲ ደውላ ምስ መፃኻ ኩሉ ብማዕረ ክሳተፍ ኣለዎ ዝተፈላለየ ሃይማኖቱ ብሄራቱ ገሊኡ ኣብ ስራሕ ድዩ ኣብ ኣገልግሎት ድዩ ኣብ ሕክምና ድዩ ኣብ ምንታይ ድዩ ኩሉ መሰላቱ ዝተሓለወ ክኸውን ኣለዎ ማለት እዩ ኣብቲ ምምሕዳር ግን እቲ ሽዑ ተዓወተ ስርዓት ፓርቲ ንሱ ዝኽተሎ ፖሊሲ ክሰርሕ ይጅምር እንድሕሪ እቲ ህዝቢ ተቐቢልዎ ይቕፅል ማለት እዩ ኣብቲ ምርጫታት እናተዓወተ ይኸይድ እንድሕሪ ዘይተቐቢልዎ ከዓ ብምርጫ ይወድቕ ማለት እዩ ስለዚ እቲ ሃይማኖትን መንግስትን ወይ ደውላን ምፍላይ ፅቡቕ እዩ ኣነ እውን ከምኡ እንተኾነ ዝመርፅ ማለት እዩ ንኣብነት ናይ ኤርትራ ከማን ምስ ሃይለ ስላሴ ግደል ተመክሮ ኣለና ማለት እዩ እቶም ንሃገር ዝቃለሱ ዝነበሩ ንነፃነት ናይ ኤርትራ ዝቃለሱ ዝነበሩ እቲ ቤተ ክርስቲያን ምስ ሃይለ ስላሴ ኮይኑ የውግዞም ነይሩ ማለት እዩ ይንፅሎም ካብቲ ህዝቢ ወዘተ ነይሩ ማለት እዩ ስለዚ እቲ ሃይማኖት ናይ ሃይማኖቱ ክሰርሕ እቲ መንግስቲ ከዓ ናይ መንግስትነቱ ክሰርሕ ከሎ እዩ እቲ ዝሓሸ ዓይነት ምምሕዳር ክመፅእ ዝኽእል ስለዚ ካብዚ ኣብ ኤውሮጳ ዝተረኣየ ዓይነት ምምሕዳር ዝበልፅ ካልእ ምምሕዳር ከዓ ኣይተረኣየን ማለት እዩ እቲ ኮሙኒስት ተረኣናዮ ናይ ምልኪ ኮይኑ ማለት እዩ ኣብ ኤርትራ እንድሕር መፂና ኣብ መንጎቲ ፓርቲን ኣብ መንጎቲ ደውላን መፍልላይ የለን ማለት እዩ እቲ ፓርቲ እቲ ደውላ ሓደ እዩ ንኣብነት ወያነ እንድሕር ሪኢኻስ ንኢትዮጵያ ክመርሓ ከሎ ወያነ እዩ ዝመርሕ ነይሩ እቲ ፓርቲ ማለት እዩ እምበርቲ መንግስቲ ናይ ኩሉ እቲ ህዝቢ ኣይነበረን እቲ ኩሉ እቲ ህዝቢ ብማዕረ መሰላቱ ዝሕለወሉ ኣይነበረን ኣብ ኤርትራ ተመፂና ከዓ ከምኡ እዩ ተግደፍ ዝበሃል ነገር ንሱ መንግስቲ እዩ ንሱ ምምሕዳር እዩ ንሱ ኤቭሪቲንግ እዩ ማለት እዩ ስለዚ እዚታት ከፈላለ ከሎሲ ዝሓሸ ኩነታት ከም ዝኾነ ብተመክሮስ ኣብ ኤውሮጳ ርኢናያ ማለት እዩ እቲ ምዕባለ ዘረጋገፅዎ እቲ መሰላት ዝሓለውዎ ወዘተ ወዘተ ከምቲ ንሳቶም ዝገበርዎ ዝገበረ ካልእ ዓይነት ስርዓታት የለን እየ ዝብል ማለት እዩ ስለዚ እዚ እቲ ደውላ ማለት ሙሓይድ ክኸውን ኣለዎ ዝበሎ ዶክተር ጀላል ኣነ ከምኡ ፅቡቅ ኮይኑ ይስምዓኒ ማለት እዩ እምበርቲ ፓርቲታት ዝኾነ ናይ ሃይማኖት ድዩ ናይ ብሄር ድዩ ናይ ደርቢ ድዩ ዝኾነ ሰብ ዝኣመነሉ በቲ ዝኣመኖ ተንቀሳቂሱ ክውድቦ ዝኽኣለ ኣካላት ወዲቡ ተወዳዲሩ ክስዕርን ክስዓርን ዕድል ክረክብ ኣለዎ ባህላ እየ ስለዚ ኣብ ኤርትራ ከማን ከምኡ ናይ ሃይማኖታት ይኹን ናይ ብሄራት ይኹን ናይ ሰኩላር ዝኾነ ውድባት ይኹን ኩሉ ብማዕረ ዝወዳደረሉ ኩነታት ክንፈጥር ክንፅዕር ኣለና ዝብል እምነት እዩ ዘሎኒ ካብኡ ዝሓሸ ካልእ ኣማራፅሲ የለን ንምባል እየ እሞ يغني يودي اللخبز يعني شكرا جرماي ولا اوكي تعقيمات موجوده اساعده اعرفه يعرفها بس يعني. اولا شكرا دكتور حسن والشكر ايضا موصول للغرفه لو كان المكتوب بيدنا كنا قد استفدنا كثيرا وقد كان عاملا مساعد لفهم كل النقاط التي طرحتها. أنا فصل الدين عن الدولة
أولا أيد هذه الفكرة. هذا فصل الدين على الدولة كتجربة جاءت لأنه الملكية اللي كانت حاكمة في أوروبا كانت يعني تتداخل في شؤون الدولة، يعني مع السلطة السياسية، ويعني والسلطة الدينية كانت تتدخل، أو في بعض الأحيان أيضا كانت تتجاوز حدودها وتتدخل أكثر مما ينبغي، وهذا تسبب في حروب بين الأديان فيما بينها، وأدى إلى خسائر كثيرة. وأيضا في هذه الفترة هذه واحدة الأسباب الذي خلى الناس أن تفكر في فصل الدين عن الدولة. وأيضا في نفس الوقت كانت بدأت عصر النهضة أو التنوير، وهذا بدوره أدى إلى الدولة الوطنية، وهي دولة ذات سيادة. وأنا أقول أن الدولة هي محايدة ويجب أن تكون محايدة كما قال الدكتور جلال، ولكن اللاعبين فيها هم طبعا من كل أفراد الشعب بكل أطيافهم وبكل طبقاتهم، فعليه وطبعا ويقوم بهذا العمل ويدفع لهم أجورهم أو نفقاتهم من الضرائب التي تجمع من الشعب الكل. ولكن في مثل هذه الدولة الكل يكون متساوي في الواجبات وفي الحقوق والواجبات، وأيضا تكون الدولة منفصلة عن الدين، لأنه الدولة الدين الذي تتدخل فيه الدولة أيضا رأيناها في دولة الإمبراطور هايلي سلاسي وتدخلها. وأيضا الدولة عندما لا تكون مستقلة ومنفصلة تظلم جانب يعني تقوم لمصلحة الجانب الآخر. فأنا أرى يجب أن تكون الدولة والدين مفصولين. الدين يقوم بأمر دينه، والدولة أيضا تقوم بأمر المواطنين أو بأمر الدولة. فلا أرى نظام أفضل من هذا، لأنه رأيناه أيضا في الغرب، يعني حصل هذه التطور والازدهار، لأنه بعد أن تم فصل الدين من الدولة والدولة أصبحت يعني تتبنى نظام ديمقراطي وتحفز حقوق وواجبات لكل المواطنين. وأيضا طبعا كانت أيضا أقامت في نظامها أنه التنافس الحر بين كل المكونات أو المكونات السياسية الموجودة أو المكونات الموجودة في الدولة، سواء كانت عقائدية أو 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 جهوية أو أو أحزاب علمانية. فأنا أيضا أتمنى أنه في إريتريا يكون عندنا نفس هذا النظام، لأنه هذا هو الطريق إلى الخلاص من الدكتاتورية، والطريق إلى التقدم، والطريق إلى الازدهار من خلال التنافس الحر ومكفول. عندما يكون هذا التنافس مكفول للكل بالتأكيد الازدهار حيكون يجد مكانه في إريتريا. ولهذا السبب أرى أنه فصل الدين عن الدولة هو شيء مهم. شكرا قرماي. دكتور سلمان، نعطي فرصة للأستاذ ولديسوس عمار، بعد كده إذا عندك تعليق في آرائهم، وفي نفس الوقت تختم لنا بعد كده إن شاء الله. تمام. أوكي، تفضل الأستاذ ولديسوس. اوكي، غني لي كذا حوار نحبره ونقحت تبل شرحوكم بحكي تسرح مخانا كل قضية نسكراز قبايا مالتيو أقل نعذب لكم وني مخنياتو
ንገለገለ ከም ታቡ ዝርአ ነጥብታት ወይ ከዓ ኣርእስትታት ኣልዒልና ክንዛረብ ግባአና እዩ ማለት እዩ። ንከምዚ ዓይነት ኣርእስትታት እውን ዝያዳ ደጋጊምኩም እዞም ሒደት ተዛሪቦም ዝሓለፉ ማለት ጠጠው ዝበሉ ብፆት በብሓደ መፂኦም ተዛረቡን እንተ ንካታዕን ፅቡቅ እዩ። ምክንያቱ ብዝገዛ ዘሎ ብምሉኡ ርእቶታት ዘለዎ እዩ ነይሩ ማለት እዩ። ግን ናብ ውሱናት ኮይኑ ተሪፉ ንዓይ ወይ ቀኒየለይ ዝደንገፅኩምለይ ማለት እዩ ብትመወዳእታ እሞ ንኩልኩም ሰላም እንዳበልኩ ሰላም ከዓ ንክቡር ዶክተር ሓሰን ሰልማን ዓርክና ብፃይና ናይ ቀለም ናይ ቅድሚ 18 ዓመት ምስቲ እስላማዊ ሸነኽ ናይ ውድባት እውን ዝያዳ ክንሰርሕ ከም ንኽእል ዘተባብዕ ቋንቋን ኣራእያን ዝነበሮ ሰብኣይ ምዃኑ ክዝክር ፈቱ። ከምኡውን ድምፂ ዶክተር ጀላልዲን ካብቶም ዝንጥምቶምን ፀለውትን ኣብዚ ሕብረተሰብ ምዃኖም ከዓ ንርኢ ማለት እዩ። ኩላቶም እዞም ክዛረቡ ዞም ሰዩ መብዝሕትኦም እቶም ዘቐረቡልና ማለት እዩ ብሕልፊ ፀለውቲ ምዃኖም ክንዝክር ኣለና። እቲ ዝመርሕዎ ውድባት እውን ፀላዊ ምዃኑ ቦታ እውን ዘድልዮ ምዃኑ ከዓ ንርኢ ማለት እዩ ብኣገባባቱ። ስለዚ የቐኒልና ነቲ ርእቶ ዛነ ሓፀርቲ እየን ዘለዋኒ ክልተ ነጥብታት ጥራይ እየን። ንሳ እቲ ሓደ እቲ ወፅዓታት ክበሃል ዘምሰየ ከይረሳዕኩ ነቲ ወፅዓታት ኩላትና እንፈልጦን እንደጋግሞን ምንቅስቃሳት ናይ እስላማዊ ሽም ዝሓዘ ውድባት ከይመፀ ንፅሕፈሉን ንንድሮን ዝነበርና ምዃኑ ክዝክሩ ተባብዕ ማለት እዩ ወይ ከዓ ዘኻኽር ፈቱ ነቲ እስላማዊ ሰልፍታት። ምክንያቱ እቲ ወፅዓ ርኡይ እዩ ማለት እዩ። ብግዜ ኢትዮጵያ ሃይለ ስላሴ ደርጊ ይኮነ ናይ ሕጂ ዘሎ ወፅዓታት እሞ ከዓ ነዚ ሸነኽ እዚ ዝያዳ ወፅዓታት ከም ዘሎ ምግላል ከም ዘሎ ክጥቀመሉ ዝኽእል ቋንቋ ይኹን እቲ ህላዊኡ ይኹን ካብ ካልእ ኩሉ እኳ ተወፂዑ ንብል እንተኾና ዝያዳ ተወፅዖ ከም ዘሎ ከዓ ሪኮግኒሽን ዘድልየና እዩ ማለት እዩ ንኩላትና። በዛ ምሸት እዚኣ ኣብ ዝኾነ ግዜ ክንዝክሮ ዘለና እዩ ማለት እዩ። ሓሰን ሰልማን እውን ጠቒስዎ እዩ ሕጊ ነቲ ወፅዓታት ሓሰን ሰልማን ፖለቲካ ከይጀመረ ኢና ጀሚርና ማለት እዩ። ስለዚ ይቕፅል ከኣሎ እቲ ሰማዕ ስኢኑ ማለት እቲ ወፅዓታት ከይተኣረመ ብዝኾነ ኣብተን ክልተ ነጥብታት ክኸይድ ሓንቲ ንራቢጣ እስላምያ ዝምልከት እዩ ማለት እዩ። ራቢጣ እስላምያ እንተዘይትነብር ኤርትራ እትበሃል ነገር ኣይመሃለወትን ሎሚ። ንሳያ ነቲ ኣብ ናፅነትን ኣብ ቃልስን ዘእተወት ማለት እዩ። ግን እቲ እምትዳድ ናይ ራቢጣ እስላምያ ኢሉ ዝሓስብ ተኮይኑ እስላማዊ ሰልፍታት ጌጋ እዩ ማለት እዩ። ከምኡ ይኮነን። እስላማዊት ኣይነበረትን ራቢጣ እስላምያ ነቲ ግዜ ክትብለፀሉ ነቲ ግዜ ክትሰርሓሉ ነቲ ኢትዮጵያ ትገብሮ ዝነበረት ጉዳይ ቼክ ክትገብሮ ተፈጥረት ስለዝኾነ ናይ ኩሉ ኤርትራዊ እያ ማለት እዩ። ኣዝማደይ ነይሮም እዮም ክርስቲያን እዮም ነይሮም ኣባላት ናይ ራቢጣ እስላምያ ነይሮም መጀመርያ እጅት ሕፅረታት ናይ ዓረብ ዘለዎስ ክቕፅል ኣይክእልን ዝብል ፀገማት ምስ ተረኽበ እዮም ስሒቦም ተዘይኮይኑ ኤርትራዊት ናይ ኩሉ ሃገራዊት ምንባራ እሞ እስላማዊ ኣይነበረትን ራቢጣ እስላምያ። እዚኣ ክንፈልጣ ነስምረላ ዝግባአና ነጥቢ እያ ማለት እዩ። ዝኾነ ከዓ እቲ እስላማዊ ሰልፍታት እምትዳድ ናይ ራቢጣ ኢና ዝብል ተኮይኑ ጌጋ ዝብል ጌጋ ዝበሉ ብፆት እውን ነይሮም
ንዓቶም ናገናዕብሎም ማለት እዩ እንተዘይህሎ ራስ ተሰማ ከይተረፉ ኣስሊም ኢሎም ግጥምታት ምስ ገበሩሎም ወይልዕ أنا إثباتات نايرا بيتا بملؤ يساتفوا نيرهم مالتي جي أسلاما يكوينو أسليم مسبلوهم إذا إيرترا نسلاما يتراين تخوينا أنا شاشيك كبر الله يلوم زمل لش سبايت يوم نيرهم مالتي كمون بزح بوتاتات مس ولد أب راقيبهم إبراهيم سلطان ولد أبن تشم كعنكفنا خمزي بلو كعنكف كمزي بلو نهزبي وين يحبرون يروم مالتي سلازي امتداد ايكونتن هانتي هاقراويت فليت ذي اسلاماويت قن ابس مدرخ الساقرتنا مبزحت ام نيروم ويكا اسلام نيروم انتخونون توسعاتات ونيريو كابي اثيوبيا مفرح ونيريو مالتي كلاتنا نخلطو سلازي تا هاقراويت مخانا خينة قدفها أسلاماويت هاي نبرة رابطة إسلامية لحدي كذا إتي نتبي كالعلا زدليخو كتقرمون زدليخو مالتيو ناي وادي سوات العيلة دكتور سلمان وين كان تقدم حجي زقلص أو دايكوني قرب بالتفلي سلس زقلصة كالعلا خزاربات زي لسلة تزارب كوي مالتيو واد سوات كأن عايش وين يعتمل كتتا قداي مهات همالي ستناي واد سوات زرب سنبر حجي هي زرب مبالو بقيقا زرب منبارو بعلو أري من يريو لومي زبالون دعنبر أري من يرو مخنياتو آني يتي واد سوات زبالكو السخاب أفغانستان يكونتن أب باكستانيا تا قداي أتا واد سوات بهالكا بزي الشريعة الإسلامية كانت محاضرة إنا يلومنا أوراق جامس حذوة اتمنقستي أي فالكم من كبلوم سأنيحو أب مودتا أفكيد اللوم مسافك أدخاتي بشريعة مكيادوم دس لذي بولو اندقنا سراويت سديدو بزح سب ميتو بزح وانت فناقيل شعو مالتي سلذي أب باكستانيو نساخة بقنع من قدون تتوبي لها من قستين أي باكستان أفغانستان أي كونتن هجتي بستسموناتي حدا مس نا إنجليز مغازين لسرح إيرتراوي انترفيو خبرن نكلوب خالق هذا عند تزاربنا مصنحنا واد سوات كأشعو سمونيات طويلة مالتها وق أو إيرتراخي إذا جهاد بهذا الودبات فرق أنا إيرترا حيزو كم واد سوات كبرأي شيء كم بشريع خم حدرأي انتبل انتاي كتب لي قومي ولا أنا مالتي وزياتي أينو على الله نقدن إحنا يقبلونينا فرق إيرترا بشريعة تم حدر يصرف دخل إيرترا تكون في فرقة بشريعة تم حدر أي نقبلن إلى مالتي هذي أب بالتوكين يرشعو قد مع سرت حمشتا سرت شدشتا عمد واج كبل حقيو مالتي حدا عمد بيلخون شميون مسو خيد نيرو أجي حدا معالتي بقات آمي بصبغ قات آمي دكتور حسن سلمان أبحانت روم عينيت مخانا يذكرن حجي مسيخ زارب نكرلو عمار كمزي لنا واد سوات هاي نقبلني لنا انتاي تبل نسخة مستبهلة نحنا خواد سوات كنقبلينا إلنا كم دينا إلو ملشو إذا قدايك كهيمة دحري واد سوات إلو تزاربوا ناينا برن مالتهم أبذانا إلومي أقلها لساناي دكتور سلمان قن المحجهم زغيركم ما تقبرون يركم واد سوات لكم حجها خي دقة مزي خبل كله
وهروب حماق أقلالس بين سمعتني ولا أنت زي ملش الله ولا أنت زي قلص دكتور سلمان حجي بعليكم أخبل سلزدلي خويا مالتي بز ترفيت صبق إنام سينا ذي تابو أيكونن اوكي يسوس اسال يغني لي ودي له بقى خلني اوكي اولا شكرا على غرفة لوعي مشترك. أنا لوعي مشترك أنا أشهد هو هذا الاسم على مسمى. أيضا أحييكم بالمواضيع التي تقدمونها. براها يعني هذه المواضيع هي مواضيع في فترة من الفترات يراها البعض من المحرمات، وآملي أن تستمروا وأيضا باستضافة الآخرين لتناول مثل هذه المواضيع. أما علاقتنا مع الدكتور الشيخ حسن سلمان ترجع إلى ما قبل 18 سنة تقريبا، وكان من الأفراد الذي دفع إمكانية العمل مع التنظيمات الإسلامية في ذلك الوقت. ودكتور أيضا يعني والدكتور جلال أيضا باعتباره دكتور يعني من النخبة التي تلعب دور كبير ولعبت دور كبير في هذا الاتجاه، فأود أن أقدم لهم شكري وتقديري للدكتورين. أما في مسألة المظالم، يعني أن كنا نتناول قبل مجيء الحركات الإسلامية، لأننا يجب أن نقر أن المظالم التي يواجهها الشعب الإريتري ليس هي واحدة، فيجب أن لا نقول وأن نكتفي أنه الكل مظلوم. لا، في أناس يعني نزلت عليهم يعني مظلمة كبيرة واضطهاد كبير عن غيرهم، وهذه كنا إن الأوضاع التي كنا نراها كانت تنذر إنه المسألة هذه حتتطور إلى على هذه الدرجة التي تطورت فيها. وأنا بالذات ونحن أو كثيرين كتبوا في هذا الاتجاه قبل مجيء التنظيمات الإسلامية بفترة طويلة. وأيضا يجب أن نقر هذه المسألة، ما لم نقرها سوف لا يستوي الأوضاع. النقطة الثانية هي بخصوص الرابطة الإسلامية. الرابطة الإسلامية من يدعي أنه هي رابطة إسلامية كانت يعني حركة إسلامية، يعني يكون مخطئ، أو لأنه لم تكن الرابطة إسلامية يعني حزب إسلامي، بل كانت حزب وطني. وأقول بملء الفم إنه لو لم تكن الرابطة الإسلامية يعني كانت إريتريا، يمكن وجود إريتريا كان حيكون في خطر. وأقول أيضا يعني فوصفها بأنه هي كانت حزب إسلامي ونحن امتداد لها، إذا كان في حد يعني يقول أن أنا امتداد للرابطة الإسلامية، لا يعني هذا خطأ، لا يمكن أن يكون امتداد لهذا الخط، لأنه هذا الخط لم يكن تنظيما وطنيا، لم يكن تنظيما عقائديا أو إسلاميا، وكان له دور كبير في قيام الكتلة الاستقلالية، وأيضا كان يقود الحركة الوطنية، وكان رأس الحربة للمقاومة الإريترية في وقتها من أجل التخلص من الاستعمار. حتى عندما كانت تعمل مع رأس تسمى، ورأس تسمى تم يعني تسميتهم إنه في مجتمعهم قالوا لهم إنه رأس تسمى أسلم، فقال إذا كان العمل مع الرابطة الإسلامية يعني الاتجاه الوطني يعني يجعلني مسلم، فأنا جيبوا لي أن الشاش وأن أكون العمة وأن أتعمم.
فهذه هي الرابطة الإسلامية. فالرابطة الإسلامية هي رابط يعني تنظيم وطني، حتى انه كثير من المسيحيين كانوا حيكون اعضائها لولا انه عدم معرفتهم للغه العربيه التي كانت تعمل بها الرابطه. يمكن هذا كان السبب الوحيد الذي في عضويتها في الاونه الاخيره، او يعني بعد تاسيسها. حتى الناس اللي كانوا لهم عضويه فيها لم يستمروا معها، والعامل الذي حل دون الاستمرار لهذه الاتجاهات كانت اللغة العربية. النقطة الثانية أيضا ذكرت وادي سوات، وعندما يذكر وادي سوات بالطبع يذكر اسمي، لأنه هذا أنا اللي تناولته في قبل 15 سنة، وهذا ممكن أرجع له كيف تناولت هذه المسألة. لكن دكتور حسن سلمان في ذلك الوقت يعني عندما يعني الناس تناولت قضية وادي سوات يعني تناولها ودافع عن هذه القضية بطريقة أخرى، لكن اليوم أيضا طرحها بطريقة أخرى، ويعني يعني رفع مسألة وادي سوات. يعني قال أنه يجب أن نتوقف عن طرح هذه المسألة. فأنا هذه طبعا يرجع له، لكن في الفترة التي تناولون الكثيرين حول مسألة وادي سوات كان من المدافعين عن الفكرة، حتى لبعض الاتجاهات لما قالوا لهم، لأنه وادي سوات أولا هي في باكستان، أنه طلبوا أن يكون له نظام إسلامي داخل النظام العلماني أو النظام العام اللي كان سائد في باكستان. ففي البداية سمح لهم، ولكن الأمور لم تمشي في الاتجاه التي كان مرسوم لها، أو سببت مشاكل، وبعد ذلك أرسل عليهم جيش. فبالتالي حصل ما حصل في وادي سوات، حصلت معارك كثيرة واقتتال كان عنيف. في ذلك الوقت أنا تقابلت مع صحفي أجنبي فقال لي إذا كان يعني وكان بيعرف في إريتريا عندنا حركات إسلامية، فقال لي يعني إذا ما إذا كان تم طلب أن يكون نفس المطالب التي طالبت فيه الباكستانيين في وادي سوات، ماذا حيكون ردكم؟ أنا قلت له هذا لا يقبله شعبنا، وأول من يطيح بهذه الفكرة هو شعبنا، ونحن لم نقبل هذه الفكرة. عندما قلت هذه الكلام طبعا تناولوني كل بحدة، وكأني أنا ضد للمطالب، وأنا أنه مؤيد للمظالم الذي عانت منه المسلمين. لكن اليوم أيضا عندما قال الدكتور حسن سلمان يجب أن لا نكرر هذا الكلام، أحسست أنه كأنه ما قيل ما قبل 15 سنة يعني كان يجب أن لا نقول، يجب أن لا نتفوه به أو نقول ذلك الكلام. فإذا أراد الدكتور حسن سلمان أن يرد في هذه المسألة فبه، وإن لم يرد فليس ليس مشكلة. وشكرا. طيب الدكتور حسن سلمان. نعم بالنسبة كان والديسوس طبعا سمعته، ممكن يحتاج إلى إجابة. بالنسبة لمنغستاب أسمروم أيضا طرح الخلفية التاريخية لمجيء الدولة العلمانية، وقالوا أنه أرى أن العلمانية هو حل، والدليل على ذلك ما نراه من الازدهار والتطور في الغرب. فبالتالي أنا أيد أنه فصل الدين عن الدولة. فهذه صمت.
طيب أنا أقول بالنسبة أول شكرا لأخوين الأخ منجستاب والأخ ولد يسوس عمار. وكما تفضلوا يعني العلاقة بيننا علاقة قديمة وعلاقة أيضا متجذرة وعميقة، ولهم مواقف خاصة الواحد حقيقة لا ينساها حتى على المستوى الشخصي. وربما كان هو الحزب الوحيد عندما تم اعتقالي في المملكة العربية السعودية، الحزب الوحيد الذي أخرج بيان وخاطب كذلك برسالة خاصة للمملكة العربية السعودية هو هذا الحزب. يعني وقتها كانوا تقريبا مع بعض، الحزب الديمقراطي حزب الشعب. فأنا علاقتي معهم فعلا متميزة، ولكن بطبيعة الحال الأطروحات السياسية والفكرية لها مسارها، والعلاقات أيضا البينية الخاصة لها مسارها. وبالتالي نحن هنا نناقش حقيقة موضوع الأفكار بعيدا عن الأبعاد الشخصية والعلاقات البينية، وإلا الاحترام بيننا موجود والتقدير قائم في كل الأحوال. أنا حقيقة ما أريد الآن أرجع إلى موضوع اللي ذكره دكتور جلال، يمكن أنا علقت فيها. وبالتالي فكرة الدولة المحايدة فكرة مطروحها بدليل أنه طارحها شخصية أيضا لها وزنها في الساحة الإسلامية. دكتور جلال يتبنى مثلا هذه الرؤية حتى ولو لم تجد مثلا السعة أو الاتساع في الحالة الإسلامية، لكن في النهاية رؤية مطروحة، فليس مستغرب أن تطرح من خارج أيضا الحالة الإسلامية يعني. لكن سيبقى السؤال، ما هي المساحات التي سنتكلم عنها في قضية الفصل والوصل يعني إلى أي مدى؟ لأن حتى لو جئنا إلى أوروبا فالمساحات تجدها متباينة جدا وواسعة، بحيث والله يمكن لبعض الدساتير مثلا في دول كثيرة جدا تنص بصورة واضحة على طبيعة الدولة ودينها، بل في الدين نفسه تجدها تنص على المذهب. في المسيحية نفسها تقول لك والله الدولة الفلانية. فأنا حقيقة رجعت إلى كثير من الدساتير الغربية التي تنص في دساتيرها على الدين مع أنها هي دول علمانية. ثم أيضا حتى أكون أيضا أكثر وضوحا الأخ منجستاب، أنا الآن لو كنت في أوروبا وأنا مسيحي أطالب بالعلمانية لأنه ينسجم مع ديني، يعني ما عندي مشكلة. المسيحية تقول ما لله لله وما لقيصر لقيصر، وتؤمن بفكرة الفصل، وهي حل. يعني في أوروبا هي حل لسببين: أول، لا تتناقض مع عقيدة الشعوب. الأمر الثاني، لا تتضمن تشريع. يعني المسيحية في تاريخها الذي عرفت به تضمنت في تشريعاتها تشريع الدولة الرومانية. وبالتالي منذ البداية، منذ القرن الثالث تقريبا، عندما دخل أوغسطين على المشهد واعتمد الدين بقيمه الروحية والأخلاقية كحالة مسيحية، واعتمد القوانين الرومانية، فظلت الوضع هكذا. وبالتالي في أوروبا الوضع منسجم لا مشكلة فيه. لكن لما تريد تنقل هذه التجربة الغربية في نشأتها إلى الحالة في المشرق، هنا ستتصادم في الواقع بشكل كبير وعميق. وبالتالي هو ما يفرض علينا مزيد من النقاش، وصعب جدا أن نتقبل النقد. صعب أن تقول لي والله نجحت في أوروبا ستنجح عندك، بقول لك لا، أوروبا والشرق شرق، يعني الوضع مختلف جدا. طبيعة الدين في أوروبا دين روحاني، طبيعة الدين في المشرق دين متسع في أفقه وفي حالته التشريعية. أول هذه واحدة. وبالتالي صعب أن نقول والله المسألة هي الحل في الفصل. النقطة الثانية، لو جئنا إلى طبيعة النشأة في الدولة الأوروبية تختلف عن طبيعة النشأة في دولنا. يعني أساسا عندما أسست الدول الأوروبية بعد حرب 30 اللي هو طحنوا فيها تقريبا المذاهب الدينية في أوروبا، طحنت بعض طحن كبير جدا، توصلوا في نهاية المطاف إلى أنه لا بد من تقسيم الدول على قاعدتين أساسيتين. هذه لم تكن عندنا. القاعدة الأولى قاعدة المذهب الديني، بحيث والله ينظر إلى الشعب في أي مذهب، هل هم كاثوليك، هل هم بروتستانت، هل هم كذا، فهذا اعتبر في تشكيل الدولة في أوروبا. النقطة الثانية، اعتبر العرق الجيرمان، الفرنسيس، الإنجليز، الكذا، فنشأت دول على أساسين مهمين. يعني كثير من الناس في التاريخ السياسي الأوروبي يتجاهلوا أو يحاولوا ما يذكروا هذه القضية. فهذا كان مريح. لما أنت والله الدولة روعي فيها المذهب الديني وروعي فيها الحالة القومية، هذا طبيعي جدا يخفف النزاعات ويخفف الإشكالات. لكن بالنسبة لنا نحن لم نكن بهذا الشكل، ولم نختار أصلا لا دولتنا ولا طبيعة خريطتنا السياسية.
ولم يراعي المحتل أصلا تركيبتنا الدينية ولا تركيبتنا الاجتماعية والثقافية. وبالتالي أن تحصل هذه الأطروحات بهذا العمق الذي نتكلم فيه في بلادنا شيء طبيعي. فما تتصور مني أنا مثلا أن أتقبل الحالة بكل بساطة أقول والله لأن أوروبا نهضت لأنه والله طبيعي جدا في أوروبا أن تنشأ هذه الحالة، لأنه لا تصادم لا مع دين الشعب ولا تصادم كذلك مع قوميات المجتمع. وبالتالي هذه المسألة على كل أنا أقول نحتاج فيها الأخ منجستاب إلى مزيد من المناقشات ومزيد من الفرص. في نهاية المطاف الشيء الذي أريد أن أقوله، سوف لن نحصل نحن على كل ما نريد، ومن الصعب جدا أيضا بقية الأطراف أن تطرح علينا أن تفرض علينا كل ما تريد. يعني هذه معادلة سياسية نحتاج على كل إلى أن نشتغل عليها مع بعض. بالنسبة للأخ ولدي يسوس عمار فيما يتعلق بالرابطة الإسلامية، يعني أنا في الورقة على كل تناولتها ضمن الهوية الإسلامية كهوية ودورها في الحالة الوطنية، فذكرت موضوع الرابطة. ربما الأخ أبو العباس ذكر قضية الامتداد، وعلى كل هي قراءة كل واحد يختلف فيها. فإذا أردت أن تقول هي حركة إسلامية بالمعنى المعاصر إنه والله حركات الإسلام السياسي، اتفق معك بأن هي لا تعبر عن هذه الحالة، لأن طبيعة نشأتها طبيعة تكوينها هي عبارة عن حالة الهوية الإسلامية في إريتريا، يعني تعبير عن الهوية أكثر مما تعبير عن الحالات الإسلامية التي نشأت بعد ذلك في مصر وغيرها وتبنتها الحركات الإسلامية. فعلى كل القراءة ممكن أن تكون قراءتك لها وجاهة في أنه الحالة الإسلامية كانت تعبير عن هوية إسلامية جامعة لعموم المسلمين في إطار حالة وطنية، فما في مشكلة. على كل إن شاء الله نتفق معك في هذا الموضوع وما في كبير خلاف. يعني بالنسبة لوادي سوات، وادي سوات أنا حقيقة يمكن ما أثير أول من قبلي أنا، ولكن لما أسمع إن والله وادي سوات يثار في فترة من الفترات وتحصل عليه ضجة ثم الناس تتجاوز هذه الإشكالية، ويبدأ مرة أخرى أيضا يذكر نفس وادي سوات، فمن هنا كان الرد على السؤال، وليس إنه أنا إثارة للتاريخ القديم. أنا أشرت إنه والله هذه المسألة طرحت قبل هذا والناس تجاوزتها ولم تحاول أن تقف عندها كما تفضلت كثيرا. لكن أنا أسأل سؤال أخ منجستاب، يعني لو قلنا والله وادي سوات هنالك دولة باكستانية يشكل فيها المسلمون ما يقارب فوق 95% مسلمين، وانفصلت على الهند، وهي تريد تقول انفصالها على الهند هي وبنغلاديش كانت تريد أن تحكم بالإسلام مثلا، ما الذي يجعلها بعد ذلك دولة علمانية؟ يعني سؤال طبيعي جدا، لماذا يكون محرم على المسلمين في دولة فيها 90% يحرم عليهم أن يحكموا بالشريعة، وإذا قام وادي من الأودية والمكون من المكونات طالب بالشريعة نعتبر هذه إشكالية؟ يعني أنا أتفهم لما يقول لي واحد في إريتريا والله يا أخي صعب جدا في إريتريا هنالك حالة من المجتمع الثنائي، أنتوا كيف حتفرضوا علينا خياراتكم؟ لكن لما أجي أتكلم عن باكستان المسلمة وعن بنغلاديش المسلمة وأتعجب من أن يكون في من يطالب بالشريعة، هنا تكمن المشكلة الحقيقية في أن المشكلة ليس مع الإسلام السياسي ولكن مع الإسلام ذاته. يبقى هنا في إشكالية في إطروحاتنا، يعني ليست القضية في أنه والله طرحنا للإسلام في مجتمع متعدد، بل الإشكالية تبقى في موقف عقائدي أو موقف أيديولوجي من الدين نفسه. وهذا ما يجعلنا دوما نقول بأن والله الذين يطرحون العلمانية وينادون بمطلب فصل الدين عن الدولة في حقيقة الأمر سيجدون أنفسهم يصطدمون بالموقف من الدين كدين وليس من الحركات الإسلامية ولا من الحالة الإسلامية. وبالتالي هذا يمكن أنا ما يمكن أن أقوله في موضوع سواء وادي سوات أو كان الحالة الأفغانية أو الحالة الباكستانية. نحتاج حقيقة أن نعيد النظر في أحقية هذه الشعوب في أن تطالب بهويتها، أن تطالب بعقيدتها، أن تطالب بشريعتها، ولكن أن تكون هنالك والله الجيوش الأمريكية تتمدد من الولايات المتحدة الأمريكية إلى جاكرتا شرقا
وتحاول أن تفرض أنظمة سياسية وتفرض على هذه الأنظمة طبيعة أيديولوجية معينة وتكبت هذه الشعوب في أن تطالب بهويتها وشريعتها، هذا أعتقد نوع من الظلم الذي يقع على هذه الشعوب، ويتطلب بطبيعة الحال هذا نوع من الإنصاف. وبطبيعة الحال هذه الشعوب ستسعى إلى أن تتحرر مما يكبلها ومما يفرض عليها من الخارج يعني. وشكرا. أنا أختم على كل الإخوة، أشكر الإخوة جميعا حقيقة على تساؤلاتهم وعلى استفساراتهم، وأشكر كذلك المتداخلين سواء اتفقوا مع الطرح الموجود أو اختلفوا معه، وأعتذر جدا لأي سوء فهم يعني حصل نتيجة المناقشات أو النقاش الذي دار، والاعتذار للمرة الثانية لأخونا عبد الله جمع، وله كل الاحترام والتقدير إذا فهم من بعض العبارات إنه فيها نوع من الحدة وفيها نوع من العنف كما يقولون اللفظي، فأنا أعتذر حقيقة للمرة الثانية، وتحياتي لكم جميعا وشكرا. يغني اللي نخلتكم زمدنانا كاب نوع جزيات حيزو كم زلوه عبي بفلاي أنا أب شجر أب مأسرتي أب سعودية أب زنبر كله تي بأواج ملكعني كفتح زم حسنا دمسو زسمعن سلفي هزبينيرو جن أبزي حساب مجتاويون بحساب حساب مزررابينا نقبل زلنا أزد ما كله تخالق زلنا زمدناتات أب كلمة زقتو أيكونن تي دكتور جلال وينز حتتوب زعباتي تي سكلارا وسرعات ويك تي امنتن دولة مفرلاي زبل إذن إذا حد مرآة حدا كابتوم بتعمي زر يولوليات أكاديمياويان مخ كاوس زي كونه كاوش تي امنت كمزيلو مقرابو نجزع رسو بحسب نزارب مهلاونا حسابنا حسابنا وهاب مهلاونا يخاطر تعوي ترئيو انتايو تي ناي كفليو على كنفليوم على النان بالويك امنتن هاي دولان كلت كفالاليو زلوم هلونا ثاتيوم نبلوي ازي نجزع رسو اتي ناي كنز اتي بايتا ناي مفلايم وسبحتنا في مفلايم سقاب ابي احنا بزعبا اب اوروبا انت داخل نزارب كوينا اب اوروبا اتي امنت بزعبا منفس مبركاب وحليفو اب كالي اب قطباديو اب خال تفعلالي مسالات دي بزعبو زاتو ايكون بعصارو اب امنتهم تراي اتي ناي قيصر ناي كريستوس وي ناي املاخنا املاخ زبلي سلازي اب كمز عينت كونتات اتي ناي مفلاي قليل يخون امونغو خلتياتهم اب اوروبا نزي يدقفو ايام سلازي كسرح كايخلو جن اتي اب اوروبا زتخايدو معبلنا زرغاده ازي تمكروزي كمزلو نابانا كنتكبرو صقمي مخنياتو اتي هايمانوت اب اوروباويان كنت زبلكو منفساو خينو ابانا جن اب امنت اب تراي توسينو زي كونه اب قطبانا اب تمرتنا اب مسل اب قبؤات اب قنوع اب زي قنوع كنت اب كلهم ابتي محبراون بوليتيكاون منبابرونا اب كل زاتو سلازخونه بقليلو بخمزناتهم زر ايكونن اتين 30 عامت زي تخايده وق نغزع رسو تمخنياتو نعون مفتحي لهم زوسدوه تخفليون كلو حجي كلتا نغير ما قميتو تستطقموا له مسرت ناي مفليوت حدا بهايمانوت كاثوليك زبله اب كاثوليك تخا ابتي بروتستانت اب بروتستانت اذا مالت جن اب اوروباوين انتخونه اتي امنت
أبتي دولة يلن مالت أيكون لومون انتخونه نايجلنا إوروبا قوامات انتدا أوسيدنا شتا ويون حبري نايت زختلو امنت أبتي قوامن نرخبو إنا سلازي تشريشو زي تفعلالي أيكونن اتساقم أبواني فيهم كفليو أبز تبقسو جن أب كلت نجارات بسرت جيروم يوم مغيلهم تفعلاليهم فلاليهم مبكلته أب هايمونتن أب مبقولن قاليو بمبقولو اتناتو دولة عقيمو قاليو دما بتأمنتو إزي نتشجرهم كقالوا خيلو جن نحنا أبقى عمانا بخمس ناسهم زقوموا الجباب دينا قيمنا كم حبرة سب إزي نقدر عرسو أبقى متكعتو زلوا سلازي إزو قد دايزي نخصالي كن قصلون نخنكات علون نخريون دما يعدم عنه كمو نحنا زين نقربو زلنا كله إتي إن مستزلنا كون النتعب قمت بموتاو كله إتي إن دوليون كله نتحسبون نركب مالت أي كونن سلازي إذا حساب زي بقصالي حساب كن الله وطن نمبر إتي أب أوروبا سرحة أبناء مسناتهم كون النت زت عامل نتناتهم كون نتن سلز مثل شجر أي نبرهم إتي أب أتهم شجر أي جبرن إنا سلازي امنتن دولان كفالالو علو النبلوجن تكون النتنا خم تكون نتهم سلزي كونه زي كون النتنا زي أبقمت متى بقصالي إذا قد زي كفت نختعن كفت من الزبن كخون علو بزعبا تي ولدسوس زرعادو بزعبا حزباوينت ناي هاجراوينت ناي ناي رابطة إسلامية بزح زسحاح بنا أيقونن أنا وين بنسائل على الكون جن تناي رابطة إسلامية حجر قداي حجر زتقالله أو قداي حجر التقاليلو قداي مسلاتن ربحتاتن ناي مسلمين بزحاقو فنيرو إلى كرئيخ اللي يخون إذن كابتي هاجراونتون هاجرا بحيد بحادو ببالون ملؤ كا ني امنتاوي سلفيو ون دبل ايكونن يخون جنا ابز بزح زفلالينا قداي ايكونن بزعبا قداي وادي سوات تلاعيلو العلم بر كاب نوح وان تستزاربنا لون كاب نوح وان قد منوح وان زنبره قدايو جن أبزي انتاي حجي كمصي نيرو نزس انت زي مصانا عايو حايش كمصي يبلون إلى تغيسايو إذا قدايزي وادي سوان دحريت إكاب هندي مفلايون تسعى كميتي نايتي هزبي امنتو مننتو إسلاماوي نيرو سلازي نزح التوزي محتاتو نزي مسل زي محتاتو سقم أي نبرنجن نزح التوزو سلازي حتتين نعوون مقوام إلكاز مسا وينتيناتو طلب مقوام إلكاز مسا زي كونه نقز عرسو بقندو نتي اسلمنان مقوام إلوز مسا كابتي ناي معراب وغناتيو أبزي زخونا يخون مننتهم محتاتهم مسلوم مخانو ماني يدلينا كابزي حليفو جن العزيز خيد قداي أيكون انتزال عالكو أب كوبون كوب عينة حتوتات وين أبكال بوتاتات أب أفغانستان هون أبكال ميهالو بزمل كعينان ريو سلازي نايتوم حتتي مسلوم من فاقوم زي كونه بمسرته نتأمنت مكالن مكلخالن نتأمنت مقوامن إلكا بالمعراب زببر وستتات مخانو يكي جلس زدلي طيب أنا كانت عندي أسئلة لكن حتى أسئلتي تكون يعني ضمنيا تكون يعني أجبت عليها وأيضا سئلت أيضا ضمنيا شكر خاص يا قرماي شكر خاص يا أخي
بذلت جهد كبير، نشكرك شكر خاص، فعليه ما قصرت. ولكن أنا سؤالي هو كالتالي: حتى كثير من الأكاديميين الإسلاميين مثل الدكتور جلال أيضا، حتى الدكتور عبد الله أحمد النعيم أيضا يطرح قضية عنده كتاب يقول الإسلام والعلمانية، هو بالإنجليزي Islam and the Secular State. فهو بيقول إنه المسلم أن يعتقد عقيدته بحرية وبإخلاص دون أن تكون عليه وصاية من الآخرين، مثل ما كنا نراه في بعض دول الخليج. يعني يقول يحتاج إلى دولة علمانية، والدولة العلمانية طبعا في سياق مختلف، في سياق تاريخي مختلف، ظهرت باتجاهات مختلفة. اليوم العلمانية المتزمتة والمتشددة التي تنزع الدين من الفداء العام توجد. على سبيل المثال الدولة العلمانية الفرنسية، أيضا الدولة العلمانية الأمريكية من النظرة الليبرالية، ليس هي متدينة، لكن تسمح كل الديانات أن تمارس مشاعرها، وتوجد يمكن آلاف المساجد والمجامع، وأيضا الاتجاهات أو وسائل تعبير عن التدين، أيضا هذه هي علمانية. فبالتالي ألا ترى دكتور حسن سلمان إنه العلمانية التي تقف يعني مسافة واحدة من كل الأديان وتسهل لكل الأديان لكي تمارس كل شعائرها، وأيضا لكي تمارس عقيدتها بحرية، وأيضا تقوم بكل التسهيلات العلمانية من هذا النوع. أيضا يعني أنت في أحدى لقاءاتك أيضا يمكن العلمانية إن لم تسميها بالاسم سميتها بالوصف، قلت إنه نريد إنه النظام السياسي الذي لا يعني يكون يعني يقف مسافة من الكل واحدة. ف ألا ترى أنه يعني إذا كان نحن أوجدنا علمانية التي ليس هي علمانية الغرب، ليس هي علمانية الشرق، أيضا ذكرت العلمانية الأتاتوركية، لكن علمانية أن تتماشى مع الواقع الإريتري وتقف مسافة واحدة من كل الديانات وتسهل لكل الديانات لكي يعني تقوم تنشر ثقافاتها، يعني أن يعم التقوى في الذي يعتقدون دينها والذي لا يعتقدون دينها. إذا كان في علمانية تسمح بهذه المسألة، إيش المشكلة في هذه العلمانية؟ ألا تكون يعني سبب لازدهار والتقدم للشعب الإريتري؟ اكتفيت أنا سؤالي. راح ترجم كلامك ولا كيف؟ بحس زبالة يعني أنت عارف نستني حيث بزحات دكتور جلال وين كي ترفه حدا علماناوي مالت هايمانوت كاب رجعت علماناوي نبلو دلنا تي امنتن هايمانوتن زتفلي مخاني أتا تسمع بعلماناوي أبقليو امنت زي بلو إن كسمع سلزخيل قلنا إحنا امنت زي بلو علماناوي انت داخوينو مالت انت داخوينو كم إريثراوانا عندليونين هوني بالآن بوغني قل انت أبتفعل عليه التاريخ ناي ممسع ناي علماناوي دولة كاب بزمسألو ديري حتى فعل موديل رئينا لنا حدا موديل بتعمي زيناي فرنساي موديل كوينو اتي امنت ولا وين كابتي public sphere كابتي ناي هزباوي وغنا كابيت تمهرتي
ኣብ ሕክምና ኣብ መንገዲ ኣይብልን ይኸውን ግን ኮታ ኣብ ኣብያተ መንግስቲ ናይ እምነት መግለፂታት ክርአዩ የብለውን ጣግያ ክርአ የብለውን ሕጃብ ክርአ የብለውን እዞም ናይ እስራኤላውያን ይብሉ ድዮም ኣይብሉን ኣይፈልጥን ታንእሽተይ ጣግያ ብርእሶም እዚ ክርአ የብሉን ዝብሉ ኣለዉ ብካልእ ከዓ ዕልማናዊ ኮይኑ ኣሜሪካ እንተደኣ ወሲድና ካብቲ ሊበራላዊ ኣተሓሳስባ ናይ ክልቲኡ መንግስታት ተበጊስካ ኣብቲ ሃገር ዝኾነ ሰብ ንዝደለዮ ከምልኽ ዝደለዮ ክገብር ብእምነቱ ዝኾነ ይኹን ከይመፆ ነዚ መርኣያ ዝኸውንካ ኣሽሓት መሳግድን ቤተክርስትያናትን ዝተፈላለያ ናይ ዜና ትካላትን ብእምነት ጥራሕ ክሰብካ ዝውዕላ ኣለዋ ስለዚ እቲ ዕልማናዊ ሓደ ንሕና ከዓ ኣብ ሃገርና ካብ ኩሉ እምነታትና ሓደ ርሕቀት ዘለዎ ንኩሉ እምነታትና ክዓብን ክድንፍዕን ንኣመንቱ ብቑዓትን ቁኑዓትን ፅፉፋትን ንፁሃትን ኮይኖም ክኸዱ ዝገብር ብማዕረ እዚ እምነታት እዚ ከዓ ኣብ ኩሉ እቲ ንኩሉ መሳለጥታት መሳለጥን መዘርግሕን ዝኸውን ትሕተ ባይታታት ንኩሉ ዝገብር ዓይነት ዕልማናዊ ስርዓት ክህልወና እንከሎ ኣብ ኤርትራ ናይ ዕብየትን ብልፅግናን ዶ ክኸውን ኣይክእልን ካብቲ ዘሎ ሞዴል እቲ ንዓና ዝመስል ወይ እውን ምስቲ ናህና ኩነታት ኣምፂና ብዝሰማማዕ መንገዲ ከነምፅኦ ንኽእል ኣብዚ እውን ብዙሓት እስላማውያን እውን ይብሉ ከም ዶክተር ዓብደላ ዓሊ ነዒም ኣብ እስላም and secular state ኣብ መፅሓፉ እንተደኣ ሓደ ሰብ ንእስላም ይፅሒፉ ንሱ ሓደ እስላማዊ ብነፃ ብዘይ ዝኾነ ተፅዕኖ ብዘይ ዝኾነ በዝን ኪድ ዝብል ብነፃ እምነቱ ከረጋግፅ ዝኽእል secular state ጠቃሚ እዩ ንእስላም ይብል ስለዚ ምስ ከምዚ ዓይነት secular state ወይ ዕልማናዊ ስቴት እንታይ ፀገም ኣለዎ ኣብ ኤርትራ ንዕብየትና እቲ ኩሉ እቲ secular ክበሃል እንከሎ ካብ እምነት ዝረሓቐ እምነት ካብ ሕብረተሰብ ዝፍሑቕ እምነት ካብ ሕብረተሰብ ዝምንዝዕ ሕብረተሰብ እምነቱ ከየካይድ ዝገብር እዚ ማለትና ዘይኮነ ብኣንፃሩ እምነቱ ንክገብር ብእምነቱ ንክኮርዕ ብመንነት እምነቱ ንክዓቢ ዝገብር secular ስርዓት እንታይ ፀገምና እንተሃለወና طيب على كل أنا أظن قبل خلال هذه الندوة الطويلة يبدو الجدل حول المصطلحات سيظل قائم. أنا طبعا العلمانية عندي فصل بين سلطتين وليس فصل بين دين ودولة، دي يمكن عشان تكون بس على الأقل عند الناس واضحة. يعني أي بلد يوجد فيه سلطة دينية الكنيسة لها سلطتها وتمارس نزاعات أوروبا اللي كانت معروفة يحصل فك اشتباك بين السلطتين قانونيا، هذه عند العلمانية. باقي الأشياء اللي قاعد تحصل هو عبارة عن تطور في المفهوم الإجرائي للعلمانية. يعني دخلت بعد ذلك من الثورة الفرنسية دخلنا في اللادينية ولم ندخل في العلمانية التاريخية المعروفة. يعني في البدايات العلمانية كانت فقط فك الاشتباك بين وجود سلطتين متزاحمات، دي تقريبا أولا عشان تقبل الصورة واضحة. وبالتالي ما بعد هذا الوضع وما قاعد تطرحه الآن هو مسألة اللادينية. يبقى اللادينية هل ستكون على مستوى الدستور فيكون الدستور لا علاقة له بالأديان؟ هل حتكون على مستوى الفضاء العام بحيث المجتمع لا علاقة له بالأديان؟ أم ستكون على مستوى الوضع السياسي فالعمل السياسي لا صلة له بالأديان؟ أم سيكون الفصل على مستوى الأفراد بحيث والله السلطة تقتحم حتى هذه الورقة يمكن أنا حرصت في البداية أن أركز على مستويات الفصل حتى تتضح الصورة. كلامك صحيح أخي قرماي في إنه والله في مستويات ما تطرحه أنت قد يتحقق في نمط من أنماط اللادينية بمعنى من المعاني. يعني مثلا التصورات، العقائد، موضوع العبادات، موضوع القيم الشخصية، موضوع الأحوال الشخصية، هذا كله يمكن أن تتيحه لنا كما تفضلت أي نظام يقول والله أنا محايد تجاه الأديان.
يعني ممكن يحقق ذلك. فالمسلمين يكونوا أحرار في عقائدهم، يذهبون إلى مساجدهم، يذهبون إلى الحج، يطلعوا زكاتهم، موضوع العبادات ينتشروا فيه بالشكل الذي يريدون. صحيح هذا يمكن أن يحقق، وهذا أيضا ليس بسيطا. يعني أنا ما أريد أن أقلل من هذا الشأن، لكن سيظل أخي جرماي الجدل قائم حول المستوى الرابع في الجانب الديني الإسلامي، حول موضوع الشريعة اللي فيها الحقوق وفيها الحريات وفيها القيم الدستورية وفيها نظام سياسي وفيها اقتصاد وفيها تشريعات قانونية من الحدود وغير. هذا المستوى غير موجود في باقي الأديان، يعني هذا المستوى تحديدا غير موجود في باقي الأديان. فلما أنت تقول والله أنا أقف على مسافة واحدة من الأديان، في حقيقة الأمر لم تقف على مسافة واحدة، لأنك تعاملت مع كل الأديان بمفهوم الدين المحدد اللي هو الذي يختزل في الجانب التعبدي أو الجانب الروحي. وبالتالي هنا أنا أقول حتى أنت تقول أنا أقف مع الجميع على مسافة واحدة، ينبغي أن تستصحب طبيعة الدين الآخر اللي هو طارح نفسه بمستوى معين وتتفهمه وتتقبله. أديك مثال بسيط حتى تتضح الصورة. لما يجي نظام علماني في إريتريا ويبني النظام الاقتصادي على الربا مثلا، النظام الاقتصادي على الربا، ثم يجعل مسألة بناء البيوت وبناء العقارات وإحياء المدن على أنه أنت تقترض من البنك. المسلم يرى أنه والله أخذ القرض الربوي من البنك الحكومي هذا بالنسبة له حرام. أنت بطريقة غير مباشرة ودون أن تحس، طبعا دون أن تحس بأن والله في إشكال حقيقي بالنسبة للمسلم من خلال التشريع أنك حرمته من أن يبني بيته، وبالتالي ستكون الدولة كلها بتشريعاتها تخدم طرف بعينه حتى ولو لم تزعم أنها طائفية. فده نموذج بسيط. وبالتالي أنا هذه الإشكالية تحديدا، إشكالية التشريع، وكيف أنت تحاول أن تتجنب في التشريع ما يؤدي إلى عزل فئة من الفئات ألا تستفيد من ما هو متاح في إطار الدولة. وأنا يمكن ضربت الآن فقط نموذج شنو؟ نموذج واحد فيما يتعلق بالجانب الربوي. يمكن أن يجيك هذا المثال في التعليم، يمكن أن يجيك هذا المثال في كثير من القضايا. على كل ستجد المسلم عندما لا يجد مثلا التشريعات منسجمة مع طبيعة دينه حينها سيجد نفسه معزولا. هذه المساحة بطبيعة الحال أنا ما حأقول إنه والله نحن سنوفق من الوهلة الأولى إنه والله هذا الكلام سيجد أرضية، لكن أنا أقول سيظل هذا موضع جدل بين المفكرين وبين الدستوريين وبين السياسيين في إريتريا حتى نصل فيه إلى مستوى من التوافق. ولو مثلا يقال والله أنتم يا مسلمين والله يجوز لكم أن تحكموا مناطق بعينها فيها أنتم أكثرية، فيها أنتم والله في برلمانات إقليمية معينة، حكموا ما شئتم، لكن لا تحاولوا أن تفرضوا تشريعاتكم على الآخرين. هذا كله منطق مقبول، لكن أنا ما أطرحه هو إشكال حقيقي وليس إشكال نظري. يعني هذه الإشكالات ستنزل إلى المستويات الدنيا، ستنزل إلى التعليم، ستنزل إلى الاقتصاد، ستنزل إلى العلاقات الاجتماعية، ستنزل إلى منظومة الحقوق وكيف ننظر إليها. كل هذا متاح على كل في الشريعة، لكن كثير من الناس لأنه ما مطلع ربما على مسألة التشريع وعلاقتها المتشابكة في كل الحياة بيقول لك والله يا أخي وين مشكلتكم إذا نحن والله أقمنا نظام يقف من الجميع على مسافة واحدة. وشكرا. لو سمحت لي، هل تسمح لي بالمداخلة؟ بعد ما ننتهي من هذه خلاص، يعني مداخلة موجودة، لكن يعني عشان نلتزم عشان هي مرتبطة بنفس الكلام. ايوه حتتكلم، ما فيها مشكلة. انا حترجم الكلام هذا وحاعطيك. لا قصدي لو ترجمت بعدين كله مع بعض، هذا اللي أقصده. إيش رأيك؟ اوكي طيب. لأنه تعريف المصطلحات مهم جدا، يعني لأنه الآن العلمانية ما المقصود بها؟ هي محل خلاف في العلمانية. لكن أنا عايز أتكلم في قضيتين بس يعني حاليا. قضية الدولة المحايدة، وقضية تعريف إريتريا كإسلاميين. يعني أنا الآن اتجاه إسلامي، فإريتريا هذه لأنه قاعد ألاحظ في كلام عام ما يطلق على الدولة الإسلامية بشكل حقيقي.
احنا قاعد نتكلم في قطر معين اللي هو إريتريا بحدودها الجغرافية. إريتريا بحدود الجغرافية دي إيش هي يعني؟ لازم نتفق على تعريفها. هل هي دولة إسلامية؟ بالتأكيد ليست دولة إسلامية. فيها مسلمون ولكنها ليست دولة إسلامية. هل هي دولة مسيحية؟ بالتأكيد ليست دولة مسيحية ولكن فيها مسيحيون. هل هي دولة وثنية؟ بالتأكيد ليست هي دولة وثنية لكن فيها وثنيون. إذن الدولة في حد ذاتها، إريتريا دي في حد ذاتها كدولة، دولة لا نستطيع أن نسندها إلى دين بعينه. وما دمنا لا نسندها إلى دين بعينه ما نستطيع نقول يحكمها هذا الدين، دين محدد. من هذه الزاوية أقول إنه الدولة المحايدة، والدولة أنا ما عايز أمشي في التعريف الأكاديمي بالشعب وأرض وسيادة وإلى غير ذلك. الدولة خلي أبسطها في مفهومها البسيط اللي هو جهاز إداري، يعني جهاز إداري يدير شؤون المسلمين والمسيحيين والوثنيين. دي هي الدولة اللي أنا أقصدها في هذه البقعة من إريتريا، في هذه البقعة من الأرض اللي هي إريتريا. في تعريفي أنا بالنسبة لإنزال الدين في إريتريا، لإنزال الدين يعني إنزال الدين تطبيقه على واقع الحياة، بالنسبة لي إريتريا هي دار التمكين الدعوي وليس دار التمكين السياسي. يعني الإسلام يعطيني ممكن تعيد للثغرة هذه الجملة هذه؟ إريتريا دار التمكين الدعوي، يعني الحوار الديني، الدعوة، أدعو الناس الآخرين ويدعونني هم أيضا، أدعو الناس الآخرين إلى ما أعتنق، وليس دار التمكين السياسي، ليست الدار التي أنا أتمكن فيها سياسيا أو أمكن فيها فكرة سياسية عقدية أنا أحملها. من هذه الزاوية أسميها دولة الحياد أو أسميها دولة التوافق الوطني. هذا بالطبع ما بيعني إنه أديان المجتمع لا دخل لها في تشريع المجتمع، كلها حتشارك، لأنه القانون في حد ذاته من فين مصادر القانون؟ القانون هو بيأخذ عرف المجتمع ومعتقداته وثقافته وتقاليده زائد المواثيق الدولية يعني. فالدين حيكون موجود ويكون مشارك، لكن الدولة كدولة ليست ذات صبغة دينية معينة. سميها علمانية، سميها شيء، دي شيء ثاني يعني ما بعرف انت، لا يعني الاسم دي شيء ثاني. لكن الدولة هي دولة إدارية. حتى احنا في الفقه الإسلامي، يعني في الفقه الإسلامي مثلا الدكتور حسن سلمان بيعرف وغيره، الفقه الإسلامي عندنا مصطلح اسمه دار الإسلام ودار الكفر. يعني هل هي من هذا النوع ولا من ذاك النوع؟ هذا جدل آخر. على كل حال أنا ما ودي أتوسع فيه. المهم إنه إريتريا هذه البقعة اللي اسمها إريتريا دي اللي صنعها الاستعمار الإيطالي وركبنا فيها مع بعض، نسميها إيش؟ هذا هو ما أختصر فيه عشان ما أطول كثير. من هذه الزاوية هذه الدولة هي دولة محايدة بالنسبة لسكانها من حيث الانحياز العقائدي وليس الانحياز الحقوقي. الانحياز الحقوقي الجميع يتمتعون بحقوق الدولة. الدولة دي كيف تكون، كيف تتأسس، كيف تسهم فيها الأديان، كيف تسهم فيها الثقافات، كيف تسهم فيها التقاليد، كل هذه القانونيون والدستوريون والبرلمان الإريتري والأحزاب والمثقفين والكتاب يتناقشون فيه من أجل خلق مجتمع متعايش متسالم فيما بينه. هذه هي النقطة السياسية الأساسية اللي حبيت أوضحها في هذه المداخلة، بعيدا عن النقاشات الفكرية العامة اللي قاعد ندخل فيها. وشكرا لكم.
شكرا يا دكتور، شكرا. أوكي. حقيقة كلام جميل وكلام فيه مقاربة ممتازة يعني إن شاء الله. أنا أعتقد أن الدكتور لامس كثير من النقاط التفصيلية التي تتنزل إلى الواقع، ويمكن أجاب على نقطة مهمة جدا اللي أنا حولها كنت أدندن منذ البداية. يعني لست ممن يقول إنه والله نحن بصدد دولة إسلامية أو بصدد التمكين الإسلامي الكلي في الدولة الإريترية، ولكن نفس الجزئية هذه اللي أثرتها جزاك الله خير فيما يتعلق بالإجابة على نقطة التشريع وموقف الأديان، وأن لا يكون هنالك موقفا متصلبا من أديان المجتمع وأعرافه وثقافته، وأن تنبع القوانين والتشريعات من قلب هذا المجتمع. أنا أعتقد جوهر القضية كلها هو هذا الكلام، وشكرا. وايضا الكلام اللي اخوه قال له اخونا دكتور قرماي، الكلام اللي قال وهو يشرح العلمانيه، هذا حيدينا يعني مجال ان يكون هنالك بنك ربوي. الاشكاليه اللي ذكرتها الدكتور حسن، ان يكون هنالك بنك ربوي بجانبه يكون بنك لا ربوي، لانه في يا ريت يتقبلوها. ايوه. عندنا نموذج اثيوبيا، عندنا جيد نموذج اثيوبيا. حاليا في اثيوبيا في بنك لا ربوي مقابل بنك ربوي، والبنك اللا ربوي والبنك الربوي يكون تحت البنك المركزي الإريتري. البنك المركزي الإريتري حيضع قوانين كيف يدير المجموعة. هذا إذا لم نأخذ بمذهب الأحناف يجوز التعامل بالربا في دار الكفر إذا اعتبرنا إريتريا هي ليست دار إسلام يعني، وأبحنا للمسلمين أن يأخذوا ويتعاملوا بالربا من في دار الكفر، لأنه المسألة بتتوقف على تعريف إريتريا. ما دمنا لم نعرف إريتريا بأنها دولة إسلامية ومجتمع إسلامي، فللأحناف مجال في هذه المسألة أن يعطوا حق الاقتراض من البنك الربوي والتعامل به يعني. وإحنا كإسلاميين يجب أن ندرس هذه الفتوى أيضا ونبحث فيها من أجل أن لا نضيق على مسلمين في إريتريا. هذا من ناحية. لكن المجال اللي ذكره قرماي إنه العلمانية اللي طرح أو الصورة اللي طرحها هو هو سماها علمانية، لكن لا مشاحة في الاستراحة، فلتكن هب أن أبانا حمار، فليسميها أي اسم يعني. ستتيح مجال أن يكون هنالك البنك اللا ربوي مقابل البنك الربوي. ستكون المدرسة اللي تطبق التعاليم الدينية مقابل المدرسة التي لا تطبق التعاليم الدينية، والتعليم يكون حر، والسوق يكون حر، والدين يكون حر، والأحزاب تكون حرة، والجميع يكون حر في إطار الأديان والمعتقدات والثقافات للمجتمع الإريتري، بحيث لا يكون للشذوذ وجود واللواط وجود في المجتمع الإريتري. وشكرا. جميل جدا دكتور جلال. المهم أنا طالما الفكرة هي شو نسميها ما شئنا، لا مش ما عندنا قضية بالعلمانية. أيوة، المهم يكون أجريمنت، اتفاق. أيوة. هو بالضبط عفوا قرماي، نحن يعني في حزب حادي بالضبط عندنا يعني مقال منشور يعني عن رؤيتنا تقريبا بالضبط هو نفس الكلام اللي قيل. نحن ما في اختلاف جذري في الموضوع. نحن قاعدين لما نقول ما عايزين نطرح شعارات وعايزين برامج، ده الكلام اللي قلناه اللي هو الدولة. خلاص كويس دكتور. بس عايز اقول للدكتور جمع عبد الله ما دامت جاء، انا عايزك تطرح هذا الشيء من زاوية إسلامية. انا بطرحه من زاويه اسلاميه. ليش؟ موجود هذه المراجعات منشوره. انا حرسل لك المقال. لا هو موجود من ناحيه اسلاميه. لا من ناحيه اسلاميه موجود. هو موجود. لا انت دكتور جلال الحوار النقاش ما حينتهي اليوم. ايوه دكتور عبد الله، بس عايز اقول لدكتور عبد الله لو سمحت، معلش انا شويه تجاوزت لكن اسمح لي. عايز اقول لدكتور عبد الله انت كاسلام اطرحها كاسلامي، ما تطرحها كاني انا تخليت عن الاسلام وجئت في مجال آخر، سميت الإسلام أيديولوجية وأنا تخليت عنه لأنه ما عايز. نحن ما قلنا تخلينا عن الإسلام. معلش يا جماعة، معلش دكتور جلال، دكتور عبد الله، نظرتنا أنا خلاص راح أترجم الكلام بالاختصار اللي قاله. على كل حال بعدين في العامة نتكلم فيها. وشكرا دكتور حسن سلمان. دكتور حسن سلمان بتاعنا زورب حوتم في اللاي أمونجو كلت سلطان يزردو أنتي مفللاي أمونجو امنتم
دولان غير أي كون زوسدو كلته شنخات بسلطان نيروم بحبار كوينوم كخدو سلازي كالو تفعل اليوم مالتيو دحر الثورة فرنسا جن زي امنت النت ابتي امنت زي مختال يو ابتي وشتتي وشتتي سكليرا وسرعات ويتي علمانا وسرعات مزمسي لك عيو كم تزبهال بدرجة امنت سيفلاوي عقدقاتي مسلاتي كل زيتات كخبر خلون إذا خرجاجس يكالي خل خون جن زي مسلات زي إذا ناس النت زي بحقيتات كن اب ابتي حقتات ناي محصاصن ابتي محقتا ابتي حقاقاتن انت دا زي لو كوينه جن مس كلهم بخمزي كوسن ألو كبهالون كله لكعيو نقالي كابتم امنتات كخيدوم يخيل يخون زي يفعل على زغلتين جن نعي بناي حدا امنت نتي ناتي اب كله تي بوليتيكاون ناي امنتن ناي مسلن زلو زقبلون زي قبلون نجراس بناي حدا امنت كقبلو بزخلو امنتو وقبلو بزخلو مخنيات نعي تجددني ويبو غيركا تي ابتناتو اوتوت ابتي وسط كوس قمتي ويبت زحقوت كو حقي اوتوت بلا لخا مالتي نمثالي مثالي ابت هاجر جزاز سرح اتي بانك انت دهاليو تي هاجر ابت هاجر انا كابت بانك بحرطا يجنزب كوسد جزا نسرح امنتي انت دا حرطا زيف كدلي كوينو انا جزا كي سرحكو اب بولغول نبيني اب صحاين اب قرن كترف ايه مالتيو سلازي اتحقاقات جن كومو سلازبل البنك بحرطا يسرح سلازبل كومو سلازبونه انا نعي صقم اغواني فنالو سلازي ابتي حقي اون مستيناتي امنت زفقدلين زي فقدلين سلازلو ازي كم حدا مثالي اب تمرتو وينكم خركم نخيل اب تسبيلاو حقي اب مرعى او رشا اب بزح كال نغرات وينكم كركب يخيل يخون اب خالدن مس امنتو زي اي غاچون يخون مخنياتو ات امنت منفساو طرح سلازكونه انا كم منفس طرح يتوسن سلازي اذا حدا ارآيا سلازي اب تحققات اتيناتي زقبلون اتيناتي كبرتاس زبلون ابو بزت مستكنبرلو زخيل ابت هاجر بزت عام اجباب ابت قوام انت دا زي هاليو ابت حقاقات نايت هاجر كانت زي هاليو انا تواسينه ينبر مالتيو اذا جن دحرزي كله جن كنكات علل لنا ندحر كتعكا قال إنه كلها هناك نسمع علو نخيل أبد حقاتات كنبص نخيل إزي دحر خت دحر كل خطعات قبول كخون يخيليو تي قبول كجبر زخيل نجرات مس أسفرنالو سلازي زي ناي نزي أوين دكتور جلال انتايلو هو أبقى لها هجرات ولا بإثيوبيا وينالو لكعيو نزين بزت عام بتحدثنا حرتا زهب بانك كله أبتش قلنا دماس لما بانك حرتا زي هب يهلو سلازي تنقر بخمسة عينات بزح في التحلو بزخيل الجبابات بخطع قريبنا ني كمواصو كفترلو يخيلي دكتور جلال أب مقلاسون تايبل أنا إذا سنقال بتخكل مقلاسو أقداسي إشارة زي بلو دولة كبلون كله وي زخونة يكون سقع زي بالله دولة كبلون كله أنا إيرترا كم إيرترا وسيدة أب إيرترا نزاب جغرافي أكاب ب
ብመግዛእቲ ዶባት ተቐሪፃ ዝተረከብናያ ኤርትራ ኣብኣ እስላማውያን እስላም ኣለው፣ ክርስቲያን ኣለው፣ እምነት ዘይብሎም ሰባት እውን ኣለው። ስለዚ ንሓደ እምነት ነዞም ኩሎም እምነታት እዚኦም ብዝሓቁፍ ንሓደ ካብቲ ሓደ ብዘየዳሉ ብሓደ ብሰላም ብርግኣት ክነብሩሉ ዝከኣል ክንወስድ ኣለና። ኣነ ኣብዚ እንታይ ክብል ይደሊ እቲ ደውላ ክንብል ከለና ምምሕዳራዊ ኣካል ኢለ ክሰምዮ ይደሊ። እዚ ምምሕዳራዊ ኣካል እዚ ኤርትራ ከም ኤርትራ ናይ ምስባኽ ሃይማኖትን ናይ ፖለቲካዊ እምነትን ሃገር እያ። እቲ ቅዋም ድማ እዚ ካብ ኮነ ናይ ኩሎም ወይ ኩሎም ነፍሶም ዝርእሉ ክኸውን ኣለዎ። ስለዚ እቲ እዚ ምምሕዳር እዚ እንታይ ንስመዮ ኣይኮነን ተኣገዳሲ፣ ግን ብተግባሩ ሻራ ዘይብሉ ክንብል ከለና እዚ ምምሕዳር እዚ ኤርትራ እስላም ኣለዋ፣ እስላም ድዩ ኣይኮነን? ኤርትራ ክርስቲያን ኣለዋ፣ ክርስቲያን ድዩ ኣይኮነን? ኤርትራ እምነት ዘይብሎም ሰባት ኣለዋ። ስለዚ እዚ ምምሕዳር እዚ ንኩሎም ዘማእከለ ንናይ ኩሎም ሰላምን ንናይ ኩሎም ምርግጋእን ዝቆመ ክኸውን ኣለዎ። ብዝኾነ ብክትዕ ክሰፍሕ ዘለዎ ንሰፊሕ ክትዕ ዝዕድም ክትዕ ኢና ምሲና። ኣነ ብወገነይ ንዶክተር ሓሰን ሰልማን፣ ንዶክተር ጅምዕ፣ ከምኡውን ንዶክተር ኣብልዓባስ ነዚኣቶም ኩሎም ብስመይን ብስም እዚ ገዛን ክብ ዝበለ ምስጋና የቕርበሎም። እዚ ክትዕ እዚ ናይ መጀመርታን ናይ መወዳእታን ክትዕና ኣይክኸውንን፣ ምክንያቱ ኣገዳሲ እዩ። እዚ ክትዕ እዚ ከምቲ ኣብ መጀመርታዊ ዝተባሃለ ጥራይ እዛ ናይ ሎሚ ንግበር ናይ ፅባሕ ይፅንሓልና ዘይኮነ ናይ ሎምን ናይ ፅባሕን ነዚ ናይ ሎቡና ኣብ ማዕራርዩ ንናይ ፅባሕካ ውሕስነት ዝህብ ኣገባብ ስለዝኾነ ከም ርእስቲ ዝኾነ ይኹን ዝመፅእ ኣርእስቲ ንክልቲኡ ኣጣሚሩ ብዝኸይድ ንክልቲኡ ክንሪኦ ክንክእል ኣለና እምበር እዚ ብተደጋጋሚ ናይ ሎምን ደንግበር ናይ ፅባሕ ይፅንሓልና ብዝብል ትማሊ እውን ከምኡ እንዳበልና ኢና ሓሊፍናዮም። እዞም ሎሚ ኣብ ልዕልና ሸይሸይ ዝብሉ ዘለዉ ናይ ሎሚ ናይ ፅነት እሞ ነረጋግፅ ፅባሕሲ ነርክበሉ እንዳበልና ስለ ዝኸድና ናይ ትማሊ ገይርና ናይ ሎሚ ግን أركبولنا معنا. سلازي الذكر يفتو. أنا في الختام أشكر الدكتور حسن سلمان وجميع المتداخلين، وأيضا الدكاترة المتداخلين من ضمنهم أيضا دكتور جلال لم أذكره في التقرير، وأيضا دكتور جمع، وأيضا أبو العباس. الشكر كل الشكر لكم وللغرفة. وأيضا هذه الأمسية كانت أمسية سرية، وبالتالي نحن نفتح الأبواب على النقاش حول هذه المسائل على مصراعيه حتى نصل إلى نقاط يعني ترضي الجميع وتضمن لنا الوئام والاستقرار، ثم من بعده يأتي الازدهار. وأيضا يجب أن لا نقول إن هذا هو موضوع اليوم، ليس هو موضوع اليوم، هذا طالما هو مستقبل، هو موضوع غدا، فلا داعي أن نناقشه وأن نصرف عليه كل هذه الأوقات. أنا لا أتفق مع هذه الآراء، لأنه اليوم يعني المستقبل مرتبط باليوم. وأيضا قد نحن أهملنا في فترة الكفاح، بان الكفاح المسلح، مسألة إنه نحن يا أخي بس أريتريا دي نعمل كيف تتحرر، وبكرة طبعا يعني الحلال يحلها زي ما يقولوا، فبالتالي حلاها الحلال بالطريقة التي تضرنا نحن كلنا. فبالتالي موضوع اليوم وموضوع غدا يجب أن يعني الواحد نمسكه باليد اليمنى والآخر باليد اليسرى. وأتمنى أن يواصل مثل هذه النقاش الهادف الذي
يعني الذي يبني الثقة فيما بيناتنا. كثيرا ما نتحدث إنه كيف نبني الثقة، هذه هي من ضمن الأسلوب والطرق التي تبنى فيها الثقة بين مكونات المجتمع الإريتري المختلف. وشكرا كل الشكر. حنواصل في مسائل دردشة مثل ما دائما نعمله، يمكن نتناول قضايا ذو صلة بالموضوع الذي كنا نتحدث فيه، وأيضا يلقوا فرص الناس الذي لم تطرح آرائها ولم يسعفها الحظ نتيجة لضيق الوقت. والسلام جزاكم عليكم. الله. شكرا لأخ جرماي، وشكرا أستاذ الأخوة في أمين، المجموعة. ممكن تستلم مني شوية؟ أنا أستأذن إن شاء الله، لأنه أنا بالنسبة لي خلاص شارفت على صلاة الفجر. خلاص طيب، وإن شاء خلي الله الأخوة يودعوك. جزاكم الله خير. شكرا الأخ جرماي، وشكرا الأخ أبو ناصر وبقية الإخوة في إدارة المجموعة. وإن شاء الله يعني نأمل أن تتواصل المناقشات والمداولات والمقاربات على الأقل حول أفضل الصيغ وأفضل السبل لإدارة إن شاء الله مستقبلنا السياسي، بما يؤدي بنا إلى الاستقرار وإلى التعايش وإلى أن يكون إريتريا إن شاء الله جاذبة لكل أبنائها. تحياتي والسلام عليكم ورحمة طيب الله. أعطينا دقيقة من وقتك حتى يودعوك الأخوة دكتور يعني أبو ناصر وأمين، أعطيكم بس الفرصة. قبل ما يخرج، يعني أنا لأنه كنت خرجت ورجعت فسمعت مداخلته الأخيرة، يعني يعتذر وكده، فما في بيننا يعني حرج إن شاء الله. الأخ الدكتور حسن سلمان لا وقبل ما أنا أوكي دكتور جعفر. أيوة، بس عشان قبل ما يمشي أنا أمين أقول له موجود شكرا. شكرا عبد الله. ابدا بس انا وضحت لما انت كنت ما موجود، وضحت انه المقصود في اجابتي كان وقتها انا كنت اتحدث عن تركيا وليس عن حزب العداء، حزب الحادي يعني. فمعذرة لسوء الفهم اللي حصل يعني. شكرا. دكتور أبو ناصر تودع الضيوف. أبو ناصر أبو طيب. ناصر وأمين يعني ياخذ ناصر منكم واحد. أبو ناصر ما قاعد يسمع أعتقد. شكله ما قاعد يسمع. أبو ناصر ما تفضل أمين. شكرا دكتور حسن سلمان، وكذلك لكل المتداخلين. اليوم كانت يعني أمسية جيدة جدا، يعني في غاية الأهمية، وتعلمنا أشياء كثير، وهذا بمداخلات الجميع يعني. وفي نفس الوقت يعني تقريبا من أطول الندوات اللي مشت في حوار لوعي المشترك، قربنا على 7 ساعات، وكانت حماسية ومهمة. ولو استمرينا لساعات أكثر كمان كنا حنستفيد أكثر، لكن أكثر من كده ما نبغى نعذبكم معنا. ولكم الشكر والتقدير وكل الاحترام. شكرا. شكرا لكم. جزاكم الله. مرحبا. جزاكم الله خير. جزاكم الله خير. السلام عليكم. شكرا. استأذن أنا إن شاء الله. بارك الله فيكم. تفضل. الله يسلمك. تحياتي. السلام تفضل. عليكم. ممكن تاخذ راحتك دكتور حسن.